Distinguished guests, please take your seats. We will start in a few minutes. Distinguished guests, please take your seats. We will start in 1 minute. الكرام يرجى أخذ أماكنكم، سنبدأ خلال دقيقة واحدة. All right. Distinguished guests, we will begin with a video الكرام message. مع رسالة فيديوية للجامعة الأمريكية في سليمان، مع رسالة ترحيبية من قبل رئيس الجامعة بروفيسور بروس ووكر فيغرسون. American University of Iraq Slemani, a benchmark of American-style educational excellence in Iraq and the Kurdistan region. Nestled in Slemani, the region's cultural capital. Prepared and I'm excited. We have gained skills and talents that is important for our future careers and future academic life that we want to approach. In 2021, AUIS worked with governments in Baghdad, Erbil, and Slemani in an impressive show of humanitarian support for over 100 Afghan students to continue their studies at AUIS. I want to thank people who made it possible for us to come here and have a better and safer life. Thank you. AUIS boasts a uniquely diverse campus where students from across Iraq and Kurdistan come together with faculty and staff representing 20 different countries. And the success of AUIS students continues well after graduation, with alumni employed primarily in the private sector or pursuing postgraduate studies across the world. When I was at AUIS, I spent my time working to represent AUIS in global competitions, and that took me to London as well as Washington. Today, I can proudly say that AUIS has significantly contributed to the success of my professional career, and this institution well equipped me with the skills, knowledge, and experience that put me on a prosperous career path in international affairs. Held at AUIS since 2013, the Suleimani Forum brings together globally recognized policymakers, analysts, and scholars from across the world to discuss the region's most pressing issues.
Celebrating its 15th year in 2022, AUIS remains committed to its position as an institution of regional and global significance, preparing students for successful careers in a modern, pluralistic society and global environment. Professor Ferguson. البروفيسور فيرغسون ولتقديم كلمته وهو رئيس الجامعة الأمريكية في السليمانية العراق. يتفضل إلى الميكروفون. يسعدكم صباحا أيها السيدات والسادة. حاليا رئيس الوزراء الحالي والسابق ونائبي رئيس الوزراء والرؤساء ونواب الرؤساء وأيضا رئيس الوزراء ونوابها، أيضا السفراء والقائمين بالأعمال وأيضا رفيع أيضا الصحفيين وأيضا المسؤولين في الدولة، وأنا أرحب بكم في الجامعة الأمريكية في السليم في منتدى السابع للجامعة. أولا أود أن أشكر ماكس كالتون وهو المدير لأيضا المعهد الدولي للدراسات الإقليمية وأيضا الكادر وعلى كل عملهم الدؤوب في خلال الأشهر السابقة في الترتيب لهذا الحدث المهم. أنا أشكر المؤسس لهذه الجامعة والدكتور برهم صالح، وهو حاليا أيضا الأمين في مجلس الأمناء، وأيضا الرئيس دكتور جو دربي، وأيضا هو يأتي من كل أرجاء العالم في أن يكون هنا معنا اليوم، وحيث أتى أيضا الكثير منكم أيضا، وشكري الخاص وأيضا الخريجين الأوائل الذين يكونوا أيضا في مجلس الأمناء السيد سعد حسن الذي هو حاليا يساهم في الدعم المالي لهذا الحدث أو المنتدى. وأيضا في هذه القاعة من المؤتمر ربما لاحظتم هذه الأعلام والتي هي موجودة على مدخل الجامعة، وهذه أيضا أعلام في البهو وما عدا بعض الاستثناءات بالنسبة للأمم المتحدة وأيضا الأعلام الخاصة بجامعة، فإن هذه الأعلام هي تمثل هي الجنسيات لكل من الكوادر والهيئات التدريسية والمدرسين الذين عملوا منذ تأسيس هذه الجامعة منذ 16 عاما. وأيضا لدينا اليوم من الكوادر من 20 دولة من المدرسين والطلبة من 19 محافظة في العراق، بالإضافة إلى أيضا دول الجوار مثل سوريا وتركيا وإيران، وأيضا حتى أبعد من أيضا أفغانستان، وأكثر من 27% من طلبتنا أتوا من خارج إقليم كردستان، والذي أعتقد هو العدد الأعلى لأي جامعة في المنطقة. فإذا إن الجامعة السليمانية وهي أيضا هي من الجامعات الخاصة والتي تدعم التنوع وأيضا كوسيلة للتعليم، فإذا من أحد الأسباب نحن ننظر إلى أنفسنا كجامعة بأسلوب أمريكي. والسبب الثاني يجعلنا متميزون، نحن نؤمن بأن الطلبة يتنعمون خارج الصفوف بالإضافة إلى داخل هذه الصفوف، فأيضا هذا التعلم للطلبة فإن العلم الجماعي وأيضا مهارات القيادة إن كان في حق لعبة كرة يعني في ميدان كرة القدم وفي الخارج، وأيضا بأننا مهارات التفكير النقدية في الصف أيضا كجامعة غير ربحية وغير حكومية وهي مكرسة للمنفعة العامة ومن دون المستثمرين وأصحاب المصلحة، فإن جامعنا فإنها تعلم لكل احتياجات للطلبة من كل احتياجات، وأيضا الطلب وأيضا المواطنين وأيضا قادة المجتمع بالإضافة إلى القادة المحترفين. فإذا نحن يسرني في أن أرى بها نحتفل ليس فقط بمجتمعنا الجامعي ولكن أيضا الخبرة المتنوعة وأيضا وجهات النظر لزملائنا وأيضا لضيوفنا الكبار، كما تقدم أيضا علم الرياضيات الدنماركي والذي لاحظ فإن هي المشاكل التي تستحق الهجوم فهي تثبت نفسها من خلال الاستحقاق في أن نقاومها وأيضا نكافح. فإذا شكرا لهذا الوقت ويرجو أن والاستثمار في هذا المنتدى، وأيضا نشكر العمل الرائع. فإذا الآن يسرني أن أقدم لكم شريكا بي وصديقي المؤسس للجامعة الأمريكية في سليمان العراق ومنتدى سليمانية الرئيس السابق لجمهورية العراق الدكتور برهم صالح.
بەناوی خوای گەورە و میهرەبان بەخێر بێن سەرچاوان بە دیدارتان شادین لە دیداری سلەیمانی. هیوادارم هەم خۆتان هەم میوانە بەڕێزەکان پێکەوە ڕۆژەی دیداری سلەیمانی نأتينا هنا سويا في ونجتمع هذين اليومين في منتدى السليمانية، وذلك من أجل مناقشة العديد من المواضيع المهمة، وأيضا إن الآمال وأيضا توقعات من مجتمعاتنا، فإننا نأمل بأن نستمتع أيضا في هذه البيئة وبطريقة آمنة، ونناقش هذه المواضيع ونقدمها كي نخدم وأن تكون لدينا الصورة الأكبر والفهم لإقليم كردستان، وأيضا توقعات العراق أيضا، وذلك كي نخدم المجتمعات. ومن أجل أن نجلب شيئا إلى الجامعة الأمريكية في السليمانية، أود أن أذكر أيضا بأن هذا مشروع غير حكومي غير ربحي، وأيضا وهذا لخدمة الناس والجمهور، وأيضا من أجل أن نخدم مدينة الثقافة ومدينة التضحيات السليمانية، وهذا ودعما لإقليم كردستان في العراق. ومن هذه المنصة ومن هذا المسرح فإنه بإمكاننا أن نستمر في خدمة الناس والمجتمعات الدولية. فإذا مرة أخرى نحن ننظر قدوا لمساهماتكم، ومرة أخرى فإن هذه هي جامعة غير ربحية وغير مؤسسة غير ربحية، ونحن فقط هنا لخدمة الطلبة والمجتمع والمجتمعات. فإذا مرة أخرى هو تقريبا 20 سنة قد مرت، وذلك نهاية النظام العراقي السابق، وأيضا يوم غد هو الاحتفال وذكرى حلبشة، فيجب أن ننظر إلى 20 سنة الماضية وما النتائج وما حققناه والأهداف التي حققناها. وأنا متأكدة أيضا بأن الأهداف ما زالت، وأننا نطمح إلى تحقيقها والتي سنحققها. فإذا المهم في هذه المنطقة وفي هذه الإقليم هو كيف يمكن أن يكون لدينا تلعب إقليم كردستان دورا في الإقليم والعراق وأيضا المدينة، وكيف نعمل سنويا ونساهم في خدمة الشعب والمجتمعات وشعب وأمتنا. سيد رئيس مجلس القضاء قاضي فاق زيدان، أخي وعزيزي السيد رئيس إقليم كردستان كاكا نيتشيرفان بارزاني، معالي الوزراء وأصحاب السعادة والإخوة والأخوات والضيوف الكرام، مرحبا بكم في السليمانية في ملتقى السليمانية. هذه الدورة السابعة لملتقى السليمانية، نجتمع فيه بحضور هذه المجموعة الخيرة النيرة المهمة من الكفاءات العراقية ومن الباحثين والمهتمين بالشأن العراقي والإقليمي من عموم المنطقة. فرصة مهمة أن نتحاور فيما بيننا بما يهدف إلى إثراء المواضيع الحيوية التي نجابهها في العراق وفي إقليم كردستان وعلى صعيد المنطقة. هذا الملتقى يعقد ونحن نستذكر الذكرى 20 لإزاحة النظام السابق. قطعاً هذه المناسبة تحمل معها الكثير والكثير من المعاني والأبعاد الذي نتفق في قسم منها ونختلف في قسم آخر. أتمنى أن لا نختلف في أن إنهاء النظام السابق واستبداده وبطشه كان عملا جبارا ومهما، وأتى نتيجة نضال طويل وشاق من العراقيين بمختلف فئاتهم، ودفع العراقيون أثمانا باهظة من أجل إنهاء النظام الدكتاتوري، وتطلب تدخل دولي بقيادة الولايات المتحدة لإسقاط النظام في وقته، وكان حدثا جللا مهما وأدى إلى تحولات كبرى في هذه المنطقة.
نستذكر شهداءنا وضحايا النظام والذين سقطوا من العراقيين ومن التحالف الدولي في عملية إسقاط النظام وفي عملية مجابهة الإرهاب الذي اجتاح بلدنا. نشكر كل من وقف مع العراق من التحالف الدولي وأيضا من جيراننا الذين هبوا لمساعدتنا في تلك الأيام الحالكة. بعد 20 سنة سيداتي سادتي، لنا أن نعتز بإنجازات تحققت على الأرض وليست بقليلة، ولكن قطعاً وكلنا نتفق على الأقل لفظياً بأن هناك مساحة كبيرة من التوقعات التي لم تتحقق للعراقيين وهم يتطلعون إلى تحقيقها. المهم، بالرغم من كل المشاكل الموجودة في بلدنا، ثبت مبدأ التداول السلمي للسلطة في بلادنا، وهناك تغيير ل6 حكوماتنا الآن. معنا اليوم دولة رئيس الوزراء السوداني، معنا دولة رئيس الوزراء اياد علاوي، دولة رئيس الوزراء حيدر العبادي والإخوة الآخرين، واتصور أنا أيضا رئيس سابق. هذه حالة بدون سابقة في بلادنا. لا أدعي بأنها مثالية، قطعاً هناك مشاكل كثيرة متراكمة، لنا أن نعيها ونعرفها حق المعرفة، فأن انتظار العراقيين لا يستطيع أن يدوم. نحن بحاجة إلى إصلاحات بنيوية، لا أريد أن أدخل في هذا الجانب. نحن بحاجة إلى مراجعة قضايا أساسية ضمن البيت العراقي وبأريحية وضمن ما توافقنا عليه في قضايا أساسية تخدم بلدنا. مهم جدا أن ننظر أيضا إلى دور العراق الإقليمي، العراق الذي كان مثاراً للمشاكل في المنطقة ومصدر إشكاليات لجوارنا، ونحن ساحة صراع وإشكاليات لجوارنا بحساب العراقيين وأرواحهم وأموالهم. آن الأوان أن يتحول العراق بحقيقة إلى مساحة توافق إقليمي وضامن لمنظومة إقليمية متكاملة اقتصادية سياسية أمنية. تحقق الكثير في هذا المجال، لكن ينتظرنا المزيد، وأملنا بقادة البلد والفعاليات الاجتماعية والسياسية أن يقوموا بذلك. لا أطيل عليكم، فأمامنا نقاشات كثيرة سنقف عليها. Ladies and gentlemen, I'm sure you got a wind of what I have said. Welcome to Soleimani, Excellencies, ladies and gentlemen. بكم في السليمانية سيدات وسادة، يشرفنا جميعا أن تكونوا معنا جميعا ونجري في الذكرى 20 سنة للحرب وفي التخلص من صدام حسين، وهذا كان إنجاز تاريخي يجب نحن أن نحيي كل من كافحوا وعانوا للتخلص من الدكتاتورية، ونحن نحيي وكل التضحيات للشعب العراقي في هذا الخصوص، وأيضا التحالف الدولي والأمريكان الذين أتوا وساعدوا القيام بذلك 20 سنة. فإذا الوقت كي نفكر وبطريقة جدية بما قمنا به وكيف يمكن أن نتحسن، وأمل أن هذا المنتدى سيكون فرصة للقيام بذلك. فإنني سأختتم وذلك بالترحيب بكم مرة أخرى، وأتمنى أن تقضوا وقتا طيبا في السليمانية، وأتمنى لكم يومين من المباحثات الجيدة فيه وتتسم بالنتائج الجيدة. والآن أود أن أقدم لكم أيضا الرسالة خاصة والتي تم نقلها إلى المنتدى من قبل الأمين العام للأمم المتحدة أنطونيو غوتيريس. Excellencies, ladies and gentlemen, I'm pleased to greet the Soleimani Forum and thank you for advancing dialogue on the complex challenges facing Iraq and the broader Middle East region.
أصحاب السعادة السيدات والسادة، يسعدني أن أحيي ملتقى السليمانية وأشكركم على تعزيز الحوار بشأن التحديات المعقدة التي تواجه العراق ومنطقة الشرق الأوسط الأوسع. ندرك جميعا أن هذه التحديات لم تظهر بين عشية وضحاها، إنها نتاج عقود من الاضطهاد والحرب والإرهاب والطائفية والتدخل الأجنبي، ولا يمكن لأحد أن يتوقع حل هذه التحديات بين عشية وضحاها، على الأقل في وقت تتصاعد فيه التوترات الجيوسياسية وعدم اليقين تتكاثر الصراعات. لكنني عدت لتوي من العراق بإحساس حقيقي أن نافذة من الفرص قد فتحت التقدم في تحسين الخدمات وتنمية الاقتصاد وخلق فرص العمل الحقيقية للشباب، التقدم في تعزيز حقوق الإنسان ومكافحة الفساد وسعي لتحقيق الاستقلال المحلي والإقليمي من خلال الدبلوماسية والحوار وإحراز تقدم في بناء القدرة على الصمود في وجه الصدمات المناوية وندرة المياه التي تهدد العراق وسبل العيش بلاد ما بين هي الأرض القديمة والواقع بين أنه لا يمكن أن تصبح أرضا حديثة بدون أنهار. في كل هذا وأكثر فإن الوحدة الوطنية والتعاون الإقليمي والعمل متعدد الأطراف أمر ضروري. نفخر الأمم المتحدة بمواصلة دعم العراق في مواجهة التحديات. Distinguished guests, it's my والشرق pleasure to welcome you. الأوسع. فإذا ضيف الكرام ونرحب بكم بالإنابة عن المؤسسة آيرس وهي المعهد الدولي للدراسات الإقليمية، فنحن يشرفون أن نقوم باستضافة هذا المنتدى، وأيضا مع الأقسام كجامعة نحن نخدم المركز، فإن آيرس ملتزم في الأبحاث والتي هي متأصلة في السلاح العراقي، ونحن أيضا نقوم بالارتباط مع عبر الحدود، فإذا نحن نقوم بتحليل السياسات والتي تتطلب سياقات سياسية وأيضا سياقات مختلفة. إذا في أكثر التحديات المعقدة التي تواجه العراق من الناحية البيئية وأيضا إلى النزوح والفساد، والتي هي تؤثر في الديناميكية السياسية. فإذا شكرا سريع ومن معهد الدولي للدراسات الإقليمية والدولة، فأرحب برئيس الوزراء إلى المسرح، وأنا رئيس جنوب كمدير لهذا المعهد، معهد آيرس، في أن تكون لدينا هذه المجموعة من الضيوف والزملاء وأيضا من عملوا لجعل هذا المنتدى ممكنا، وخصوصا السيد جبران نجم والسيدة زينب حميد والسيد رام سراج والسيد عدنان جعفر. شكرا جزيلا على التزامكم وعملكم الدؤوب. فمن أحد التفاصيل فإن منتدى هذا الطلب يتقدم كل ما تطلبون هنا ومن الفايلات، كل المتحدثين والأوقات والأجندة وأيضا الجلسات الطاولة المستديرة التي بإمكانكم أن تقوموا بتحميل هذا التطبيق، والذي سيكون مهما جدا أثناء الجلسات، وأسئلة إلا أيضا الميسرين يمكن من خلال هذا التطبيق. إذا فلن يأخذون الأسئلة مباشرة من القاعة للمتحدثين. ليس لدينا أي أثناء هذه الجلسات استراحات، فإذا كان عليكم أن تخرجوا لأي سبب أو آخر يرجى الخروج من الأبواب في الجانب الأيمن من القاعة. فإذا إلى المتحدث الرئيسي مع رئيس الوزراء، والذي سيكون متبوعا بأيضا المحادثة مع أيضا الصحفية جين عراف، ومن دون أي تأخير وبالنيابة عن مجتمع أيضا الجامعات الأمريكية. فإذا أرحب بسعادة رئيس الوزراء. بسم الله الرحمن الرحيم. السيدات السادة الحضور، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في البدء شكرا جزيلا للأخ العزيز السيد رئيس الجمهورية السابق الدكتور برهم صالح على هذه الدعوة، ولكل القائمين على هذا الملتقى، أن أكون بينكم في هذا الصرح العلمي والمعرفي الكبير، وفرصة مهمة أن نجتمع بهذا العدد من مسؤولين وقادة وباحثين وأساتذة، وهو دليل بالتأكيد على حرية التعبير وممارسة الحياة الديمقراطية في العراق اليوم. السيدات والسادة، نحن اليوم أمام ما يقارب عن 5
أشهر من عمر هذه الحكومة التي جاءت بعد اتفاق سياسي وتبنت منهاج وزاري وأعدت برنامج حكومي تعهدنا خلاله على تقديم الخدمات لشعبنا وبناء اقتصاد قوي متماسك ونهضوي لهذا البلد مما يعمم الرخاء والسعة لشعبنا في كل أصقاع البلاد. في هذا العمر القصير في عهود الحكومات تمكنا من تحقيق نسب كبيرة من البرنامج الوزاري، ومنذ يومين ولله الحمد تم إقرار مسودة مشروع قانون الموازنة لعام 2023 والتي ستترجم عملياً أهداف البرنامج الحكومي. ولأول مرة نجحنا وبخطوة علمية أن تكون الموازنة ل3 سنوات لنضمن الاستقرار المالي مما يؤدي إلى استمرار تقديم الخدمات وتواصل تنفيذ المشاريع الكبرى بانسيابية وسهولة بعيداً عن التأخير والأزمات السياسية. رغم أن طموحاتنا كبيرة في تحقيق المزيد من المشاريع الاستراتيجية لبناء بلدنا، ولكننا ننظر إلى هذه الموازنة بأنها واقعية تعالج المشاكل المتراكمة لما تحتويه في تفاصيلها من برامج مهمة منبثقة عن المنهاج الوزاري. لقد جاء الاتفاق على مشروع قانون الموازنة وسياساتها ليمثل خطوة جريئة تتفادى الإخفاقات السابقة وتعبر عن الثقة والوضوح في الرؤية المرسومة لأهدافنا المعلنة وفي مقدمتها خدمة المواطن. الموازنة مفتاح مهم من بين المفاتيح التي تفتح أبواب الحل، وقد سبق وأن قدمنا حلولاً تستقر نقاط الحاجة والضرورات القصوى لشعبنا التي إن لم نتصدى لها فلن تنفع كل الحلول المؤقتة الأخرى. وأعني هنا أولويات معالجة البطالة ومكافحة الفقر ومكافحة الفساد والشروع بالإصلاح الاقتصادي وصولاً إلى تقديم الخدمات اللائقة والدائمة للمواطنين وفي كل مكان. وانطلاقاً من هذه الخطوات سيتحقق الاستقرار المالي والسياسي، وهو ما سيعبد الطريق أمام الاستثمار الأمثل والأفضل لثروة بلدنا الأولى، وإكمال تشريع قانون النفط والغاز والتفاهم مع حكومة إقليم كردستان العراق بهذا الصدد لنغادر مصطلح المشاكل العالقة لتصبح نزراً من الماضي ونستبدلها بعبارات مثل المشاريع المستدامة، الفرص الاقتصادية المشتركة، المصلحة الوطنية العليا من أجل رفاه حقيقي ومستدام وعادل لكل أبناء الشعب العراقي في كل قرية وكل قضاء ومدينة. السيدات والسادة، نحن بصدد مناسبة ذكراها حزينة على شعبنا، الذكرى المؤلمة لجريمة نكراء ارتكبها النظام الدكتاتوري ضد شعبنا الكردي المغدور في مدينة حلبشة. وصوتنا في مجلس الوزراء قبل يومين على مشروع تحويل هذه المدينة المضحية إلى محافظة بحد ذاتها، وهذه أقل ما يمكن أن نقدمه مقابل تضحياتهم الجسام. يوم أمس كانت لقاءاتنا في أربيل مثمرة، حيث التقيت مجموعة من رؤساء الأحزاب وممثلي المكونات وتحاورنا بلا قيود، لأننا قولاً وفعلاً أبناء وطن واحد ومصير واحد.
ولا يفوتني الثناء على الجهود المبذولة للتوفيق بين القيادات السياسية الكردستانية وحثها على توحيد الصف، ونحن داعمون لهذه الجهود، فالتفرق هو ضعف للإقليم، ونحن نؤمن بوضوح أن قوة الإقليم هي قوة وعزم لباقي أنحاء العراق، وإذا كان العراق كله قوي فالجزء المتمثل بإقليم كردستان العراق سيبقى قويا عزيزا أيضا. العراق كل واحد غير قابل للتقسيم أو التجزئة، وقوة الدولة العراقية واستقرارها تنبع من الدستور ومن وحدة المكونات. أما النعرات المشوهة لوحدة العراق والتي ترى أن قوة جزء من أجزائه لن تتحقق إلا بإضعاف الحكومة الاتحادية أو بإضعاف المكونات الأخرى في البلاد، فهذا النهج كان مدخلا للتنظيمات الإرهابية وتحديدا تنظيم داعش الإرهابي للانقضاض على قلب الدولة، مهددا جميع المكونات من دون استثناء. الحضور الكريم، إننا نتطلع إلى شراكات اقتصادية عميقة ومستدامة تجمعنا بالشعوب الشقيقة والصديقة، ونتبادل الحرص على الأمن معهم، وبالتعاون الاقتصادي الفعال والمثمر الذي تلمسه الشعوب قبل الحكومات يمكن فقط التأسيس لأمن مستدام ورفاه يمتد على بساط الصداقة. لن نقبل أبداً أن تكون أرض العراق منطلقاً لتهديد أمن الجوار، هذا هو دستورنا وما نص عليه، وهو يلزمنا بعدم التدخل في شؤون الآخرين ومراعاة حسن الجوار والتعامل بالمثل والتمسك بالالتزامات، مثلما لا نقبل بأن تمس كرامة أرضنا وسيادتنا انطلاقاً من الجوار أو من غير الجوار. ولهذا فقد أولت حكومتنا مبكراً أهمية خاصة لتدعيم قوات حرس الحدود، وزادت من جهود ضبطها ومنع التسلل والقضاء على أي قوة تسعى لزعزعة الاستقرار سواء في إقليم كردستان أو في أي مكان آخر من أرض العراق. كما أن العراق لن يكون ممرا للاعتداء على الجوار، وعلى الجميع أن يحترموا سيادتنا كما نحن نحترم سيادتهم ونصون حدودهم. إن تاريخ العراق وموقعه الجغرافي وإمكانياته وقدراته الاقتصادية وما يمتلكه من موارد بشرية وما يتصف به شعبنا من سمات كلها مجتمعة تؤهله للعب دور محوري في منطقة الشرق الأوسط والعالم كي يصبح مرتكزاً إقليمياً. فالحضارة الإنسانية وضعت أسسها الأولى هنا، ومنحت العراق بذلك زخماً تاريخياً يجعله على دراية تامة بأهمية العلاقات بين الشعوب والأمم وفقاً لمعايير المصالح والتعاون بعيداً عن العداء والتطاحن. ونحن نعمل الآن على استثمار جميع تلك المكونات الاقتصادية والتاريخية والجغرافية للحفاظ على سلامة ووحدة أراضينا وخدمة شعبنا وتقوية روابطنا وشراكاتنا الإقليمية والدولية. السيدات والسادة المحترمون، إن هذا الأسبوع كان حافلاً بالنجاحات وبتسليط الضوء على قضية إنسانية تربط العراق بمحيطه الإقليمي والدولي عبر عقدنا مؤتمر المناخ في البصرة، لنتعرف عن كثب على خطورة التغيرات المناخية وتأثيراتها السلبية على بلادنا. وتعمل حكومتنا على العديد من الخطوات العملية لمعالجة الآثار السلبية على المجتمع والدولة. لقد سعينا ضمن برنامجنا الحكومي لمنح الأولوية لمواجهة آثار التغيرات المناخية عبر عدد من المشاريع
التي تسهم في تقليل الانبعاثات، منها إنشاء محطات الطاقة المتجددة وتأهيل مواقع الطمر الصحي المغلقة ومشاريع مكافحة التصحر وتقنيات الري المقننة للمياه ومعالجات المياه الثقيلة. ووقعنا مؤخراً عقود جولة التراخيص الخامسة للاستثمار الغاز المصاحب ووقف حرقه لخفض الانبعاثات الكربونية بنسب كبيرة، وسنمضي في تطوير المشاريع التي تحول الغاز المصاحب إلى مصدر مهم للطاقة الكهربائية. ولم نتوقف عند حصر المشكلة وتحديدها، بل أطلقنا مبادرة كبرى للتشجير تشمل زراعة 5 ملايين شجرة ونخلة في عموم محافظات العراق، يرافقها إطلاق دليل وطني للتشجير الحضري ولأول مرة في العراق. وأخيراً، يجب أن لا ننسى أن العراق قد حارب نيابة عن العالم أجمع الجماعات التكفيرية الأكثر شراسة في التاريخ، ولولا هذا البلد العظيم والغني بأهله وصلابته وإصراره على محاربة جماعات الإرهاب لعاثت في الأرض شراً وفسادا، ولاستمرت بأعمالها ومخططاتها الإجرامية في باقي بقاع المعمورة من أقصى الشرق إلى أقصى الغرب. عراقنا يرى أن العالم يمكنه أن يتعلم الدروس الكثيرة والغزيرة من معركة الشعب العراقي بمختلف أعراقه وأديانه في حربه ضد الإرهاب، وأن يتعلم الدرس الأسمى المتمثل بالوحدة والتعاون والجدية والإصرار، وأنها ستكون المصد الأقوى في وجه الإرهاب. سيبقى العراق قوياً بتماسك كل مكوناته وشعبه، فالعراق هو بلد المكونات والتعدديات والثقافات والديانات المختلفة تجتمع تحت ظل بيتنا الكبير العراق الذي ليس لنا غيره. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Thank you so much, everyone. It's so wonderful to be back here at the Suleiman. أنا دائما واحدة من الأمور المهمة والمحادثات المهمة في الشرق المتوسط، ونحن لدينا السعادة التحدث معكم السيد السوداني. قد ذكرت في كلمتك بأن هناك الكثير من التطورات التي حدثنا عنها، وكذلك حول الميزانية التي تم إقرارها، وعن المبادرات الدولية والمبادرات المختلفة وكل هذه الأنواع من التحديات وكذلك التهديدات التي تعرض إليها العراق من قبل جيرانه. في الأول أريد أن أسألكم هو الاعتراف، نحن قريبين من الذكرى احتلال العراق ونهاية حكم صدام حسين، وأعتقد واحدة من الأمور المهمة هي بعيد عن باقي السياسيين العراقي، أنت بقيت ثابتا وكنت موجودا خلال فترة صدام حسين وخلال جميع الأحداث، وأريد أعرف كيف فعل هذا وكيف هذا له تأثير كثير وتأثير كبير عليك وكذلك على طريقة إدارتك للبلاد. بالتأكيد نستذكر
المآسي والجرائم والحروب العبثية والحصارات والفقر الذي استشرى بشكل واضح صور مؤلمة طيلة الحقب الزمنية لفترة النظام الدكتاتوري. هذا ينعكس على رؤيتنا لعراق المستقبل، والذي نرى أنه يجب أن يكون عراق مستقر مسالم بعيداً عن الحروب والتدخلات الخارجية، بنفس الوقت بعيداً عن الصراعات. لا نقبل للعراق أن يكون ساحة لتصفية الحسابات، نريد أن نعمل أن يكون العراق ساحة لالتقاء الفرقاء والشراكات الاقتصادية، وهذا ما نعمل وتعمل عليه الحكومة. ولدينا من المقومات التي نعتقد بأنها كفيلة أن تؤسس للعراق أن يكون مرتكزاً للتعاون للشراكات الاقتصادية مع الدول الإقليمية والعالم. بالتأكيد أنا شخصياً ممن عايش فترة النظام السابق وتعرض للظلم حال كثير من العراقيين. هذا دافع لي على المستوى الإنساني والأخلاقي أن لا يتكرر الظلم مع أي عراقي في كل مكان في أرجاء العراق. Thank you. You know, it's شكرا جزيلا. لاحظت قلنا بأن التحالف مع الولايات المتحدة التي قامت باحتلال العراق، أنا أتساءل هنا هل شيء ترغبه وتحبه فيما يخص الغرب ووجهة نظر الغرب حول العراق وسياساته تجاه العراق؟ هل العراق لا يزال لديه نفس الرؤية التي كانت تجاه الولايات المتحدة الأمريكية كانت هي في 2003 أم تغيرت الأمور الآن؟ الولايات المتحدة ساعدت العراق في عملية التغيير، وانتهينا إلى اتفاقية إطار استراتيجي. العراق ينظر للولايات المتحدة أنها شريك استراتيجي، ومن مصلحة العراق أن يقيم علاقة على كافة الأصعدة وأن نفعل اتفاقية الإطار الاستراتيجي بمجالاتها الأمنية والسياسية والاقتصادية والتكنولوجية، وهذا ما نعمل عليه. ما نريده من الغرب عموما أن يتفهم الوضع العراقي. نحن هنا نتكلم عن بلد لديه إرث حضاري، لديه اعتزاز بنفسه، يمثل مكونات وأطياف وأديان، يرتبط بمصالح مع دول المنطقة. هذه النظرة التي يجب أن تكون حاضرة في تفكير الغرب تجاه العراق. لا يمكن أن يصطف العراق في محور ضد الآخر، وإنما قدر العراق أن يكون ساحة للتلاقي، وهو مؤهل لهذا الدور. وأعتقد أن قوة واستقرار العراق هي قوة واستقرار للمنطقة والعالم، وهذه هي النقطة المشتركة التي نجتمع فيها مع الأصدقاء في الغرب. Thank you. You know, the new نعرف أن الجيل الجديد من العراقيين منهم الطلاب والجامعات ليس لديهم ذاكرة عن صدام حسين وعن زمنه، وكثير منهم ولدوا وكبروا وترعرعوا في حالة من عدم الاستقرار والمشاكل الأمنية، وهم لديهم تطلعات إلى المستقبل. ما الذي بإمكانك أن تعده إلى هذه الأجيال القادمة؟ ما الذي بإمكانكم أن تقوموا به؟ وما هو السبب الذي تقولون له لا يترك العراق لأجله؟ ما هو المبرر أن لا يترك العراق؟ واحدة من التحديات التي تواجه الحكومة وتواجه الدولة العراقية هو أننا أمام مجتمع فتي يمثل الشباب النسبة الأكبر،
هذه الشريحة المهمة إذا استثمرت بالشكل الصحيح قطعا سوف تكون عامل قوة للدولة واستقرارها وازدهارها. كحكومة نعمل على عدة جوانب، لكن الجانب المهم هو في كيفية إيجاد فرص عمل للشباب. في ظل الظروف المالية الحالية ليس من المستطاع أن نغطي هذه الحاجة من فرص العمل من خلال التوظيف الحكومي، لذلك نعمل مع الشباب في برامج عدة، ولعل من أهمها برنامج ريادة الذي أطلقناه مؤخرا، وهو بفلسفة جديدة تذهب إلى طلاب الإعداديات والمعاهد والكليات من خلال تأهيلهم في تأسيس مشاريع خاصة تحظى بتمويل ورعاية مستمرة لتأسيس شركات صغيرة تتطور بالمستقبل إلى متوسطة وإلى كبيرة. هذا من المشاريع الواعدة التي سوف تستقطب جزء كبير من الشباب العراقي المثابر الذي يستحق منا هذه العناية وهذا الاهتمام. So it seems that private sector إذا نقول بأن initiative is really المبادرات الخاصة intertwined, I بالقطاع would think, with the issues of الخاص corruption إنه تعاني من وجود فساد، حالات فساد، وكذلك البيروقراطية. إذا ما بالإمكان ما هي السبل الدواعي التي بإمكان تشجيع القطاع الخاص على العمل فيها في ظل وجود حالات من الفساد وحالات من البيروقراطية؟ على الفساد بالجائحة، ومطلوب مني أن أجد اللقاح لمواجهة هذه الجائحة. الفساد تهديد خطير للدولة العراقية، يهدد كل الخطط والبرامج والسياسات التي ننوي تنفيذها. بدون الوقوف أمام هذه الظاهرة والحد منها بإجراءات مهنية قانونية سليمة لن يكتب لهذه الخطط ولن يكون الطريق سالكا أمام القطاع الخاص الذي نعول عليه. بدون القطاع الخاص لا نستطيع أن نلبي حاجات المجتمع أو نستوعب هذا الكم الهائل من المطالب والخدمات. الفساد بمعالجاتنا الحالية نستهدف استرداد الأموال من الفاسدين الذين تجاوزوا على المال العام بحكم وجودهم في مواقع رسمية أو غير رسمية واحتالوا على الدولة. هذا تحدي وهذا التزام أمام حكومتي أمام الشعب. قطعنا خطوات مهمة وأسسنا لهذا المفهوم في مكافحة هذا الظاهرة. أما مسألة القطاع الخاص بعد مكافحة الفساد يجب أن نكون على استعداد لتهيئة البيئة السليمة الجاذبة للقطاع الخاص، بعيدا عن الروتين، عن التعقيدات، عن آليات العمل المعطلة التي يشكو منها كل القطاع الخاص. أنا أولي اهتمام لهذا الأمر، أتدخل على مستوى المشروع والمستثمر في هذا الموقع أو ذاك لإيمان المطلق بأهمية هذا القطاع الذي سوف يكون أفضل سند للحكومة في معالجة الأزمات. شكرا جزيلا. ما هي واحدة من أهم مصادر القلق في العراق في ما يتعلق بالجماعات المسلحة التي لا تتبع القوانين؟ هل بإمكانك أن تخبرنا بشكل واقعي ما الذي تعتقد من الممكن واقعيا أن تقوم به من أجل حل هذه المشكلة؟ ما الذي بإمكانه لمعالجة هذا الموقف؟ القضايا الحساسة والتي تواجه مهمتنا في بناء الدولة وسلطة القانون، وقد خضعت لنقاش مع كل الأطراف السياسية والتي لديها أجنحة مسلحة.
وخرجنا باتفاق، وأنا ذكرته قبل أن أكلف رسميا، بأن سلطة الدولة إنفاذ القانون المؤسسات الأمنية خيار لا بديل عنه، ونذهب لمعالجة كل المشاكل والمخاوف والقضايا أو المتبنيات التي لدى البعض في مسألة سيادة البلد وفق الأطر الدستورية والقانونية، وخصوصا ما يتعلق بتواجد القوات الأجنبية التي هي عادة ما تكون سبب لبعض الجهات المسلحة أن تستخدم العنف. خرجنا باتفاق أن هذه الحكومة هي المعنية بإيجاد هذه التفاهم مع المجتمع الدولي لشكل العلاقة المستقبلية، خصوصا في علاقتنا الأمنية مع قوى التحالف الدولي. الحكومة بأجهزتها المعنية وبشكل مهني هي من تقرر هذه الحاجة والوقت والمجالات لهذا التعاون، وهذا باتفاق سياسي قبل تشكيل الحكومة، ولحد الآن الكل حريص على تنفيذه. That's very interesting. هذا ممتع للغاية حقيقة. تأثير إيران على العراق، البعض يتحدث منذ دخول الولايات المتحدة تمثل نوعا من التهديد منذ دخول الولايات المتحدة الأمريكية الآن. هل تعتقد بأن هناك الكثير من المقبولية من قبل هذه المجاميع أن لا يحملوا السلاح ضد القوات الأمريكية وباقي القوات الأجنبية الموجودة في البلاد؟ نعم، هناك مبالغة في الحديث عن التدخل الإيراني في الشأن العراقي، وفي الأحيان يصور أن الدولة العراقية غائبة ليس فيها من المؤسسات أو رجالات الدولة أو الوطنيين الحريصين على استقلالية القرار الوطني. بنفس الوقت لا نجد من الجانب الإيراني تدخل أو وصاية أو فرض لقرار أو توجه. كل ما هنالك لوصف طبيعي لطبيعة هذه العلاقة، إيران دولة جارة، ولدينا من المشتركات السياسية والدينية والثقافية والاجتماعية التاريخية من مصلحتنا أن تكون العلاقة متميزة بحكم طبيعة العملية السياسية. قبل 2003 وبعد 2003 هناك علاقة إيجابية مع كافة القوى السياسية ومن كل المكونات، كما هي العلاقة سياسية متميزة مع كثير من دول المنطقة، وهذا عامل إيجابي. أما أن يكون التدخل بالطريقة التي تؤثر على أمن الدولة والتحكم بمؤسساته فهذا بالتأكيد غير موجود، وهو أصلا غير مقبول. الكل حريص، كل العناوين مهما تباينت التسميات للمجاميع للفصائل للجهات السياسية، الكل حريص على استقلالية القرار الوطني العراقي. واحدة من التحديات التي تواجهها الآن هي عملية الموازنة ما بين الطلب ما بين الجماعات المسلحة المدعومة من إيران وكذلك بناء العلاقة مع المناطق العربية السنية. هل هناك أي سبب بأن هناك اتفاقية ما بين الإيران والسعودية العربية سوف سيغير طبيعة الحركة وما يجري في العراق؟ إذا أمكن تعيدين السؤال، لأن أنا سمعت موازنة مجاميع مسلحة السعودية وإيران. ممكن تفكك لي هذا؟ الموازنة ما بين وجود المجاميع المسلحة في العراق.
هنالك نوع من الاتفاقية ما بين إيران والسعودية، والعراق قد لعب دورا في هذا، وأنت تكون هنا في موقف صعب يعني كرئيس وزراء، لأنه هنالك مجامع مدعومة من إيران، وعليك أن تخلق موازنة ما بين هذه المجامع وما بين البلدان العربية السنية. فهل تعتقد بأن هذه الاتفاقية التي جاءت مؤخرا ما بين السعودية وإيران ستغير ديناميكية الوضع؟ أجبت عن طبيعة العلاقة بين العراق وإيران. قضية الاتفاق الأخير بين السعودية وإيران بالتأكيد هذا مرحب به وأعلنا بشكل رسمي، والعراق بحكوماتهم منذ حكومة السيد عادل عبد المهدي وحكومة السيد الكاظمي وحكومتنا استمرنا بمنهج تقريب وجهات النظر بين البلدين وإزالة كل المخاوف وبؤر الاختلاف وعدم التفاهم. دولتين مهمتين في المنطقة، علاقات طيبة قطعا تنعكس بشكل إيجابي على استقرار المنطقة، تصب بخدمة توجهنا لخلق هذه الشراكات الاقتصادية. موقع العراق الجغرافي مع دول المنطقة ما موجود من ثروات، من مزايا، من فرص، ممكن أن يؤهل لنوع من التكامل الاقتصادي في المنطقة ينعكس على استقرارها وازدهارها. نعم، هذا رائع. لدينا أسئلة، وقت للأسئلة. واحد من الأسئلة قلت بشكل حول التنوع، تحدثت عن التحول في العراق، التحول الثقافي في العراق، التنوع الثقافي في التطورات الأخيرة. هل الأقليات يشعرون بشعور بالتهديد لبعض المحافظين الإسلاميين؟ قد يكون ليس لهم مجال لهذه الأقليات. كيف تشعر وضع الأقليات مع وجود المجامع المحافظة الإسلامية في العراق؟ وجود الأقليات والمكونات الكريمة في العراق ضمن هذا التنوع بتقديري هو عامل قوة، وهم جزء أصيل من المجتمع، لهم إسهامات في بناء الدولة العراقية، وللأسف تعرضوا لأبشع الانتهاكات من قبل داعش الإرهابية. كلنا يستذكر ما حصل في سنجار وضد الأيزيديين والمسيحيين والتركمان والشبك من اضطهاد من هذه المجاميع الإرهابية، ونجد من الالتزام الشرعي والوطني والأخلاقي أن ننصف هذه المكونات بالرعاية والاهتمام. في حكومتنا تبنينا إنشاء صندوق لدعم المناطق في سنجار وكذلك في سهل نينوى، وخصصنا مبلغ 50 مليار دينار. بالتأكيد المهمة الأكبر المحافظة على حقوق هذه المكونات وعدم المساس بها وفق مبدأ الديمقراطية، وهو مبدأ دستوري أقر والتزم به كل أبناء الشعب العراقي، وسوف تمارس الحكومة واجباتها بالحفاظ على هذه الحقوق وضمان تمكين هذه الأقليات من ممارسة حقوقها. And just one final. والسؤال الأخير حول التغيير المناخي. لديك برنامج حول التغيير المناخي وتحدث عنه بشكل ما في العرض التقديمي. هذا سوف يؤثر على عملية الإزاحة وعملية الهجرة وعلى المستوى الأمن الغذائي. ما هي النقاط التي تأخذتها في نظر الاعتبار سيادة الرئيس لحل مثل هذه الأزمة الكبيرة التي تواجه العراق؟ بدءا الحديث عن تهديد المناخ والتغييرات المناخية في العراق ليس حديث ترفي أو كمالي. فعلا هناك تهديد وجودي، كون مجموعة مشاكل تزامنت في وقت واحد. اليوم لدينا شحة في المياه في نهري دجلة والفرات، لدينا زيادة في نسبة التصحر، لدينا مشاكل في معالجة مياه الصرف الصحي،
لدينا مساحات للأسف بدأت تقل بشكل كبير، مساحات الخضراء، والمشكلة الأهم هذا الغاز المصاحب لإنتاج النفط والذي يحرق ويسبب الكثير من الانبعاثات انبعاثات الغازات الدفيئة التي تؤثر على ظاهرة الاحتباس الحراري. أمام هذه المشاكل والتحديات الخطيرة لابد أن يكون هناك برامج وعمل حثيث من قبل الدولة. بالتأكيد المجتمع الدولي مطالب بمؤسساته منظماته أن يناصر ويساعد العراق في جهوده لمواجهة ومعالجة هذه التحديات. في الأسبوع الماضي كان لدينا مؤتمر هو الأول في البصرة، ضم مجموعة من المختصين والباحثين والسفراء بعثة الأمم المتحدة في بغداد، ومن المؤمل أن نعقد في نفس هذا العام مؤتمر دولي يضم الدول الإقليمية لمواجهة هذه الظاهرة. Wonderful. Prime Minister. السيد رئيس الوزراء، شكرا جزيلا لجنابكم على التحدث معنا، شكرا جزيلا. Thank you, Mr. Prime Minister. شكرا جزيلا للسيد رئيس الوزراء وعلى هذا الحديث. نحن نتشرف في هذه الجامعة أن نستدعي هنا السيد نجرفان برزاني إلى إدلاء كلمته لهذا اليوم. أيها الحضور الكريم، دولة رئيس وزراء العراق السيد رئيس مجلس القضاء الأعلى العراقي، أسعدتم صباحا. أرحب بكم جميعا وأشكر الأخ الكريم دكتور برهم صالح ورئاسة الجامعة الأمريكية في العراق السليمانية على مواصلة تنظيم الملتقى السينمائي السنوي في ذكرى جريمة القصف الكيميائي لحلبجة. أنحني إجلالا للأرواح الطاهرة للشهداء، فكلنا مدينون لتضحيات أبناء حلبجة، وقد بذلنا على مدى سنوات كثيرة من الجهد لتحويل حلبجة إلى محافظة ليجري تعويضها وتقديم الخدمات لأبنائها. فباسم أهالي حلبجة وكل أقليم كردستان أتوجه بالشكر خاص لأخي الكريم رئيس وزراء العراق الاتحادي المحترم محمد شياع السوداني الذي عمل بإخلاص بالغ على إكمال الإجراءات، كما أشكر كل الذين عملوا من قبل في إقليم كردستان والعراق على تحويل حلبجة إلى محافظة. وأدعو الحكومة الاتحادية إلى تخصيص ميزانية خاصة لإعادة إعمار حلبجة وتعويض ذوي الضحايا والمصابين. إن خطوات الحكومة الاتحادية ودولة رئيس الوزراء للاهتمام بحلبجة وتعويض المتضررين فيها خطوات دستورية، وتدعمها قرارات المحكمة الصادرة بحق المذنبين في النظام العراقي السابق. إنه إجراء دستوري وقانوني تماما لصالح أهالي حلبجة، لصالح أهالي حلبجة.
أيها السادة، إننا ندعم كل الدعم حكومة دولة رئيس الوزراء العراقي الاتحادي وخطواته، فمنذ أن باشر مهام منصبه بناء على اتفاق ائتلاف إدارة الدولة لتشكيل الحكومة الذي اتخذه خارطة طريق، سعى لخلق أجواء سياسة آمنة واهتم بكل المناطق ومكونات العراق والاتفاق وتطبيق القوانين. من أجل الحصول على هذه الأهداف فكان الاتفاق الذي تم في إطار مشروع قانون الموازنة العامة عمل جيد لكل العراق، بضمنه إقليم كردستان، وتستحق الحكومة الاتحادية العراقية وحكومة إقليم كردستان الثناء عليه. نتطلع إلى استمرار هذا التوجه وإصدار قانون النفط والغاز بنفس روحية التعاون بين الجانبين. أيها السادة الحضور، مرت 20 سنة على عملية تحرير العراق، وهذا الملتقى هو فرصة موالية لإجراء تقييم مهم يفيد المستقبل، لكن من المهم جدا أن يجري هذا التقييم بعيدا عن تبادل الاتهامات بشأن الكبوات، لأن هذا أسلوب غير نافع. فنحن جميعا مشتركون في الكبوات، كما أننا جميعا مشتركون في النجاحات، سواء أكانت كثيرة أم قليلة. السنوات 20 الأخيرة وبرغم كل النواقض كانت مختلفة عن أيام الدكتاتورية، فعلى الأقل استخدم شعب العراق الحرية لإظهار حيويته في المنطقة. مرحلة المعارضة العراقية منذ مؤتمري لندن وصلاح الدين ووصولا إلى تشكيل مجلس الحكم وكتابة الدستور كانت ناجحة، لكن بعد ذلك بدأ الخروج عن الخط والأخطاء تتتابع شيئا فشيئا لتتحول إلى أزمات كبيرة، وذلك بسبب غياب الحوار، البناء بين الأطراف، وعدم تنفيذ الدستور. حلم العراقيين في بناء عراق ديمقراطي تعددي مدني ومستقر واجه فشلا ذريعا، لهذا تراجعت مشاركة الشعب في العملية الديمقراطية لدرجة كبيرة، ولهذا تأثير خطير للغاية على مستقبل العملية الديمقراطية، خاصة وأن العراق خسر في الماضي الملايين من الأشخاص والمليارات من الدولارات بسبب الدكتاتورية، وضاعت عشرات السنوات من أعمار أجياله في دوامة العنف والحروب. المجتمع المدني والحقوق المدنية للشعب والنساء بصورة خاصة تضررت كثيرا، فخلق هذا من جديد عقبة كبرى في طريق التقدم الاجتماعي وحياة عصرية في العراق، وألحق الضرر الجسيم بقدرات العراقيين على المبادرة والإبداع. أجزم لكم بأن الحقوق المدنية لو تهيأت للعراقيين بالصورة المنتظرة ومثل ما هي واردة في الدستور، لكان عندنا اليوم مجتمع أكثر إبداعا، وسنجد في العراق مجتمعا سعيدا. كثرة مراكز القرار واستخدام سلاح الدولة في الخلافات. أجزم لكم جميل هذا طفل وحده.
والذي كثرة مراكز القرار واستخدام سلاح الدولة في الخلافات السياسية الداخلية وتحطيم إيمان المكونات بالمساواة والمشاركة في القرار وفي إدارة ألحق الكثير من الضرر بالعملية السياسية وبمؤسسات العراق. الذين كتبوا الدستور كانوا يحملون معتقدات وينتمون لقوميات ومكونات العراق المتنوعة. لم يكتب في الدستور ولم يثبت كل ما كانوا يطلبونه، لكنهم جميعا اعتقدوا أنهم كتبوا دستورا جيدا يمكن أن يجعل العراق وطنا للجميع، عراقا اتحاديا ديمقراطيا مزدهرا. من دواعي الأسف أن الدستور لم ينفذ، وفي عام 2017 حددت لجنة متخصصة في إقليم كردستان 57 مادة دستورية مرتبطة بالنظام الاتحادي وحقوق إقليم كردستان لم ينفذ أي منها، وهذا ما يجعل شعب كردستان يشعر بأن النظام الاتحادي لم يطبق. فلو طبقت الفيدرالية مثل ما جاءت في الدستور لكان الشعب كردستان وكل العراق يشعر الآن بالمساواة وبالشراكة الحقيقية. يوجد كثيرون يتهمون إقليم كردستان بعدم تنفيذ الدستور، ونحن وبعد مرور 20 سنة لا ندعي أننا نخلو من الأخطاء. كلنا في العراق أخطأنا، كلنا في العراق أخطأنا، ويجب أن نعتذر من أخطاء الماضي. بذل السيد رئيس مسعود بارزاني والمرحوم رئيس جلال طالباني الكثير من الجهود لكي يتم تنفيذ الدستور، ونبه الرئيس بارزاني مرات عديدة إلى أن الدستور تعرض للإهمال وأن هذا سيخرب العراق. كانت قيادة إقليم كردستان تشعر بمسؤولية كبيرة تجاه تنفيذ الدستور وفاء منها لكل مكونات العراق، والآن فإننا مستعدون لأي شيء في سبيل وضع الدستور على المسار الصحيح. علينا جميعا بعد 20 سنة أن نتحمل المسؤولية المشتركة ونعثر على حلول وسط يجد فيها الجميع أنفسهم منتصرين. أيها السادة، سيؤدي التغيير المناخي بحلول 2050 إلى إجبار مليار و200 مليون شخص على الهجرة من ديارهم. وللأسف تضع دراسات البنك الدولي والأمم المتحدة العراق ضمن 5 دول ستكون الأكثر تأثرا. هذه مسألة جديدة وحيوية جدا، ويجب أن تزيد من المحادثات في بيننا في سبيل العثور على حلول. يجب أن نجري الكثير من المحادثات مع دول المنطقة خاصة تركيا وإيران في سبيل التخفيف من أضرار هذا التغيير وشحة المياه على العراق. المؤتمر الذي عقد مؤخرا في البصرة ومساندة الأمم المتحدة والدول الصديقة لبرامج وخطوات العراق هي مبعث أمل وارتياح. من الأخطار الأخرى التي تهدد العراق هو الاعتماد على النفط كمصدر رئيس للعائدات. فنتيجة للتغيير المناخي والمساعي المتسارعة لاستبدال مصادر الطاقة وأسلوب الحياة في العالم، سيتعرض حياة الشعب العراق مستقبلا لخطر كبير جدا، خاصة وأن تعداد سكانه سيرتفع كثيرا وزيادة الميزانية التشغيلية على حكومته بدرس. العراق بحاجة إلى خطة استراتيجية ومشاريع كثيرة ومتنوعة. يجب إنفاق أموال طائلة على المشاريع الاستراتيجية لكي يبقى البلد آمنا للعيش. أما إنفاق العائدات لصرف الرواتب والتي يذهب جزء الأكبر منها للخارج لتأمين الاحتياجات فهو أمر يضاعف الخطر. أيها الحضور الكرام،
العراق ثري جدا بشريا وطبيعيا، ويمكن استغلال هذا بأفضل الطرق، يصبح واحد من الدول المتقدمة ويحتل المحل والمكان التي يستحقها في المنطقة وفي العالم، فيكون لاعبا بارزا له دور مؤثر في إرساء الأمن والاستقرار والسلام، ويصبح مركزا مرموقا في المنطقة. کار کن بر پرسیاری آبش هم بگیرن آمان اجندایکی کوکروی اجتماعی عراقی که بر جوانی بالای مذهب. يجب أن يشعروا بأن العراق وطنهم. علينا أن نعمل جميعا لتنجح أجندة العراق في العراق، وأن تكون إرادة وقرار وسيادة العراق والعراقيين محفوظة في ظل أوضاع الراهنة السياسية والأمنية والاقتصادية في المنطقة والعالم، فإن العراق وضمنه كردستان يواجه تحديات وفرص كبرى. الآن هو وقت إجراء حوار صريح وشجاع، هو وقت يجب علينا جميعا في العراق أن نرى معا المستقبل برؤية مشتركة من خلال العمل الجماعي والتلاحم ووحدة الصف، ومن خلال التعاون والمسؤولية المشتركة يمكننا أن نتجاوز كل الصعوبات والتحديات. وفي إقليم الكردستان علينا أن نحل الخلافات بروحية واحدة، وحدة الصف والتلاحم والتعاضد. وفي هذا السياق فإن جهود وخطوات الأطراف السياسية من أجل إزالة العقبات عن طريق الانتخابات تبعث على الارتياح. ونحن في رئاسة إقليم كردستان سنواصل عملنا وجهودنا في سبيل تجاوز المشاكل والخلافات، وسنعمل معا على تحديد موعد للانتخابات وإجراء العملية في وقتها. أرحب بكم مرة أخرى في السليمانية، شكرا جزيلا وأرجو لكم نهارا سعيدا. Thank you, President Barzani. يرجى مشاركتي للترحيب بالممثل الخاص الأمين العام للأمم المتحدة في العراق السيدة جنين هنس بلاسخارت. أصحاب المعالي السيدات والسادة، صرتم صباحا أو عمتم مساء حقيقة. إن مشاركتي في هذا المنتدى منذ 4 سنوات في آذار 2019 بدأت بالقول بأنني سأتحدث بصراحة وبطريقة تحفز التفكير حتى نتمكن أن نحاول بصدق وبطريقة بناء معالجة بعض المشاكل المتأصلة في العمليات والمؤسسات العراقية. وإذا سمحتم لي سأفعل ذلك مرة أخرى اليوم. في ذلك الوقت قلت إنه فقط من خلال التركيز على المخاوف المنهجية سيكون من الممكن استعادة الثقة العامة، وحذرت من أن الغضب الشديد ينفجر بسهولة، وإن عدم اتخاذ أي إجراء سيؤدي حتما إلى حلقة جديدة من العنف. ماذا حدث بعد ذلك؟ وأين هي الأمور اليوم؟ وبالطبع نتذكر جميعا المظاهرات الواسعة التي اندلعت في تشرين الأول من نفس العام، حيث نزل الكثير من العراقيين من جميع مناحي الحياة إلى الشوارع احتجاجا على انسداد الآفاق الاقتصادية والاجتماعية والسياسية، وتعبوا من الفساد والمصالح الحزبية. وبعد 16 عاما لقد نفذ صبرهم ببساطة حيال الوعود التي لم يتم الوفاء بها. ما طالبوا به هو بلد قادر على تحقيق كامل إمكاناته لصالح جميع العراقيين.
وما تبقى عبارة عن تاريخ إذا أدت الخسائر الفادحة في الأرواح وكذلك الإصابات العديدة جنبا إلى جنب مع غياب المساءلة واختطاف الاحتجاجات السلمية من قبل كافة أشكال موازين القوى إلى اتساع نطاق أزمة الثقة كانت في الأصل هائلة. وخلاصة القصة أدت هذه الأحداث كما نعلم جميعا لاستقالة رئيس الوزراء وإقرار تشكيل حكومة جديدة، والأهم من ذلك إجراء انتخابات برلمانية مبكرة بعد ذلك بعام في تشرين الأول 2021. وبينما تم الاعتراف على نطاق واسع بأن هذه الانتخابات شفافة وذات مصداقية، وهو ليس بالأمر الهين بالنسبة لديمقراطية فتية بعد ذلك بفترة وجيزة، وجد العراق نفسه في خضم أوضاع متقلبة وغير مشحونة سياسيا بعد الانتخابات. لقد ذهبت الدعوات التي وجهت إلى الأحزاب لتجاوز خلافاتها أدراج الريح مع تصاعد التوترات لعدة أشهر. لم يكن المرء بحاجة إلى بلورة سحرية ليرى إلى أين سيؤدي ذلك، وضع أدى إلى اشتباكات مسلحة في قلب العاصمة وأماكن أخرى. لكن أخيرا في تشرين الأول 2022 بعد أكثر من عام من الخلاف ولعبة النفوذ، أقر مجلس النواب الحكومة العراقية جديدة، وكان الوقت قد حان ذلك، وطبعا تحت قيادة محمد شيعة سودانية، وقد حان الوقت لذلك. سيداتي وسادتي، بالعودة إلى الإحاطة إلى التي قدمت إلى مجلس الأمن التابع للأمم المتحدة شكلا ربع سنوي على مدى السنوات الأربع من الوضع في التحديات السياسية والأمنية والاقتصادية والبيئية والمؤسسية ظلت ثابتة إلى حد كبير. ما الذي يعنيه ذلك؟ يعني ذلك أن العديد من التطلعات والمطالب التي برزت في تشرين الأول 2019 لا تزال حية، ويعني ذلك أن الحلول المؤقتة لا تجدي، ويعني ذلك أنه يجب التخلي عن التقاعس السياسي، كما يعني أنه سيستمر اختبار صبر العراقية وصمودهم. لماذا؟ لأنه لا يمكن لأحد أن يتوقع من الحكومة الجديدة أن تحقق، وهذه الحكومة أن تحقق المعجزات بين عشية وضحاها، حيث يستغرق التعامل مع التركة الهائلة لماضي العراق والتحديات العديدة للحاضرة وقتا. فإذا سيأخذ وقتا. بالتأكيد تغلب العراق على بعض العوائق الرئيسية قصيرة الأمد التي كان يواجهها فور الإطاحة بصدام حسين، ولكن منذ ذلك الوقت واجهت البلاد مجموعة كبيرة من الأحداث والاتجاهات المزعزلة للاستقرار على الصعيدين الداخلي والخارجي على حد سواء. على سبيل المثال مثلا يبدأ من العنف الطائي المميت والقتال ضد تنظيم داعش والجماعات المسلحة التي تعمل خارج سيطرة الدولة والتنافس بين القوى الخارجية المختلفة، إلى جائحة كوفيد-19 والتحديات البيئية الهائلة والآثار السلبية لتغير المناخ. والآن نجد أن هذه الأحداث التي وقعت على مدار 20 عاما الماضية لم تؤدي إلى تفاقم جوانب الضعف الحالية الموروثة من العقود السابقة فحسب، بل كشفت أيضا عن نقاط ضعف جديدة. بعبارة أخرى، في حين أن العراق قد اجتاز عبر تاريخه أوقاتا قاتمة وصعبة للغاية، لا تزال عوامل عدم الاستقرار في الماضي القريب للبلاد إلى حد كبير هي نفسها، مما أدى إلى نمط من الأزمات المتكررة. وتشمل هذه الأزمات من بين أمور أخرى الفساد الممنهج والحوكمة الضعيفة ورداءات تقديم الخدمات والبطالة والاعتماد المفرط على النفط، وكل ذلك يؤثر بدوره على المواطن العراقي العادي ويغذي شعور العالم بالظلم ويؤدي إلى تفاقم التوترات داخل المجتمعات المحلية وفيما بينها. ومع ذلك نعلم أيضا أنه يمكن أن تظهر فرص جديدة مع أي أزمة، ودعوني أؤكد على ذلك قبل أن يتكون لدي أي شخص انطباع بأن العراق قضية خاسرة. ليس الأمر كذلك. يمتلك العراق إمكانات هائلة ورسم صورة متصاعدة من الشعور بالهلاك. ليس هدفي هنا على الإطلاق. لذلك دعوني أؤكد مرة أخرى إن إقرار حكومة العراق الجديدة الذي تم مؤخرا يوفر فرصة بالغة الأهمية وتحت قيادة محمد شيعة سوداني فرصة لإعادة البلاد إلى مسار الاستقلال أي وتوجيهها إلى مسار الاستقرار. في أحدث إحاطة لي قدمت مجلس الأمن التابع للأمم المتحدة والشباب، ذكرت أن الحكومة العراقية أبدت عزمها على معالجة عدد من القضايا الملحة،
وما ذلك ما زال الوقت مبكرا بالطبع، لذلك لا يسعني إلا التأكيد مرة أخرى على أن أي حكومة تحتاج إلى بعض الوقت لإنجاز الأمور، وكذلك لكي تحقق أي حكومة تقدما ملموسا فإن الدعم واسع النطاق سواء كانت من داخل التحالف أو خارجه يعد متطلبا أساسيا. الأمر بسيط للغاية أن نوع التغيير العميق الذي نحتاج إليه الآن يتطلب التزاما ثابتا من طيف واسع من الأطراف الفاعلة، وبالتأكيد يتطلب أيضا وضع المصلحة الوطنية فوق كل اعتبار. وفي المقابل يحتاج الشعب العراقي إلى أن يرى تقدما يتحقق ببطء ولكن بثبات لجميع العراقيين، ويشمل ذلك النساء والأقليات والشباب. إنهم بحاجة لأن يروا أن شمول الجميع والمساواة ليست مجرد كلمة تقال في الخطب، بل يتم التعامل معها بوصفها من الضروريات الحتمية. إنهم بحاجة لأن يروا أن الحيز المدني لا يتم تقييده بل يتم إفساح المجال أمام الازدهار مما يضمن حريات التعبير. إنهم بحاجة إلى ضمان العدالة والمساءلة للجميع بغض النظر عن الانتماء أو الخلفية. كما أنهم بحاجة لأن يروا أن إيجاد بيئة مواتية وشاملة للجميع هو جوهر أي سياسة أو تشريع. سيدة والسادة، واسمحوا لي أن أعرج قليلا وربما على نحو غير متوقع هنا، فإذا أعتقد أنه من المهم أن لا نخلق أي يجب التركيز وليس تشديد الانتباه أو تسوي مشكلة جدية وغير ضرورية للحكومة. بعبارة أخرى، ما هي الأولويات اللازمة من أجل كسر حلقات انعدام الاستقرار؟ ما هو التأثير المحتمل لقانون أو لائحة معينة؟ وكذا هل من الممكن أن يكون مثيرا للجدل أو للانقسام؟ هل من الممكن أن يستعدي المجتمعات المحلية وإذا كان الأمر ذلك ما الذي يعنيه ذلك بالنسبة للدعم واسع النقاط والذي تشدد الحاجة إليه الآن، وسواء كان ذلك تغييرات محتملة في قوانين قائمة أو دخول حظر حيز التنفيذ أو قيود محتملة على الحقوق والحريات، يعتبر تجاهل التأثير الأوسع نطاقا عملا محفوفا بالمخاطر. إذا فالسؤال هو طوال الوقت، هل يستحق بالفعل الوقت والجهد أم أن مجموع هذه القضايا في مرحلة معينة سيكون أكبر من كل أجزائه، وبالتالي مرة أخرى يتم تشتيت انتباه الكثيرين على الأولويات الأساسية بل وإبعادهم. وعليه سيدات والسادة اسمحوا لي أن أعود إلى القائمة ضمن القضايا الملحة وسأذكر القليل فقط منها. وأولا قبل كل شيء فقط وافق مجلس الوزراء على الموازنة، وهذا خبر جيد، ولكن لم يقم البرلمان بالمصادقة عليها بعد، وبالطبع بدون موازنة وطبعا يتم بالموقع وطبعا دون موازنة فإن تنفيذ برنامج الحكومة سيتأخر كثيرا بما في ذلك تقديم الخدمات العامة. كما أن ارتفاع أسعار النفط وحده لا يمكنه أن يبقي البلاد واقفة على قدميها، وبالمثل فإن خلق الوظائف بشكل مستدام لا يمكن تحقيق من خلال زيادة تضخم القطاع العام. هناك حاجة إلى إصلاحات اقتصادية ومالية، ويجب تجهيز مكافحة الفساد المنهجي في العراق الأفراد أو الأحداث. إن النظام الذي تم تأسيسه بعد عام 2003 ببساطة لا يمكن أن يستمر، وإذا ترك ما هو فسوف يأتي بنتائج عكسية مرة أخرى. بالإضافة إلى ذلك فإن القضايا العديدة العالقة في بين بغداد وأربيل تتطلب قيام علاقات مؤسسية، وفي غياب ذلك لن يكون هناك الكثير من التحسن، وهنا أيضا يمكنني الاستمرار. مرة أخرى لنختصر قصة طويلة، في خطابي لكم هنا في السليمانية في عام 2019 صورت مشهدا تشوبه سياسة الفصائل والأطراف الفاعلة غير الحكومية واختلال موارد الدولة وسوء الخدمات ونقص الوظائف. والآن بعد مضي 4 سنوات لا يزال العديد من هذه القضايا قائما بشكل بالغ الحدة. ما أقول في الأساس إنه لا يوجد وقت لنضيعها. من المؤكد أن التحديات التي تنتظرنا متعددة، وسيكون من السذاجة بمكان أن الاعتقاد بأن إرث الصعوبات الماضية والتهديدات الناشئة حديثا سيتوقفان عن اختبار قدرة البلاد على الصمود. ونعم كأي دولة أخرى سيخضع العراق للاختبار عاجلا أم آجلا، ولكن ما يدعو إلى الخوف
هو أنه إذا لم يتم اتخاذ إجراء سريع فإن العراق سوف يفشل في هذا الاختبار، وذلك من المهم الرسوب بالبلاد في الاستقرار الذي تحتاج لتتحمل الصدمات المستقبلية. ولكي يحدث ذلك يجب أن نتعلم بشكل جماعي من التاريخ والتاريخ الحديث في الوقت ذاته لتجنب تكراره. سيداتي وسادتي، تركز كلمتي اليوم على العراق ككل، ولكن الاقتتال السياسي الداخلي والمصالح الخاصة للأحزاب في إقليم كردستان لا يمكن إغفال ذكره. فإن مشاركتي في فعالية جرت في جامعة كردستان منذ ما يقرب من عامين في أيار 2021 اختتمت كلمتي بالقول بأن إقليم كردستان لديه خيار يمكنه أن يتحد ويتصدى للفساد المنهجي، وأن يعزز احترام الحقوق والحريات الأساسية، وأن يحقق تقدما ملموسا في الإصلاح الأمني والاقتصادي، وأن ينخرط في حوار على الرغم من الخلافات الداخلية التي تبدو في بعض الأحيان، أعترف بذلك، لا يمكن التغلب عليها أو يمكنها أن يفشل في ترتيب شأنه الداخلي والمخاطر بما حققه خلال العقود الماضية. ويؤلمني أن أقول ذلك، لكن الكثير من الناس يتساءلون ما هو جرس الإنذار الذي تنتظره الأحزاب في إقليم كردستان. السيدات والسادة، وفي الختام اسمحوا لي أن أؤكد أننا نأمل مخلصا أن يتمكن العراق بالاعتماد على ثروته الهائل، تنوعه فرصه وإمكانياته الآن، وبالتالي يتم تمكينه من المضي قدما بنجاح. بعد 20 عاما تستحق البلاد أن تتجاوز الحلقات اللانهائية من عدم الاستقرار والأوضاع الهشة. إن العراقيين على دراية تامة بالحياة التي وعدوا بها بعد صدام، وبعد عقدين من الزمن فإنهم يستحقون ما هو أفضل. إن الأمر بهذه البساطة، ويمكننا جميعا استشراف ذلك المستقبل الموعد، ومننا يمكننا نظر فيه. مع كل الشكر. Please remain in your seats. The session will يرجى begin. البقاء في جالسين، وسنبدأ بعد بضع دقائق. Distinguished guests, please remain in your seats. The session الضيوف الكرام يرجى البقاء في أماكنكم، وسنبدأ بعد بضع دقائق مرة أخرى. كل الشكر. شنو صار بالأجهزة؟ ايش تطفى تشتغل؟ المشكلة مو شوي طفى ان شاء الله بده يحاول يصلح فجأة يفصل فيه. ليش؟ بني مال اللي نحكي فيهن الصوت ده يوصل بقوة سمعت هاي الصوت؟ أي. فضل يفصل. The next session will start in just a few minutes. التالية ستبدأ بعد بضع دقائق.
No. If our panelists please can make their way to the stage, please. نائلة. Esteemed guests, please take your seats. We will begin shortly. I know بس اعطيك يعني خبر انت تو بيزي زين شو وقت تفرغين؟ ما هذا؟ But I'm trying to locate her. Well, we need to find her. I have her number.
I don't want to make an announcement. I don't want the rest. We don't do it. But one of our guys. We'll just start without her, okay? And she'll get here when she gets here. It looks like they're ready. Yeah, let's get going. We're gonna just say we're gonna get started while we're waiting for one panelist, okay? We will begin the next session in 1 minute. التالية بعد دقيقة واحدة. زين تشدش أسد. Please take your seats. We will begin the next session in 1 minute. Let's just get started. You just see if IT is done. Okay. Off screen. We'll just say we're going to get started and our remaining panelists will join in a second. We will go ahead and get started. Our remaining panelists will join us shortly. سينضمون إلينا بعد قليل. No material. Thank you, everyone. But at this point, Jenny. This upcoming panel is entitled Geopolitics, Iraq, MENA, and the Changing Role of the International Community. It is moderated by Dr. Joost Hilterman of the International Crisis Group, who will introduce the panel. Go ahead, Dr. تنفيذي لمجموعة الأزمات الدولية لمنطقة الشرق الأوسط وشمال أفريقيا مدير البرنامج. Just checking whether this is... Yes, it's on now, isn't it? Hello. Good morning. يسعدكم صباحا Everyone, we would like to get started. جميعا نود أن نبدأ الآن. وهو يتكلم اللغة العربية. صباح الخير وصباح الفل. جيد، وكما تقدمت صباح الخير جميعا. دكتور برهم، نود أن نشكرك حقيقة. دكتور برهم، أود أن أشكر دكتور برهم على ضيافته مرة أخرى. ونحن افتقدنا الكثير في منتدى سليمانية بسبب كوفيد ومباشر بعد ذلك، فإذا يسرنا حقيقة أن نكون هنا ونبدأ مرة أخرى. هذه هي أن تكون هناك القدرة على جلب كل هؤلاء الأشخاص المرموقين من العراق ومن خارج العراق. فإذا الجمهور حقيقة هو خليط عالي وهو ميزة كبيرة وجيدة لنا جميعا. فالمتحدثين هنا وهي تتألف من أشخاص ليسوا من العراق، وهذا هو أيضا مهم أيضا، لأن هذا يقترح بأننا سننظر من الخارج إلى الداخل عوضا من الداخل إلى الخارج.
وإذا فنحن لدينا هنا عدد من المحللين والأشخاص يعني المرموقين يوضعون أفكارهم حول وضع العراق وكما هي نظرتهم من الخارج وفي سياق المنطقة ضمن سياق المنطقة. وكما تعرفون جميعا فإن الموقف في المنطقة وفي العالم يصبح بشكل كبير خطيرا جدا في هذه المرحلة. لقد رأينا الحادث ما بين الطائرة الروسية والدرون الأمريكية على البحر الأسود. ومن المثير للاهتمام فإن الموقف في العراق هو عموما هادئا ومستقرا، والذي هو حقيقة أمر رائع وكبير، ولكن يمكن أن يكون خادعا. ولقد سمعنا الكلمة من السيدة جنين بلاسخرت، وإن هناك الكثير من الأمور التي يجب أن نقلق حولها ونهتم بها. فإذا أود أولا أن أقدم المتحدثين الجانبي سعادتها السيدة آنا لينديا، وهي من السويد والتي كانت رئيس وزراء سابق حتى قبل 5 أشهر، والآن هي معنا، ولكن حكومة قد تغيرت بشكل كبير، وهذا يعني بإمكانها أن تتكلم بحرية حقيقة. ومن يجلس جانبها السيد بيتر برغن من الولايات المتحدة من المؤسسات نيو أمريكا، وسيقدم لنا بعض التحليل أيضا ومن المنظور الأمريكي والكثير من الآراء من أمريكا. فإذا اذهب بأي اتجاه ترغب. هو السعد نيكولا بلادنوف والذي كثير منكم تعرفونه، ولكن كان هو رئيس يونامي في العراق ويصبح المنسق الخاص ولعملية السلام في الشرق الأوسط. وهذا نوع العمل إذا ما كنت أن يعني تعيش فيه سياسيا وتستمر فيمكن أن تعيش في بأي بيئة سياسية. ثم الدكتور عادل القادري والذي التقيت به في بغداد في نيسان، ولن أتركه بعد ذلك حقيقة، لأنه من أفضل المحللين، إن لا يكون أفضل المحللين حقيقة، ويجب أن أكون حذرا لأن هناك أيضا محللين آخرين من الجنوب سوف يقتلونني، وهو محلل حول العراق. وأنا يسرني أيضا أن أكون هنا مع من المتحدثين. ثم لنا سيبونينا والتي أيضا أعرفها لفترة طويلة والتي هي راؤها، فأنني أطمح حقيقة لتقدمك، وهي مستشار للمجلس الروسي للشؤون الدولية، ولدينا علاقة قوية من الماضي ومن أن تستمر يعني بالرغم من الظروف الصعبة ومع ما يجري ما بين أوكرانيا وروسيا والغرب والصين أيضا. ومن دون أي تأخير فإنني أود أن أسأل سعادتها أن ليندا تتحدث قليلا حول الوضع في المنطقة، الوضع الإقليمي وآراؤها ولما هو الغرب، ونتحدث عن الولايات المتحدة وأوروبا، ما هو موقفهم بالنسبة للشرق الأوسط وكيف تغير من حيث ما كان سابقا، وحيث كان هناك بعد العلاقة الوثيقة وكان فاعلة إلى شيء أقل من ذلك. ولو أن أضع كلمات بالإنابة عنكم، ولكن شكرا جزيلا. وأنا حقيقة يسرني يتم دعوتي هنا، ويسعدني أن أرى أصدقائي من الرئيس السابق برهم صالح وأيضا سيد بسام وزملاء السابقين. عملنا كثيرا سويا ومع على كل أمور صعبة، فإذا يسرني أن أكون هنا. على أي حال تحدث قليلا عن التغييرات والأدوار التي تتغير للمجتمع الدولي عندما يعود الأمر للعراق والشرق الأوسط. ومن 2003 كما قلنا إلى الوضع الحالي وتقريبا 6 دقائق، موضوع كبير، ولكن فقط أن نضع بعض الأفكار هنا وأقدمها. لقد كان هناك العديد من التغييرات منذ هذه الفترة، نعم، وإن أيضا في 2003 والغزو من قبل الولايات المتحدة والحلفاء لقد أحدث نقطة انعطاف كبيرة في المنطقة، وهذا التدخل قاد إلى التخلص من الناصر من صدام الحسين، وأيضا العواقب لما أسس بعد ذلك من الحكومة الديمقراطية في العراق. ومعنى ذلك هذا الاحتلال بقيادة الولايات المتحدة أيضا كان هناك أيضا مقاومة لهم، أدى إلى نزاع طويل والذي استمر أكثر من عقد. فإن الموقف في العراق قد تراجع وبشكل سريع، وهذا قاد إلى نهوض داعش.
وأيضا وبالتالي فأيضا التدخلات الدولية العسكرية لمكافحة ومحاربة هذه المجموعة. وأنا كنت جزءا من الاجتماعات في هذا التحالف ضد داعش، وكان مجموعة كبيرة حقيقة، والتي أخيرا وما كان هناك حاجة إليه سويا ومع القوات الكردية في سوريا وفي العراق القوات دفعوا داعش، وطبعا البيشمركة وقواتهم لعبوا دورا كبيرا. وأنا دائما أود أن أشير إلى هذا الأمر، وكما كنتم تعرفون لأن لدينا مناقشات أيضا وفيما يخص تركيا، وهو الأهمية أيضا القوات الكردية والاعتماد عليها. وعندما يعود الأمر لهذا الأمر وما يحدث أيضا مع تركيا، فإذا عشرات الآلاف والآن بقاؤهم أيضا سجناء من داعش وعوائلهم أيضا هي في الاحتجازات أو غيرها في العراق وسوريا، وهي يحرسها القوات الكردية. وعندما قمت بزيارة الآن بغداد وقبل سنة ونصف، فإن قوات حلف الناتو ما زالت هناك، وهي تقول بأن هذا مثل داعش 2.0، وهي تنمو في هذه المخيمات. وما زال هذا إذا حقيقة يعني بأن العلاقات ما بين الأوروبيين والدول الأخرى والتي لديها ناس هناك فإذا حقيقة ستكون مهمة. نحن أخذنا بحدود 40 من النساء والأطفال. أنا كنت منخرطة في هذا الأمر لأنه أمرا صعبا جدا علي، كان أن أرسل 8 بعثات مع الدبلوماسيين هناك، وكانت لدينا مفاوضات صعبة مع السلطات الكردية، وهي أدت إلى نتائج جيدة، ولكنها لم تكن سهلة علي نقول ذلك. وإن هذا ما يزال بالعديد من الحكومات الأوروبية وفي يتذكرونه عندما نناقش ما بين وزراء الخارجية، وأنا أشعر بذلك، وما بين الوزراء. فإذا مجموعة من القاعدة وداعش يعني هذه المجموعات فهي تؤلف تهديدا كبيرا للإقليم ولدول أخرى وللمنطقة. فإذا هذا ما أيضا سيؤلف يعني علاقات. فإذا الربيع العربي في 2011 هذا كان نقطة انعطاف أيضا كبيرة في منطقة الشرق الأوسط وشمال أفريقيا، وأعتقد أنه كان يوما بأن هذا أمر جيد. وأنا أيضا كنت أنام في خيمة في ساحة التحرير، وقد آمنا كثيرا بتونس، والآن تسير باتجاه الخاطئ حتى في تونس، والناس يشهدون ويقولون نعم الديمقراطية هي ليست لهذه المنطقة، وأنا لا أقبل ذلك. نعم الديمقراطية والشفافية ومكافحة الفساد هي لهذه المنطقة أيضا، ولكن الناس يعتقدون هذا أمر آخر. وأنا كنت منخرطة جدا في اليمن أيضا، وأنا أعتقد ما زلت من الوزير الخارجية من الاتحاد الأوروبي، وقد قمت بزيارات هناك والمناقشات ما بين المملكة العربية السعودية وإيران حول هذا الأمر. حقيقة بالتأكيد هو شيئا أيضا مهما جدا للمنطقة بأكملها، وأنا أعتقد بأنه الآن وما علينا أن نتقدم به بأن السنوات المؤخرة فإن المنطقة حقيقة كانت فيها تنمية دولية أخرى، مثلا الانسحاب من أفغانستان، ولكن أيضا الآن الأمر الغير قانوني المريع غير عادل ضد كل القانون الإنساني، وهو أيضا الغزو من قبل روسيا للدولة الجارة الصديقة أوكرانيا، وهذا بالطبع من أكثر الأمور الأهمية في الدول الغربية حاليا. فإذا هي قد حطمت الأمن والنظام الأوروبي، وأنا كرئيس للمنظمة للأمن والأوروبي في 2020 أعرف كما قد له الأثر الكبير. وعندما تعلمنا عن التنمية الاقتصادية، لأن المنطقة وكما سمعنا كما تقدمت جنين فإن الفساد والبيروقراطية حقيقة مشكلة كبيرة، وإن حقيقة إنه في أن نكون واضح بشكل
فإنها تعتمد كثيرا على النفط، والآن الصين والهند يشترون الكثير من النفط، ولكن الولايات المتحدة لا تشتري أي نفط حاليا، وأوروبا تحرص إلى التحول إلى الاقتصاد الأخضر وبسرعة والطاقة الخضراء. فإذا ليس نكون بعد 30 سنة إن لم ننوع الاقتصاد بالنسبة لنا، فإن الموقف في 2030 سيبدو رماديا حقيقة، أو سيبدو غير مناسب. هذه المملكة العربية السعودية لديهم الرؤية ل 2030، وقد ابتدأوا بالعمل على الطاقة الشمسية والتغييرات كثيرة عندما يعود الأمر للجانب الاجتماعي والحرية الاجتماعية والمدنية، وليس نقول إلى الحقوق المدنية. فإذا السعودية أيضا قد أسست إذا صندوقها الخاص ب 24 مليار العراق والسودان ومصر وغيرها، وهذا مؤشر واضح كيف سيستخدمون أيضا نفوذهم في المنطقة. فإذا سنرى كيف أن الصين ستستخدم أيضا مصالحها وتسخر مصالحها، وأنها يمكن أن تكون في الدولة والتي قد فصلت هذه الارتباط ما بين المملكة العربية السعودية، والآن جلبت هذه مع أيضا المفاوض ما بين السعودية والعراق. فإذا هذا انتقلت الأولويات. فإذا تاريخيا الولايات المتحدة كانت منخرطة دائما في المنطقة، ولكن إدارة بايدن قد قالت نحن لا نحتاج النفط بعد الآن، ونحن نحتاج لأن نركز على الأمور الرئيسية بالنسبة لنا تايوان والصين. وإذا بإمكاننا أن نرى هذا التغير والانتقال، وأعتقد أن أوروبا عليها فقد أخذت مسؤولية كبيرة بهذا السياق، وإنما الولايات المتحدة فإذا بالنتيجة فإن دور المجتمع الدولي في العراق وفي منطقة الشرق الأوسط وشمال أفريقيا قد كان في العقدين الماضيين كان هناك انخراط كبير، ولكن المنطقة لا تعد الآن التركيز كما كانت عليه في السابق، فهي تبقى استراتيجيا مهمة لعدد من الأسباب. فإن الفصل التالي من الانخراط الدوري على الأكثر سيركز على مكافحة الإرهاب والتنمية الاقتصادية والتعاون المتعدد الأطراف، وربما هناك تغيير ما بين انخراط أيضا الولايات المتحدة وأوروبا، فيجب أن نعمل سويا للاستجابة لهذه التحديات. وأنا أعتقد بأنه سيكون لدينا تعاون أكبر ما بين دول الاتحاد الأوروبي والمنطقة. شكرا. شكرا جزيلا سعادتكم، وما أعود إليك بعد ذلك فيما يخص السؤال بهذا التحول الأخضر وما الذي هذا يعني بالنسبة للعلاقات ما بين أوروبا ودول مثل العراق. ولكن أحتاج أن أعطي الآخرين من المتحدثين الفرصة، وانتقل إلى سعادتنا نيكولاي ملادونوف. لدي سؤال محدد، ليس لدي سؤال محدد لكم، لكن الآن كنت حقيقة نائب رئيس الوزراء في بلغاريا، لقد لعبت دورا كبيرا في الأمم المتحدة، ولقد شهدت العالم، وكما قلت قبل ذلك إسرائيل وفلسطين. ومن منظوركم إذا وبالنظر إلى المنطقة، ما هو رأيك، ما الذي يمكن نقوم به كمجتمع دولي؟ وأخذ هذا المصطلح وبشكل واسع للمجتمع الدولي، هو لنقل واسع، ما الذي يمكن أن نقوم به كي نهدئ من درجات الحرارة ونجد طرقا أفضل؟ شكرا على هذا السؤال، ودعني أولا أن أساهم وأيضا أشكر سعادة الدكتور برهم صالح على حضورنا هنا، والجميع يدرك الآن أنه شيئا هو فريدا حقيقة يحدث اليوم. نحن شيئا فريدا نشهده الآن في هذا المنتدى في هذه اللحظة. نحن لدينا رئيس إقليم كردستان ورئيس وزراء العراق يتحدثون حول شيء. الرئيس برهم صالح كان هو الصوت الوحيد ولعدة سنوات، وهو التحديات الخاصة بالتغير المناخي في العراق، ويدعم بحاجة الدولة في أن يأتوا سويا مع هذا التنوع، ومن خلال الشباب ومن خلال المصادر والموارد للتعامل مع المشكلات المستقبلية. فإذا هذه لحظة فريدة للجميع، كنا منخرطين مع التحول للعراق ومنذ 2003، والحقيقة بأن هذا اليوم نحن نسمع أخبارا جيدة ونناقش أخبارا جيدة موازنة، أفكار جديدة، مبادرات جديدة، وهو حقيقة نقطة تحول في تاريخ هذا الدولة. وأنني أأمل بأن المجتمع الدولي سيدرك
بأن مسؤولياتهم من الآن مع المضي قدما وهو دعم العراق ودعم القادة العراق في حل مشاكلهم الخاصة وليس في حل مشاكلهم بالإنابة عنهم، لأن هذا حيث تتغير الأمور. العراق ولعدة سنوات اعتاد على الأجانب لنقل، ومع كل الاحترام أنا كنت واحدا منهم، وكان دوري في يونامي وفي أمريكا ويقوم بحل المشاكل والتفاوض. وأعتقد أن العراق لديه هذه الفرصة الفريدة حقيقة في العمل لوحده، لأن ما نشهده اليوم هو أيضا اتخاذ القرار من قبل رئيس الوزراء والإصرار للتعامل مع هذه التحديات الآنية، ولأن هذه البيئة الإقليمية والتي حقيقة طلبت من الجميع من الشرق الأوسط ليس الاعتماد عدم الاعتماد على العالم الخارجي كما اعتمدوا عليه في السابق، وتكون بأن المنطقة والدولة لديها قدراتها لدي القوى العاملة والمهارات الفكرية والقدرات الفكرية للعمل حقيقة على أمنهم وسياساتهم وعلى قيادتهم. وأنا أعتقد أن هذا التغير هو حقيقة هو التغير الذي كان يطمح إليه الجميع، وعندما صدام حسين تم التخلص منه ونحن حقيقة جميعا في هذه ولعدة سنوات ومنذ 2003 نأمل للديمقراطية في العراق، ولكن حقيقة نأمل للعراق ولمنطقة والتي حقيقة تعتمد بشكل أقل على العالم وتركز أكثر بالعمل المضي قدما والعمل على مشاكلها هي بنفسها. فإذا اليوم وهذه المناقشات التي سمعناها هذا اليوم في الحقيقة بأنه رئيس الوزراء يدرك تنوع العراق ويتحدث كل من الرئيس ورئيس الوزراء عن الموارد الخاصة بالدولة وما هو أبعد من النفط. فإذا هذا ما يجب أن يدركه العالم. المنطقة تتغير، الولايات المتحدة هي هنا لتبقى، ولكن أيضا الآخرين يأتون، أيضا الصين، قوات أخرى، دول أخرى أيضا سيتكون لها مصالح متزايدة في هذا الجزء من العالم. والعراق ليس لديه المؤسسات ولديه القيادة والمعرفة والمؤسسات، ويمكن أن يتعامل مع هذه العلاقات، وسيستمر في أن يكون موضوع للتدخلات الخارجية أكثر من المولد للسلام والأمن لباقي المنطقة يعني. فإذا دعوني أنتهي وأتقدم بأن ما كنت ألهمني بالشكل الأكبر هذا الصباح ومن خلال العرض لأحد الأمور، وأن هذه الدولة اعتمدت لفترة طويلة على النفط، وإن المال الذي يجنى من النفط وكي يتم الضمان بأن العائدات توزع بشكل عادل بعضها غير عادل إلى الناس. ولكن حقيقة ما يجب أن نعتمد عليه هو الرأس المال الذي الأساس، وهو الإمكانيات العالية للشعب العراقي. فإذا هو هناك عدد كبير من الشباب وهذا هو يعني عائدات متزايدة، فإذا يجب أن يحصل على أفضل التعليم والرعاية الصحية والفرص الأفضل لتطوير اقتصاد لا يعتمد على المنتجات الهيدروكربون وإنما على الإبداع والابتكار، وأن هذه التنوع الثقافي وبتاريخها ومع التقاليد والتي في الفنون والإبداع والابتكار بإمكانها أن تقود. فإذا هذه هي المنطقة حيث هي ستتوج، وأنا إيجابي جدا في حيث هو العراق الآن، وأرى أن هناك فرصة للمضي قدما بالنسبة للدولة ولباقي الشرق الأوسط. شكرا جزيلا على هذا الأفكار وما تقدمت وما أسمعه الآن. حقيقة هو من كل من المتحدثين الاثنان لغاية الآن بإمكاننا أن ننظر إلى الموقف في العراق، أي أنه من ضمن سياق المنطقة الأوسع بأنه كأس مملوء، الأمور تسير بشكل جيد وهناك خطوات جيدة تم اتخاذها وبشكل براغماتي وتركيز على أمور أساسية، وبنفس الوقت فإن هناك يعني نصف مملوء ونصف فارغ، فهناك الفساد وهذا يؤدي الكثير من الضرر، ويعني أن المستثمرين يبقون خارجا لأنهم لا يثقون بالاستثمار وليس هناك بيئة مشجعة للاستثمار. فإذا أريد أن أتحول إلى دكتور راد، وعلي أن أعتذر لنتقنص بأن المتحدثين ليسوا فيها العراقيون، ولكن الدكتور راد هو عراقي، ولكن هو يحدد نفسه كبريطاني، ولكن ليس من هذه المرة أفضل أن تكون عراقيا خيارك في النهاية. على أي حال
لما لا؟ أنا أعرف أنك لا ترك في موقع حيث تعلمنا أن الكأس هو نصف مليء به، ولكن لنقول مع النظر لهذه الأمور التحديات الأعمق التي يواجهها العراق فيما داخليا وضمن أيضا السياق الدولي ومع التطور الأخضر. سعادتكم شكرا حقيقة على دعوتي وشكرا على تقديمي بهذه التقرير، فإنني معروف بأنني الكأس نصف مليء، فإذا علي الآن أن ألعب دوري وشخصيتي. فإذا ما نظرت وأنا أتفق مع كل ما تقدم، ولكن أعتقد أننا نظر بناحية جيوسياسية فإنه لم يكن ما حدث 20 سنة الماضية، يعني كانت هناك ظروف خارجية أثرت على الدولة، وأن الدولة خرجت من 2003 وما اختبرت ومرت به، وخرجت من هذه ما اختبرته وما سبق. كانت دولة ضعيفة وكانت تفتقد إلى القدرات والمؤسسات، كانت محطمة بشكل كبير. هذا ما خرجنا به. كان هنا ملعبا سهلا للقوى الإقليمية والدولية والتي كانت لديها أجندتها الخاصة وتشعر بأن العراق يجب أن تتحدد وفقا لأجنداتها. والعراق وباستمرار كان في موقع يعني حرب بالإنابة، وأنا أعتقد وهذا ما يحدد وهذا ما وضع يحدد من قدرة العراق في التقدم وأن يستفيد من كل الموارد التي هو مبارك بها. وأن تقدمنا أيضا فإن هذا يصبح من الأسئلة الحرجة والصعبة. يمكن أن تقول بأن العراقيون لقد حاولوا إيجاد الحلول من خلال من هم في الخارج ومنهم في الخارج أو الدول في الخارج هي أيضا تستفيد لما موجود، يعني فإن الدولة في موقع استراتيجي كما نرى، وأن كما تقوم بكل الدول أنانيين ويعني ومغلقين في أفكارهم، وهذا ما يقوض الاستقرار في العراق والتقدم في العراق. ولكن ما أعتقد أنهم كما نروه بأن الكأس هو نصف فارغ، فإنني كنت أتعامل مع هذا لعقود، وأن الأعداد القادة والذين أتوا إلى النفوذ وقد قدموا الوعود ولم ينفذوا هذه الوعود لمجموعة من أسباب محلية. مثلا العراق حقيقة قد افتقد من لديهم الرؤية، وأنا أتمنى الدكتور برهم صالح فإن في العامة وفي شكل خاص كان دائما هو شخص حقيقة كان لديه الرؤية الاستراتيجية للدولة والتي هي أبعد من هذه السياسات يعني التي ولكنه هو حقيقة بالنسبة للقادة العراقيين قد سمحوا لأنفسهم بأن يتم التلاعب بهم فيما يخص وضع أجنداتهم الخاصة. أولا طمحوا وسعوا إلى الدعم الدولي، أي أن الدولة لديها علاقات أجنبية ودولية ولكن اعتماد أجنبي أيضا، وهذا مبني على الفرص. فإذا هذا تحدي بالنسبة للحكومة، وابتدأ محليا وابتدأ داخليا. فإذا المشاكل والانقسامات هي واضحة، ولكن هي ليس من السهل أن نحلها، وهو أيضا تتطلب الوقت، والوقت أيضا يسرع لأن نحن نتحدث من الاحتفالية 20 وذكرى 20 للتخلص من صدام، ذكرى 20 تخلص من، فإن العراق كان بنفوذه لمدة 20 سنة، وهذه ليست فترة قصيرة بعد هذا التغيير، فليس بالإمكان بأن استمرار أن ننظر إلى الماضي. فبالنهاية يجب أن يكون هناك المساءلة للوضع الحالي والمستقبل. فإذا من العلاقات الدولية ومن وجهة نظر العلاقات الدولية هذا هو مهم جدا. العراق سيستمر في أن يكون موقعا تتم فيه الحرب بالإنابة، وهو سيستمر موقعا للانقسامات الداخلية إذا كان القادة العراقيين يسمحون لأنفسهم بالقيام أيضا لأن يضعوا يعني هذه القوات الخارجية بدلا من أن يضعوا مصالح وسيادة العراق أولا. شكرا دكتور راد، حقيقة هذا تحذير جيد وتقدمت به جنين قبل ذلك، فإنه
فإن علينا ويجب أن نفهم التحديات، نعم، ولكنك وضعتها وبطريقة نحن نعرف ما هو الطريق للمضي القدمى، وكيف يمكن أن تكون لو كان لدينا من هم لديهم الرؤية والرؤية الاستراتيجية والأشخاص المناسبين كي يتقدموا ولهذا يكونوا في مناصب صنع القرار. شكرا على ذلك. والآن سأذهب إلى ألينا سابونينا وأطلب منها تعطينا ضمن السياق الدولي، وحيث أنك من روسيا ولديك آراؤك، كيف ترين الموقف وتطور الوضع في المنطقة وبالنتيجة لغزو روسيا لأوكرانيا وما يعنيه بالعراق على وجه الأخص، وأيضا للسياسة الخارجية لروسيا في المنطقة، وأي شيء آخر تحضرتي له؟ شكرا جزيلا. شكرا جزيلا. بالتأكيد سوف أنا أبدأ بالتحدث باللغة العربية. سوف أتحدث باللغة العربية. أنا لست لأول مرة أشارك في هذا المؤتمر، ودائما ألاحظ أن التنظيم رائع، وأريد أن أشكر مرة أخرى على هذا الشيء. ما أكثرية الكتاب والشعار في روسيا كتبوا أكثر من مرة، ومنهم بوشكين وتولستوي وتوتشيف ودوستويفسكي وحتى تشيخوف، رغم أنه ممل بعض الأحيان، أن الحياة في فترة الاستقرار هي فترة غير ممتعة. أما من يعيش فترة التقلبات فهو لازم أن يكون سعيد جدا، وهذا ينطبق على مثل صيني شهير أنه من أتى إلى هذه الدنيا في فترة التقلبات هو شخص سعيد جدا. فأنا أهنئكم على المجيء إلى هذه الدنيا في فترة التقلبات، خاصة أن العراق لديها تجربة أكثر من 20 سنة مع هذه السعادة، ولكننا نحن في روسيا نرى بأن الحمد لله دولة العراق الآن تمشي في طريق نحو الاستقرار الأكثر وتعزيز مؤسسات الدولة، وأيضا دورها الإقليمي والدولي الآن يزيد، وهذا تطبيقا لمبادرة بغداد. ونرى دور العراق التوسطي في كثير من الأزمات في هذا الإقليم، وروسيا ترحب بهذا الشيء. وطبعا منذ أكثر من 20 سنة بعض الدول وبعض المؤسسات وقت كتبت أن العراق ممكن أن تقسم إلى 3 دويلات، روسيا انتقدت هذا الشيء بشدة، لأن روسيا تعتقد أن الفيدرالية هو أحسن الحل لكثير من الدول بما فيها روسيا نفسها. والآن نحن نتابع بأن نفس المؤسسات بعض الأحيان في الغرب تنشر بأن الفيدرالية في روسيا هي ليست جيدة، وعلى هذه الدولة أن تتقسم مثل ما تقسم الاتحاد السوفيتي السابق. صدقوني هذا الشيء لن يحدث، ومن يكتب ويقترح هذا الشيء هو يمكن يخطئ في فهمه لطبيعة الشخص الروسي، لأنه مثل ما هو الشخص العراقي هذا الكلام بالعكس يثير حفيظة مواطني روسيا ويساعد على التفاف الناس حول الكرملين وحول رئيس بوتين، وهذا لابد من هذا الشيء. فبالنسبة لروسيا هذا الصراع الآن هو الصراع الوجودي. فما هو دور الشرق الأوسط في هذا الشيء والعلاقة ما بين روسيا والشرق الأوسط في كل هذه المعادلات والتقلبات؟ أنا أكثر من مرة في زماني التقيت برئيس الوزراء الروسي السابق سيد يفغيني بريماكوف المرحوم، وفكرته الأساسية كانت، وهو بالذات أنا أعرف هذا بشكل جيد، طرح فكرة تعدد الأقطاب. فروسيا تؤمن بأن تعدد الأقطاب هذا الأمر لابد منه. فالشرق الأوسط هو لا شك يمثل القطب المهم في هذه المعادلة المستقبلية. فدور الشرق الأوسط
أولا في بناء العالم الجديد بتعزيز أدوار دول وأقاليم بشكل جديد وبعدالة أكثر. وهذا ما كتبته الدراسة المهمة حوالي 5 صفحات لوزارة الخارجية الصينية تم نشرها في نهاية فبراير. هم قالوا وانتقدوا بشدة سياسة الولايات المتحدة الأمريكية في هذه المنطقة وغيرها، وقالوا أن السعي للعالم بتعدد الأقطاب لابد منه. الدور الثاني للشرق الأوسط كما نراه في موسكو نراه الآن هو الدور التوسطي. سابقا روسيا وهي ما زالت تلعب الدور التوسطي مثلا في تطبيع العلاقات ما بين سوريا ورئيس أسد اليوم موجود في موسكو وتركيا، ما بين سوريا وتركيا وإيران في إطار التعاون الثلاثي. ولكن ما نراه وما نرحب به أن دول الشرق الأوسط أيضا بدأت تلعب دورا توسطيا، مثلا تركيا، المملكة العربية السعودية، الإمارات، كل هذه الدول لعبت دورا مهما في الأشهر الأخيرة في موضوع تبادل الأسرى بين روسيا وأوكرانيا، في موضوع تبادل السجناء ما بين روسيا وأمريكا. وحسب معلوماتي هذا الدور هو مستمر، ولا بد من صفقة جديدة ما بين روسيا وأوكرانيا حول أسرى، وما بين روسيا وأمريكا حول تبادل السجناء. روسيا دائما كانت تسعى وما زالت لبناء توازنات في منطقة الشرق الأوسط. موسكو لا تسعى لبناء تحالف ضد تحالف آخر، فهذا صعب جدا، لأنه يمكن أسهل أن يشكل واحد تحالف ضد تحالف وأن يؤجج أزمات المنطقة لكي يستفيد مثل ما نقول فرق وتسد. لا، روسيا سياستها غير، ولكن هذا في غاية الصعوبة، الحفاظ على العلاقة المتوازنة مع كل من تركيا ودول عربية، إسرائيل وإيران. أنا برأيي هذا الدور سيستمر، فهذا هو الدور الثالث لهذا الشيء. وأخيرا الدور الرابع، مثل ما كتبت الآن شركة البحوث راند كوربوريشن، الشرق الأوسط هي منطقة وحيدة في العالم ممكن أن نلاقي فيها نقاط التماس ما بين روسيا ودول الغرب، وحتى ما بين روسيا والولايات المتحدة الأمريكية. أنا أؤمن أنه في نهاية المطاف لابد من إجراء المفاوضات حتى حول موضوع أوكرانيا وعلى التفاهمات العامة على المسرح الدولي. فدور الشرق الأوسط هون مهم للغاية. شكرا جزيلا. شكرا لك. يسعدني أنك تحدثت بهذه اللغة العربية الفصحى وليس باللهجة العراقية، ولا ما فهمتك حقيقة، وهذه ليس تعليقا على اللغة العراقية أو اللهجة العراقية، ولكنها كانت بالمتحدث الأخير لدينا بيتر بيرغن. الولايات المتحدة كلاعب وقد توصل ودائما وباستمرار من خلال العروض القليلة السابقة، ولكن كنت أتساءل بشكل سريع، تعطينا نظرة معمقة لما تقوم الولايات المتحدة في المنطقة، ويمكن أن نعود العراق، ولكن أيضا يكون جيدا في أن ننظر ومن ضمن سياق التدخلات في العراق من 2003 وما بعد ذلك، وماذا يعني ذلك الولايات المتحدة وبشكل موسع للمنطقة، وعلمنا بما يجري من خلال 5 أو 6 دقائق. شكرا جزيلا، وشكرا على منح هذه الفرصة للحديث. وأعتقد بأن وجودي هنا قليلا يعتبر مربك لي، أني لست بالتأكيد ممثل من حكومة العراق ولست مسؤول حكومي، لكن أريد أن أدلي بعض النقاط. الأولى هي تخص تدخلات الحكومة الأمريكية. الحكومة الأمريكية لديها 5000 جنود في العراق. قد يقول بعض أن هذا هو عدد قليل، لكن هو هذا نفس العدد من الجنود الذي كان لدى الولايات المتحدة في أفغانستان، ونحن نعلم ما حدث عندما انسحب هؤلاء الجنود. بالمناسبة أنا هنا لست أقارن بالضبط بين العراق وأفغانستان، لكن أقول
بأن بالتأكيد هذا العدد هو مهم للغاية بالتعاون مع العراق، لأنه إن لم يكن هنالك أي جنود في العراق فلن يكون هنالك انخراط أمريكي. ويمكن أن ننظر إلى الوقت الذي قال فيه الرئيس دونالد ترامب لنخرج هؤلاء الجنود على سبيل المثال من العراق، أو على سبيل المثال الرئيس دي سانتس قال نفس الشيء، ولنرى ما سوف يكون تأثير ذلك على المنطقة. وهذا السيناريو مر بنا سابقا. على سبيل المثال الرئيس أوباما أخرج في 2012 الجنود الأمريكان من العراق، وانظروا ما حدث. ولا حد الآن بالمناسبة لدينا 900 جندي أمريكي في سوريا. أعتقد أن وجود هذه الجنود الأمريكان هو مهم للغاية. وعلى سبيل المثال سوف يكون هنالك اللواء المتقاعد تيري وولف سوف يتحدث عن هذا الأمر، حيث اللواء تيري وولف كان لاعب لدور محوري في الحملة الأمريكية في العراق. وأعتقد أن سيادة اللواء سوف يتفق معي بأن وجود هؤلاء الجنود هو مهم للغاية بالنسبة لأمريكا وبالنسبة للمنطقة. النقطة الثانية التي أدلي بها أن حكومة الولايات المتحدة قامت بفحص أو مسح، لم يقم بفحص كافي إلى العراق، ورأينا ما حدث بالتأكيد. ونحن نؤمن بأن أو يفترض علينا أن نقول بأن الحرب أو الغزو الذي حدث على العراق كان بناء على معلومات خاطئة. وأن نظرنا إلى شهر قبل الحرب التي حدثت في العراق، قبل شهر كان هنالك العديد من الناس في الولايات المتحدة اعتقدوا بأن صدام حسين كان متورطا في أحداث 11 سبتمبر، وأنه لم يكن هنالك أي دليل على هذا الأمر. والآن لدينا ضمن المشاهد الدولية أوكرانيا والحرب في أوكرانيا، حيث أن الرئيس بوتين قام بإضلاع بعض النقاط حول أوكرانيا بأنه الأوكرانيين أو الرئيس الأوكراني ليس مستقلا ولا يجب أن تكون مستقلة أوكرانيا، وهذا مشابه لما حدث في العراق. وأيضا من جانب الولايات المتحدة لم يكن هناك فحص دقيق لهذا السيناريو. والرئيس وزير الخارجية لافروف لروسيا تحدث في الهند في الأسبوع الماضي وقال أن الأمريكان لديهم معايير مزدوجة، وبالنسبة للمواطنين الأمريكان هم يختلفون عن بعضهم البعض، فليس أو لا نستطيع بكل بساطة أن نحكم على شعب أو كذا بسبب الحروب التي تحصل أو نحكم بأحكام خاطئة. وعندما أتحدث عن الصين وأنا كوني مؤرخ أكتب في القرن العشرين، فبالتأكيد أتحدث عن سنة 2000 والسنوات السابقة عفوا. نرى أن هناك العديد من الحروب التي حدثت. على سبيل المثال لدينا العديد من الحروب التي حدثت وتبعت الحرب العالمية الثانية، والآن نرى بأن هناك هذه الفكرة على الصين أنها الصين تريد أن تبني العديد من الاقتصادات في المنطقة وبناء الطرق وغيرها. وأنا أرى بأن ما نراه على المدى البعيد والذي يمكن يكون من أحد التدخلات الدبلوماسية المهمة أنه، وكما ذكر بالمناسبة المتحدث لدينا، أنه يجب أن تكون هناك تدخلات تهدئة. وهذا ما نرى على سبيل المثال في اليمن، حيث حصل هناك وقف لإطلاق النار، أو نرى بعض الحرب المحاولة التي تحدث في العراق تتغير والأمور تتوجه أكثر نحو التهدئة. ولدينا الحرب الباردة في لبنان أيضا بدأت بالتهدئة. هذا كله عبر التدخلات الدبلوماسية التي تحصل من الصين. إذا من وجهة نظر أمريكية أعتقد أن هذه الأمور يجب بالتأكيد أو سوف يكون لها أثرها الجيد. شكرا جزيلا بيتر. الآن حصلنا على بعض الأسئلة والآن سوف نفتح الباب للأسئلة، لكن أريد أن أطرح أنا سؤال. إن كان بإمكان أي أحد من حضراتكم أن يجيب على هذا السؤال أو أكثر من شخص، ولكن تحصل على دقيقة واحدة لكل شخص. ذكرت أنا سابقا بأن عندما يتعلق الأمر بالمجتمع الدولي يوجد هنالك القليل من المصلحة في الاستثمار بالعراق بسبب وجود الفساد أو الفساد المؤسساتي. إذن نحاول أن نحافظ على ما هو موجود من أجل أن لا نقوم بزعزعة التدخلات الموجودة أساسا في العراق. ومن ناحية أخرى يبدو الأمر لنا، وهو بالمناسبة مثل السخرية، لكن منذ 2012 إلى حد الآن نرى أن المنطقة
توجهت بعض التوجهات السيئة بسبب الحروب الأهلية في سوريا، اليمن وليبيا، ولدينا توترات أكثر بين فلسطين وإسرائيل حاليا، لدينا الولايات المتحدة وإيران بدون الصفقة النووية لن يكون في حال جيد. لكن العراق بالمقارنة يبدو أنه هادئ، وهذا يبدو بالنسبة للمجتمع الدولي أنه يصبح العراق جائزا أكثر فأكثر من أجل أن يكون جاذبا للاستثمار. إذن هل ترون أن مؤسساتكم وبلدانكم يمكن أو يجب أن تقوم بالعمل أكثر في العراق في المستقبل القادم عبر التعامل والتعاون مع القادة العراقيين؟ شكرا جزيلا. أعتقد من أجل جذب اهتمام البلدان الأخرى يجب أن تكون جزء من الحلول أنت. وعلى سبيل المثال الآن ما لدينا مهم للغاية هو التحول نحو التشجير، لأنه مفيد للغاية جدا بالنسبة لتغير المناخي والاقتصاد أيضا. أو يجب أن تكون هنالك النظرة بأن العراق هو جزء من الحلول لهذه المشكلة. ولا حد الآن لم يكن هنالك صورة واضحة عن هذا الأمر، بأن العراق يلعب دورا في حلول التشجير. واعتقد أن هنا تقع لدينا أحد المشاكل، لأنه إذا نظرنا إلى منطقة الشرق الأوسط وشمال أفريقيا من موريتانيا إلى أفغانستان لدينا حوالي 600 مليون شخص، ولكن يبدو أن 97 من الابتكارات أتت فقط من إسرائيل. إذن بالنسبة للمصادر الموجودة والجامعات الموجودة يجب أن تجتمع سوية من أجل تقديم حلول أكثر، لأنه لديهم الإمكانيات، لكن هذه الإمكانيات لا يتم استخدامهم. قد يعود هذا إلى بسبب النية أو بسبب الاهتمام، لأنه نعلم التغير والتحول يتطلب كلفة أيضا. إذن نأخذ نيكولاي ومن ثم رائد. أعتقد أنه يجب أن يكون هناك تركيزين. الأول هو التركيز المؤسساتي. لا يمكن لأي بلد أن يعمل بدون مؤسسات قوية ورصينة، والتي هي تنبع من الشعب، والتي تتبع القوانين وتحاسب الجميع. والنقطة الثانية هي العودة إلى الدستور. يجب أن يتم تنفيذ الدستور بأتم وجه من أجل أن يقدم القاعدة الشرعية إلى العراق. وإنما لدينا على سبيل المثال في العراق هنالك إلى حد الآن اعتماد على تشريعات من زمن صدام حسين. وأيضا نحن في الخارج نريد أن نقر بأننا لم نفهم دائما كيفية التحاور والتواصل مع العراقيين. يجب أن نفهم أننا نعمل مع مجتمع مصدوم تعرض لصدمات لقرون متعددة بسبب التدخلات الخارجية والقوى الخارجية، وأن هذا المجتمع لديه آلياته الخاصة في التوصل إلى اتفاقيات، والتي هذه الآليات يجب أن نحترمها ونعمل معها. شكرا جزيلا رائد ومن ثم إيلين. الجيد من عندما يكون لديك تنوع ثقافي سوف تحصل على إجابات متعددة ومختلفة. أنا تابعت المؤسسات والصناعة في العراق عن كثب، وأحد الأمور التي أرى أن يجب أن يقوم بها العراق هو أن أخذنا مثال صناعة النفط. هنالك العديد من الشركات التي تصطف من أجل انفاق عشرات ومئات الملايين في هذا البلد، وهذا ما رأيناه خلال الألفينات كلها وحتى إلى 2010. لكن ما قام به العراق مع شركات النفط واستثمار النفط هو لم يكن ناجحا للغاية بالقيام بدور الشريك مع بيئة الاستثمار. ولكن أعتقد بأنه يجب أن يكون هنالك السعة للتعاون أكثر مع الاستثمار وتطوير البنى التحتية وتطوير خطط الاستثمار أكثر. أو على سبيل المثال التشارك مع هذه الشركات للنفط، وهذا لا يحدث. من نظرة خارجية أنا أرى
أن المستثمرين يريدون الثقة والتأمينات والضمانات بأن يحصلون على إيرادات مقابل هذه الاستثمارات، وهنا يدخل دور القانون، ولطالما يكون هنالك فساد فلن يحصل هذا. وهنا أقول بأن التحول في مجال الطاقة والمناخ يختلفان كثيرا على سبيل المثال في أوروبا وأمريكا عما هو الوضع هنا في العراق. وإن أردنا أن نتحدث مع العراق حول التحول بالطاقة والمناخ يجب أن يكون بحسب الشروط العراقية، لأن هنالك جزئين من التحدث عن الطاقة. لدينا التكيف مع المناخ والذي هو يركز عليه الغرب كثيرا، والذي هو تقليل الانبعاثات، لأن هذا يوصل إلى حالة اقتصادية يمكن أن تقوم آنذاك بها بتسويات وتبدأ بالتحول بالطاقة، والذي يعود بمنافع صناعية. ما تقوم به أوروبا وأمريكا هو استخدام التحول الأخضر من أجل حماية النظام الصناعي. إذن عندما يتعلق الأمر بتحويل الطاقة وما هو مهم هنا في العراق، وهنالك أمامي 2 من الحضور الذي يتحدث عن هذا الأمر الذي هو التكيف مع المناخ، لأن هذا البلد يقوم بإنتاج أقل من نصف الانبعاثات التي هي موجودة في العالم بأكمله. إذن ما يجب أن يقوم به البلد هو التكيف مع المناخ والحصول على الدعم الدولي للتعامل معها، لأنه الحديث الذي يجب أن نقوم به هو ليس الحديث عن هل يجب أن يكون لدينا كربون أم لا انبعاثات من الكربون. ليس هذا الحديث هنا في هذا البلد، وإنما الحديث عن الانبعاثات يختلف من بلد إلى آخر، وبناء على اقتصاداتهم وتطورهم الاقتصادي، وبناء على التأثير. على سبيل المثال هنا لدينا تجفيف الأنهار، عملية صيد الأسماك تقل كثيرا، الشح بالمياه. هذه هي التأثيرات التي أدت من التغيير المناخي، وهذه هي الأمور الموجودة هنا. إذن يجب التعامل مع الأمور الأكثر تأثرا في العراق. ممتاز للغاية، وهذا يذكرنا دائما بأنه يجب أن نتعاون ونتواصل دائما من أجل النظر إلى قدراتنا وشراكاتنا. ألينا أرى أنك تريد أن تعلقي. أعتقد أن رشا تؤمن بقوة بأنه ليس هنالك نظام دولي بدون الاستقرار في هذه المنطقة. على سبيل المثال في 2014 روسيا ساهمت، لربما ليس كثيرا لكن بسرعة ساهمت بدعم بغداد في الدعم ضد داعش، وهكذا نوع من التعاون لا يزال يتطور، وأن روسيا تدعم بقوة مبادرات بغداد ودور العراق كوسيط في هذه المنطقة. وروسيا تدعم كثيرا الآن جهود الصين تجاه السعودية وإيران، وموسكو أيضا تفهم بأنه ليس هنالك حلول عسكرية تناسب الأزمات في هذه المنطقة. وروسيا أيضا تدعم إعادة سوريا إلى الجمعية العربية كعضو فاعل في هذه المنظمة. وروسيا تعمل الآن على تحسين العلاقات بين تركيا وسوريا، وأنا متأكدة بأن أيضا أنه في مصلحة العراق وفي مصلحة المنطقة بأن تكون كل جهود الدولة العراقية مدعومة بقوة من قبل روسيا. شكرا إلينا. لدينا سؤال من الحضور ولدينا 8 دقائق متبقية. وبمناسبة سوف أحاول أن أبقى الأسئلة ضمن الموضوع. هذا السؤال لا أعتقد أن تم الإجابة عليه أو لا، لكن هو إلى مس لندي: هل ترى أن العراق جاهز إلى التحول الأخضر والاقتصاد المتداول؟ وما سمعناه من السيد رائد القادري
هنالك سؤال: هل تفهم حكومة السويد ماهية العراق وطبيعة العراق، وتقوم السويد بأخذ هذا بنظر الاعتبار بالتعامل مع بلدان مثل العراق؟ ونعلم بالتأكيد أنت كمنصبك لوزير للخارجية عملت في العديد من البلدان وليس فقط في السويد. أنا استمعت إلى ما تفضل الزملاء به، ونعم بالتأكيد نحن لا نستطيع أن نحصل بكل بساطة على الطاقة الأحفورية ونتخلص منها بكل بساطة، وإنما يجب أن يكون هنالك النفط والغاز. عندما يكون لديك بلد معتمد على النفط بالكامل لا تستطيع أن تتخلص منه بكل بساطة. والولايات المتحدة الآن إلى حد الآن بعد أصبحوا من أكبر المنتجين للوقود والنفط، من كان يصدق هذا قبل 20 سنة. والصين والهند أصبحوا أكبر مستوردين للغاز والنفط، ولكن هذه الموارد هي منتهية ولن تبقى للأبد. على سبيل المثال بالنظر إلى 30 سنة، عندما أتحدث من 2003 إلى حد الآن تغير وضع النفط، ومن 2003 إلى حد الآن لم يكن بالوقت الطويل. إذن الأمور تتغير بالسرعة بالنسبة إلى النفط والطاقة، ونرى العديد من البلدان بدأت بالتحول أساسا، وبعض البلدان لم تبدأ بالتحول. ولكن أرى المستقبل هو يعتمد على هذا الأمر. كنت في جنوب أفريقيا في شهر 12 وتحدثنا عن هذه التغيرات، وفي جنوب أفريقيا لديهم مشكلة بالشحة في الطاقة، مشاكل كبرى بالشحة في الطاقة، وهم يحاولون الآن أن يقومون بالانتقال، ولكن ما زالوا يقولون أنه يجب أن نعود إلى الفحم. لكن لن تكون هنالك إمكانية لدعمهم في جنوب أفريقيا اقتصاديا أو بالابتكارات أو بالاستثمار، لأنه العالم الغربي الذي لديه استثمارات في جنوب أفريقيا لن يتبع هذه الحلول. إذن هذه الحلول هي فقط نعتبرها قصيرة الأمد، عندما يتم القول بأنها نحتاج إلى اعتماد على الوقود الأحفوري. نعم، هذه المسألة أيضا نراها في أوروبا. هذه المشكلة أوروبا، لأن أوروبا تعرضت إلى آثار كبيرة من الحرب بين روسيا وأوكرانيا، ومن الجيد أن كان هنالك شتاء خفيف حيث تم التكيف مع الأمر بسبب هذا الشتاء الخفيف في أوروبا، حيث العام الماضي كانت هناك مخاوف كبرى بأنه سوف يحصل شحة كبيرة في أوروبا، وأنه يجب على أوروبا أن ترتفع فيها الأسعار أكثر بالنسبة للوقود، وهذا يجعل جدا من الصعب على الدول في أوروبا أن تشتري الغاز والوقود، وهذا كله ارتبط بالغزو الروسي لأوكرانيا. إذن هذه الأمور مترابطة. إذن يجب أن يكون لدينا استشراف للمستقبل بالتأكيد بالاستقلالية وتنويع الاقتصاد. أما بالنسبة للتحول الأخضر أو التحول نحو الطاقة النظيفة، إذن يجب أن يتم تقليل الاعتمادية على الهيدروكربون. إذن سوف تكون هذه انتقالة صعبة للغاية، ولكن لا أريد أن أتحدث كثيرا. لدينا سؤال من عمر شيخ، من الجيد أن نراك معنا من جديد، ويقول سؤاله: بتحول الإدارة أو الحكومة في إيران ما سوف تكون العواقب على العراق؟ أستاذ رائد، أنا أعلم أنك سوف تكون مستعدا. أن تغير الحكم كما رأينا خلال 20 سنوات الماضية يبدو جيدا جدا على الورق، لكن فوضوي في الواقع. عندما ننظر إلى تأثيرات تغير الحكم في إيران على العراق، هذا هو سؤال يرتبط بنوع التغير في إيران، ومن ثم النظر إلى هل هذا التغير سوف يؤدي إلى حكم أكثر استقرارا، أو هل سوف يكون التغير إلى نظام يوازن نفسه، أو هل سوف يكون التغير في النظام معاصر أكثر للنظام الحالي.
هذه الأسئلة يجب النظر إليها. وبالمناسبة هذه نظرة خارجية أنا أقولها، بأن التغير في الحكم في الإيران سوف تقوم بتحويلات للشرق الأوسط أو للعراق، فهذا أمر يعتمد على التاريخ ونعرف التاريخ. هناك بعض النقاط التي نتحدث عنها، على سبيل المثال النظام الجديد واهتماماته بالطاقة النووية، وأيضا هومز في القرون الماضية تحدث عن هذه الأمور وتأثيرات التغيرات في النظام. على سبيل المثال الحرب الأهلية، نحن في أمريكا نتخذ بعض من القرارات التي هي مشابهة. على سبيل المثال الرئيس أوباما قام بقرار في ليبيا، قرار اتخذه نفس القرار الذي قام به الرئيس بوش في العراق، والذي هو خطأ، وهذا بالتأكيد تصرف الذي هو يعتبر على سبيل المثال صعب، ولكن هذه أمور تعلمناها من تاريخنا. كان هنالك سؤال هو كيف يحدث تغيير الحكم؟ على سبيل المثال قد يكون تغيير الحكم من الأعلى للأسفل أو من الأسفل للأعلى، وهذا يؤثر على شكل الحكم عندما يتغير. وأيضا يمكن أن نطرح أطروحة بأن تغيير الحكم قد يخلق الفوضى والعنف أو لا استثمار، قد تكون الانتقال بالحكم صعب للغاية كما رأينا هنا على سبيل المثال في العراق. وهل الوضع الحالي يسمح بتغيير الحكم أو لا؟ على سبيل المثال هل لدينا على سبيل المثال بعض المجاميع التي سوف تثور ضد هذا الحكم الجديد؟ وبالتأكيد العراق يريد أن يكون له مجاميع أن تكون هي بالتأكيد تخضع إلى الدولة. أيضا كان لدينا أحد سؤال من الأسئلة من أبو السيد إبراهيم أحمد تخص الطاقة النظيفة، ولدينا أيضا سؤال من الدكتور علي صباح الذي يسأل كيف يقيم المجتمع الدولي الوضع العراقي في ضوء حكومة كانوا يتخوفون من التعامل معها، بالعلم أن هذه الحكومة أتت من 20 سنة من التأثيرات الخارجية. إذن هذه الحكومة يقول أن هذه الحكومة هي خارجة من تأثيرات أجنبية لمدى 20 سنة. إذن لماذا المجتمع الدولي هو متردد في التعامل معها حاليا؟ دعوني أبدأ بالقول بأن على مدى 20 سنة الماضية منذ انتهاء حكم صدام حسين، العراق بجميع الأخطاء التي حصلت في التشريعات أو بقوانين الانتخابات أو السياسات الطائفية، تمكن العراق بتغيير الحكومات على نحو سلمي. واعذروني على قول هذا بالنسبة للجميع على قول هذا، لكن جميع رؤساء الوزراء السابقين والوزراء لا يزول على قيد الحياة وهم جالسين في هذه الغرفة. نعم بعض التغير الذي حدث هو فوضوي، لكن كان دائما التغير يعتمد على رجل واحد والذي هو يقوم بتحديد هذه الأمور. ولدينا أتت أو عفوا آنذاك في الزمن الماضي كان الحياة والموت يعتمد على رجل واحد، ولكن بعد 2003 أتت الأحزاب المختلفة السياسية وبدأ تناقل السلطة. لكن هذا لا يعني ليس هنالك بالتأكيد تحديات، هنالك تحديات، والوضع يحتاج إلى أن يتطور باستمرار من أجل أن يلاقي احتياجات الناس وأن يكون عاملا وفاعلا أكثر. أنا شخصيا أرى وأعتقد بأن من المحرج، إن كان بإمكان استخدام هذه الكلمة، من المحرج أن يكون هناك بلد غني بمستوى العراق نرى فيه فرق كبير في المعيشة بين المحافظات المختلفة، البصرة، أربيل، السليمانية، ذي قار، حيث ليس هنالك أي عذر لأي حكومة بأن لا تركز على بناء البنى التحتية، الجامعات، النظام الصحي، الطرق، وهنالك أموال كافية لهذا الأمر. ولكن المشكلة هي أن بالتركيز على الديمقراطية وتناقل السلطة خسرنا بعض التركيز على بناء مؤسسات في العراق التي تحافظ على الدولة، وهنا يجب أن يعود سابقا بهذا التركيز ونبقيه من أجل أن يكون هنالك أساس جيد للنجاح.
للبلد. ولننسى المنطقة. الآن أتحدث فقط عن العراق، لأن هذه مسؤولية القادة العراقيين. أعتقد عندما تحدثت عن أهمية المؤسسات وبناء المؤسسات هذا مهم للغاية، لأن عندما تحدثت مع رعد ودوج في الحضور تحدثنا أنه بعد 2003 لم تكن هنالك مؤسسات من الممكن أن تحافظ على نظام جديد ويجب أن يتم إعادة بنائها، ولكن هذه عملية طويلة الأمد وصعبة. ونحن، وعندما أقول نحن لا أعني أنا، لكن العراق لا يزال في مرحلة القيام بهذا. ولكن بالتأكيد من المهم جدا أن نقول من هو المسؤول عن بناء هذه المؤسسات والقدرات، لأن هنالك بلدان نعتبرها مسؤولة عما حدث في العراق، ولكن لا يقومون بشيء ما، أو لا يقومون بما هو كافي لحل المشاكل التي خلقت بسبب سياساتها. هذا بالتأكيد نقاش كبير ومطول، وبالتأكيد يخص الغزو الأمريكي وما حدث، وقد نختلف به أو نتفق به على بعض النقاط، لكن يجب أن أقول أيضا أنه بعض الأبحاث لهيومن رايتس واتش أظهرت بالتأكيد ما قام به النظام السابق، والعراقيين يعرفون ما قام به النظام السابق. وأنا شخصيا في 1889 كانت هناك بعض الأبحاث، إن سألتموني من كان أفضل الآن أو قبل 2003 بالتأكيد لدي إجابتي عن الوضع على هذا الأمر. أريد فقط أن أجيب وأقول بالنسبة إلى لماذا الحكومات أو المجتمع الدولي ليس متعاون جيدا مع العراق، لكن لا أقول أن الحكومات مترددة في التعامل مع حكومة العراق، لكن أقول أنني أنا ونظيري كان لدينا العديد من النقاشات على مسائل مختلفة، لكن نسبيا نعتبر العراق بلد سلمي أكثر، حيث حصل هناك تناقل السلطة، لدينا رئيس وزراء موجود، وأيضا موضوع داعش قل كثيرا. إذن هذا يجعل الحاجة الملحة أن هنالك حاجة ملحة لأن تكون هناك علاقة جيدة، لكن ليس بنفس المستوى من الدعم، وإنما نتباحث ما هي المسائل التي يجب أن نتعاون عليها. يجب أن نتعاون على العلاقات الثنائية، يجب أن نتعاون على التعاون في المسائل أكثر إلحاحا التي هي حاليا التحول، الطاقة النظيفة والمناخ. ونعم هذا ما نقوم به، وهذا على أهم الأولويات. على سبيل المثال لا نستطيع أن نتحدث بأي حديث بل ولا نقوم بذكر هذه الأمور. وأيضا لدينا التطور الاقتصادي، والجميع يتحدث عن التطور الاقتصادي، وبالتطور الاقتصادي يجب على العراق أن يتخلص من الفساد، وأيضا يجب أن يكون هنالك نظام أو سيادة لإنفاذ القانون أكثر. وسمعنا بالتأكيد العديد من الشهود التي تقول صعوبة الحصول على الرخصة لإنشاء شركة في سليمانية على سبيل المثال أو في أربيل. وبالتأكيد إن أردتم فرص اقتصادية أكثر، استثمار أكثر، يجب التخلص من هذه المصاعب في استحصال الرخص. إذن الأمر ليس بالتردد، وإنما هو مصالح مشتركة، وإن لم يكن لدينا مصالح مشتركة يجب أن نبنيها. إذن تم إخباري بأن نختتم، إذن يجب أن نتحدث باستراحة الشاي لاحقا. سعاداتكم، شكرا جزيلا على استماعكم. أرى بأن هذه المحادثة كانت مهمة للغاية، وأريد أن أشكر جميع أعضاء الجلسة على الانضمام في هذا اليوم، وأشكر الجميع على استماعكم، وأرى أن المحادثات كانت رائعة وسوف نستمر بها في الأروقة. استمتعوا ببقية المؤتمر. رجاء اجلسوا في مقاعدكم، سوف تبدأ الجلسة التالية ضمن دقائق. سوف تكون هذه آخر جلسة قبل استراحة الغداء.
from the next presenter. All right. Perfect. We will begin There's no... Hello? We will begin the next session shortly. Esteemed guests, please make your way back to your seats. We will begin the next session in just a few minutes. Please take your seats. We'll start our session now. هاي بنات لبنان هي مالتز بنات اما هي او افضل بجي يشكلوا حسيك Please take your seats. We will start our next session in 1 minute. No, they're really not behaving, are they? Okay, we're going to start the next session.
in less than 1 minute. Please take your seats. Please take your seats. This is the final session before lunch. We ask that you kindly take your seats. We are going to start. Ladies and gentlemen, please take your seats. We are going to start shortly. Thank you for cooperating and taking your seats. Ladies and gentlemen, we're going to start our session. سادتي يرجى الالتزام بالمقاعد من أجل بدء الجلسة الثانية لهذه اليوم. أخذوا مقاعدكم حتى نبدأ بالجلسة القادمة. كاكا جميل تقدر تنصي شوية؟ كاكا جميل تقدر تنصي شوية؟ هذا تقدر تنصي شوية؟ شوية نصي. لا شكرا جزيلا. نتشرف أن نكون هنا مع السيد المستشار الخاص للرئيس ومدير الأقدم للشرق الأوسط والمستشار الخاص للرئيس الأمريكي السيد تيري وولف. كاكا جميل شوي نصي شوي. خل تحكي حتى أقول لك. أهلا وسعدتم مساء جميعا. أنا أتشرف أن أكون هنا اليوم وأريد أن أشكر السيد برهم صالح وكل السادة القادة العراقيين الكبار الموجودين هنا. أريد أن أشكر أيضا كل الأكاديميين السادة الأكاديميين هنا وكل منظمين هذا الحفل وكذلك الطلاب وكل المتابعين للشيء العراقي. لدي حب خاص لهذا البلد. أنا كنت متضمنا مع هذا البلد متعشقا معه من سنة 2003 وكنت سعيدا لرؤية رئيس الوزراء العراقي للمستقبل. هناك الكثير من الأوجه المألوفة لي وكذلك أوجه جديدة هنا لا أتحدث معهم في هذين اليومين. شرف أن أكون معكم هذا اليوم والتركيز هنا أن نتحدث عن مستقبل هذه البلاد وأنتم الناس الذين سوف تحددون مسار العراق القادم وكذلك مسار البلاد على مستوى العالمي. وهناك متحدثين مختلفين يناقشون الوضع العراقي وتحدثوا عن العراق. أنا أريد أن نتحدث عن علاقات الولايات المتحدة الأمريكية مع العراق والمقاربة والتعهدات والرؤية الخاصة بالمستقبل. أنصت إلى جميع الكلمات الافتتاحية لهذا المؤتمر وأريد هنا أنا أشيد أتحدث هنا فيما يتعلق في العراق. إذا لم أقوم بعملي بشكل جيد فأننا سنضيع الكثير من الفرص في العراق. أنا مسؤول أمريكي هنا لأتحدث عن دوري كمسؤول أمريكي فيما يخص الوضع العراقي. أريد أن أتحدث عن تعهداتنا. أنا من 2014 وحتى قبل ذلك كان لدينا دور هنا وأجبنا بالكثير عن الأسئلة الخاصة بأسئلة حول دور العراق. أنا أريد أن نكون نحن لازلنا متعهدين. سأجعلها واضحا بأن الولايات المتحدة متعهدة بالبقاء في المنطقة
أي أسئلة لأي أجوبة لأسئلتكم سوف أكون هنا دائما. بأن أريد أن أقول بأن متعهدة بالالتزام بالعراق وإلى المنطقة. أنا لذلك لا أريد أي قلق أن يثار حول مستقبل الولايات المتحدة الأمريكية في العراق، فنحن ملتزمون ومتعهدون هنا. وعندما نشكل هذا التعهد وهذه العلاقة مع العراق، وهي علاقة استراتيجية وقوية وهي تركز على المستقبل، وواحدة من الثيمات أو الخلفيات الرئيسية في ما حدث في العراق هي بناء من عام 2003 هو بناء استراتيجية وشراكة، وقد تقدمت علاقتنا في عدة مراحل مع الولايات المتحدة الأمريكية، وأنا كنت جزء مع هذه العلاقة مشرفا ومنفذا، وكذلك كنت مع منفذي البحرية الأمريكية العراقية البحرية العراقية، وكذلك عملت في بغداد وفي الأنبار كسلا، وأنا ندعم الضباط والقادة العراقيين في الميدان العسكري، وأنا هنا لنقيم قوة القوى الأمنية العراقية وجاهزيتها لتحرير الموصل. آنذاك أيضا كنت هنا لهذا الأمر، وأنا كنت ملهما بالأداء العراقي والتصرف العراقي في البيشمركة والقوى الأمنية العراقية الذي قدموا عملا رائعا لتحقيق الأمن والاستقرار في العراق. وأنا أنظر الوضع إلى تحديات تبدو مختلفة اليوم. الأمن جيد الآن في العراق، وأقولها مرة أخرى، الأمن جيدا الآن في العراق، والكثير من الأمور خرجت عن السيطرة سابقا ولكن اليوم لا. ولكن هناك العديد من التحديات في العراق هنا، ونحن نأمل أن نضمن بأن يكون للعراق اقتصادا قوي، وأن يكون هنالك قطاع خاص يوفر الوظائف للأجيال القادمة، وأن يتعامل العراق مع كل تحديات المناخ وقلة المياه. وعلاقتنا مع العراق هي تتعدى موضوعات الأمن. كانت لدينا العديد من القضايا المشتركة فيما يخص الطاقة، وكذلك فيما يخص الأمن سابقا. اليوم الأمن جيد كما قلنا. الحكومة العراقية يجب أن تحقق نتائجا للشعب العراقي وللأجيال القادمة، وهذا هو التحدي الحالي بالنسبة له. كما قلت نحن متعهدين لمساعدة العراق في كل هذه القضايا، ونحن متفائلين حول ما يحمله المستقبل. وهذه المقاربة ليست اعتباطية حقيقة، ولكن هناك الكثير من الوثائق تتحدث عن هذه المقاربات، وكان هناك عدم فهم أو سوء فهم كيف تعمل هذه المقاربة. هناك إطار استراتيجية للعمل في العراق، وهي تتكون من 8 أوراق. لا أعتقد أن الكثير منكم قد قرأها هذه. إذا كنت أعطيكم واجب تذهب تحصل على هذه الوثيقة تحملها، وقد وضعها على الويب سايت ووضعناها على الموقع الإلكتروني، وهي وثيقة متكونة من 8 صفحات، وتقول تم إنهائها في 2008 مع دبلوماسيين عالي المستوى، وتم مواقعتها ما بين الولايات المتحدة والحكومة العراقية آنذاك. وهذه الوثيقة تتحدث عن علاقتنا وبالاعتماد على المصالح المشتركة بين العراق وأمريكا، وكذلك حول الأمن والاستقرار، وكذلك التعهد لمشاركة الأهداف وكل العلاقات الثقافية والتجارية والاقتصادية. وإذن هي تحدثت، كانت هنالك فقط فقرة واحدة صغيرة تتحدث عن الأمن في هذه صفحة 8. في الإطار في الاستراتيجية الإطارية تحدث عن التعاون الدبلوماسي والثقافي والسياسي، وفيما يخص الطاقة، وكل الأشياء التي نتحدث عنها اليوم
هي علاقة ذات درجة 360. وعندما كتبت هذه المقاربة هي توضح رؤية بعيدة الأمد في العراق وفي المنطقة، وعلاقة أمريكا مع العراق والمنطقة على المستوى البعيد وعلى مستوى توفير العلاقات المستقرة واستقرارية العراق وكذلك الشرق الأوسط. وكذلك في إدارة بايدن نحن ركزنا عن هذه الاستراتيجية وعن هذه العلاقة وكذلك عن القضايا ذات العلاقة المتبادلة ما بين البلدين. وخلال الأسابيع الماضية فإن السيد ميليكان الوزير استضاف لجنة مجلس للتنسيق في هذا الوقت، وكنا نركز فيه على التعاون الاقتصادي في مختلف على كذلك التغيير المناخي. وكذا هنالك وفدا عراقيا وكذلك من قبل مجلس الوزراء ومن قبل السيد وزير الموارد المائية، كنا وتم التوقيع على مشاركة. دعني أتحدث لكم عن بعض عن المعاني هذه. ناقشنا المشاكل والتي تواجه العراق وبناء السلطة للدفاع وحماية هذا النظام وكذلك محاربة الفساد. لا نذهب في مزيد من التفاصيل هنا. تحدث السيد روبرت الكثير وسوف يتحدث الكثير عن هذا في الغد. النقطة الثانية كان هنالك مناقشات حول العراق وحول مجال الطاقة وكيفية زيادة الإمكانيات الاقتصادية للبلاد وكذلك أفضل الخدمات للشعب العراقي، وهذا ما كان عليه الاجتماع السابق. وكانت هنالك زيارات للولايات المتحدة من قبل العراق، وكانت زيارات تاريخية، وتحدثنا عن المجال الطاقة وكذلك عن إمكانيات أو عن ليس فقط عن الكهرباء ولكن عن الاحتياجات العامة لهذا البلاد وعملية التحول في الطاقة إلى الطاقة النظيفة. كان هو أحد محاور الحديث الرئيسية وتوفير الأعمال كذلك من أجل أيضا الحصول على القناعة الشخصية من قبل المجتمع العراقي بالحكومة العراقية وبالعراق، ونحاول أن ندفع الجهود نحو الأمام ونعجلها. وفي مجال الطاقة الكهربائية وتوزيع الطاقة الكهربائية على الشعب العراقي نحن متعهدين للدفاع والوقوف بجانب الشعب العراقي في مجال الكهرباء وكذلك في مشاريع الربط داخل العراق، وهذا ما ناقشناه مع الأردن والسعودية العربية. وآخرا تم التركيز على موضوع المناخ في العراق والتحديات المصاحبة له. وكما العراق واحد من المناطق الهشة والمعرضة والمتأثرة بعنف في المناخ والتغيرات المناخي، وكنا اعترفنا بالعواقب الوخيمة لتغيرات المناخ، واعترفنا أيضا بالحاجة إلى عملية الانتقالية في العراق في مجال الطاقة. وقبل قد نكون سمعنا عقيدة بايدن في الشرق الأوسط، فأنه في إدارة بايدن في هذه المبادئ فيما يخص العراق نحن نبني علاقات وشراكات عميقة مع العراق، وليس في مجال الأمن فحسب. والسياسة الخاصة بالشرق الأوسط واضحة وأنها مرنة وبراغماتية وواقعية، وهي حافلة بالمعاني الهامة وعلى الأهداف التي يجب أن إنجازها سوية. في مقالة بايدن في GCC في الأردن، هذا كان في جدة،
في استراتيجية الأمن الوطني بإمكانكم أن تذهبوا وتقرؤونها. هي عبارة عن ورقتين تخصان الأمن في العراق، وكذلك عن بناء العلاقات ودعم الدبلوماسية في العراق وتخفيض الضغط وكل الصراعات الموجودة في العراق مع عملية مستدامة للاقتصاد العراقي. الإطار يتحدث عن 5 مبادئ رئيسية، وهي هي عملية الاشتراك والتعشيق مع الشرق الأوسط في عملية الإصلاح، وهذا هو الأول، هي شراكة. المبدأ الأول هو الشراكة. نحن قلنا عملية تقوية ودعم الشراكة مع البلدان التي تحتاج إلى روابط دولية والوقوف ضد التهديدات الخارجية. هي عملية الولايات المتحدة لن تسمح للأجانب أو القوى الأجنبية بتهديد الشرق الأوسط وتهديد الدول هنا، ولن نسمح للبلدان أن تهيمن على بلدان أخرى أو بأن يقوموا ببناء قوى عسكرية لهم في داخل الشرق الأوسط أو يشكلوا تهديد. والثاني هي الدبلوماسية. المبدأ الثاني الدبلوماسية، ليس نهدف فقط على تحقيق الاستقرار، ولكننا نخفض التوترات أيضا وإيقاف الصراعات عبر الدبلوماسية. والرابع هو عملية التكامل، لأن العلاقات تحدثنا فيها كثيرا بأن يكون هناك علاقات اقتصادية وأمنية واحترام استقلالية البلدان هي واحدة من القرارات المهمة. وآخرا هي القيم. في الولايات المتحدة دائما ندعم حقوق الإنسان، إذن هذه هي مبادئ الخمسة: الشراكة والدبلوماسية والتكامل والقيم، وهذا ما نؤمن به وهذا ما نحاول أن نصدره، وهذه هي المحصلات التي نرجو أن نحقق من خلال هذه الأمثلة. تتحدث عن المشاكل التي تواجه العراق في المنطقة الكردية وفي باقي مناطق العراق، وكل الأفكار التي تم مناقشتها بهذا الخصوص. لقد رأيت التغير يحصل في العراق خلال 20 سنة، كيف يعمل مع الانتقال، وقد رأيت الرؤية الخاصة بالقادة وحاجيات العراق خلال هذه 20 عام الماضية، وكيف يتعامل معها قادة العراق. موقعكم ووضعكم في العراق هو واحدة من أولوياتنا، وأنا متأمل بأنه سيتمكن العراقيون من حل كل التحديات الخاصة، وأن نعمل سوية من أجل مساعدة العراق. وأنا سعيد لوجودي هنا معكم اليوم. إذا نتحدث إلى المحادثات والأسئلة مع السيد تير. السيد مينا العريفي من الناشونال، من الوطني، لتكون مقررة لهذه الجلسة. كل الحديث عن الديمقراطية وعن الدكتاتور. أنا أهلا بالسيد تيرفي، شكرا جزيلا. أنا لدي عدة أسئلة لكم، وسوف أكون أنا سعيدة لاستماع كل نصائحكم، وإذا كنت تريد أن تصف الوقت العصيب وعن الوقت والمعقد، كيف تصف العراق اليوم، ونأخذين بنظر على اعتبار العلاقات ما بين العراق أنا أصف العراق أن هناك الكثير من التركيز عندما نتحدث خلال 20 سنة الماضية. أنا سعيد أن أشرف على هذه العلاقات الآن أو بعد الغداء،
حول مستقبل العراق، حول عراق مستقر وآمن ويخلق الفرص ويقف بوجه التحديات الاقتصادية. واحدة من القضايا التي تحدث عليها رئيس الوزراء هي التغيير المناخي، ويجب أن يحدد جزء من الميزانية للتصدي لها. في 2003 كان يتحدث جورج بوش عن كان هنالك بعد الرئيس كانت هناك حديث لسيد جورج بوش عن العلاقات وعن مسيرة. أعتقد أن المسيرة اللي تحدث عنها سيد بوش آنذاك فقد اتخذت مسارات أخرى وأهداف أخرى. وفي بغداد أنا أتذكر ذلك جيدا، وذلك الموقف حين يقول فإن الكثير هنا يجب عمله في العراق، ولكنني أقبل الحقيقة بأن هو يقوم بإدلاء بالتصريح من أجل إرسالها إلى الدول. يجب أن كيف ينتقل العراق من هذه المرحلة إلى مرحلة. وتحدث سيد الرئيس الوزراء العراقي عن التحديات وعن الموضع خلال هذه الأشهر القادمة، وتوقعاتنا حول العراق حول عمل القادة يجب أن يصلوا إلى فإن المهام من الأولوية الأولى هي توفير الوظائف للشعب العراقي وتوفير كل متطلبات الشعب. كيف نقوم بدعم عملية التحول في مجال الطاقة. السؤال الأخير حول الأجندة الخاصة برئيس الوزراء ومستقبل العراق، كيف تساعده الولايات المتحدة الأمريكية. أردت أن أسألك أيضا عن هل تعتقد لا يوجد انعكاس واضح عن طبيعة؟ أعتقد أن هناك انعكاس كبير لما يحدث في العراق في داخل أروقة الدبلوماسية الأمريكية، وهناك الكثير من الحديث كيف ننظر إلى العراق وعن التحديات التي تمر فيه وفي المنطقة. وعندما أذهب أنظر إلى المنطقة قبل 10 سنوات أو عندما بدأت داعش بأعماله الإجرامية، ننظر الآن بوجهة نظر مختلفة. بإمكاننا أن نرى ونشاهد الحملة التي أقيمت لمقاومة داعش ومحاربة داعش والجهود المتضاربة قد عكست الكثير حول طبيعة العراق وطبيعة العراقيين في التصدي والمواجهة. وما رأيناه كان هنالك عدو واحد للعراق، وكانت هناك متطلبات متنوعة وعدة وجهات نظر في الداخل الأمريكي لمساعدة القوى الأمنية العراقية للتعامل مع داعش. وهناك يختلف عن ما كان في 2003، لذلك تغيرنا طبعا. هذا تغيرنا عن 2003 وعن 2014 عن الآن، وهنالك دبلوماسية متطورة وحسب الحاجة تتغير. وأنا أعتقد أيضا مع هناك مختلف المواقع والظروف وهناك مختلف الآراء للوقوف بوجه هذه التحديات. ففي نفس الوقت أعتقد بأن الكثير نحتاج إليه حول عندما تحدثت عن العقيدة التي يؤمن بها الرئيس بايدن هي ترسم خطط لمواجهة التحديات. إذا نتحدث عن الدفاع والأمن وعملية التحول في داخل العراق. نحن هنا طموحين أن نحقق هذه الأجندة، وقلنا بدون الأمن والاستقرار لا يمكن للعراق أن يتقدم، وأن الجميع نفهم قضايا الاقتصاد والتغير المناخ والأمن. في بلد قد يكون معرض دائما لمشاكل الأمن.
أنت خدمت 3 مرات في العراق، وكان هنالك مختلف التحديات الأمنية. كيف تقيم الوضع الأمني؟ أنه مستقر بشكل كامل في العراق، والجاهزية على الرغم من أن داعش لم تذهب حتى الآن بشكل كامل، ولكن التقارير التي تم إعدادها في 6 أشهر الماضية نحن نرى بأن العراق مستقر، وأن ما بين هناك عدة آلاف مقاتلين لداعش فروا إلى سوريا. وأنا أرى بأن الشيء المهم هنا بشكل كبير بأن القوى الأمنية العراقية لديها الإمكانية والقدرة لمواجهة داعش وإيقافه، والتحالف الدولي والأمريكي هو بشيء بسيط في بعض الحالات نقوم بتوفير الدعم، ولكن القوى الأمنية العراقية هم يضغطون كثيرا على داعش. واحد من مصادر القلق في العراق بأن هناك موجة جديدة من التطرف قد تنشأ من قبل عوائل آيسيس أو الموجودين. العراق يأخذ عبئا كبيرا في هذا البلد، ولديه وقت طويل للمضي في هذا الاختصاص. ما هي المسؤوليات باقي البلدان في هذا هناك مشكلتين، مشكلة أو حول 10,000 معتقل آيسيس الذين يعتبرون متطرفين وقاتلوا مع سوريا الديمقراطية ومحتجزين أيضا في السجون، وهذه واحدة من المشكلة. المشكلة الثانية هي المهجرين، الأطفال والنساء والموجودين في المخيمات، وحولهم 50,000 تبلغ أعدادهم، وهنالك وإذا نب إلى 20 أو 50,000 أو 10,000 في سوريا في باقي البلدان. هذه واحدة من المشاكل الصعبة التعامل معها، وعملية استضافتهم أيضا. المشكلة العراقية دائما صعبة، لأنه يجب على العراق إعادة هذه العوائل العراقية وعلى العراق أن يحل هذه المشكلة، وأن يجد كيف يضعهم في داخل المجتمعات ويعودهم بأنه هناك نساء وأطفال وبعضهم طبعا دافع عن داعش من ضمن هذه العوائل. هل فقط نعطيهم إلى نظام الأسد أم نعيدهم إلى منازلهم؟ فهي واحدة، هي مشكلة معقدة حقيقة، ولكن لا يمكننا أن نقول بأن الحل كذا كذا. وبهذه السؤال يجب نحن نعمل على هذا الموضوع حاليا الآن، ومن سنة 2017 و2018 ولدينا بعض قصص النجاح في هذا الاختصاص وفي هذا الخصوص، ولكن الكثير من المشاكل يجب أن تحل. وواحدة من مصادر الاستقرار في العراق هي الميليشيات. ما هو تقييمك في الميليشيات الموجودة في العراق، وهل يمثلوا تهديدا؟ أعتقد تحدث السيد رئيس الوزراء وكيفية التعامل معها، ويجب أن تكون العراق مسؤولة، حكومة العراق مسؤولة كما قال السيد رئيس الوزراء العراقي. وعندما سئل الوزير قبل أسابيع عن هذا الموضوع، تحدث مع وزير الدفاع عن هذا الموضوع بأنها هي واحدة، بأن القوات الأمريكية والتحالف وبعثة الناتو في العراق تعرضوا أيضا لهجمات إذا نتحدث عن الدعم فهنالك قوات. هل هنالك طريقة لأن نؤمن بأن أمريكا لا زالت متعهدة بدعم المشورة وتوفير المشورة؟ نحن تم دعوتنا من قبل حكومة العراق، وهذه هي الحقيقة، وأن القوات الأمريكية ومهمة الناتو هناك دعوة من الحكومة العراقية حول هذا الخصوص. بهذه الدعوة تكون هنالك جهود للمساعدة وتقديم المشورة.
السؤال آخر من العراق في مجال الفساد، كيف تساعد الولايات المتحدة كما قال السيد السود بأنها جائحة وهو عليه أن يجد اللقاح المناسب له؟ كيف بإمكانك الولايات المتحدة أن تساعد خصوصا بوجود الدعم المالي وهناك الكثير من الإجراءات التي ندرسها من أجل توفير المساعدة في هناك منع الأموال من الذهوب، منع المال من الذهاب خارج العراق، وكانت هناك عدة لقاءات. إذا أردت أن أقول في هذا الخصوص فإن إذا تم تهريب العملة العراقية خارج فهذا سوف يأثر على الوضع العراقي، وهو أيضا وكذلك تحدثنا عن الاستثمارات. لا يمكن أن نقوم بالاستثمارات في دار العراق مع عدم وجود بدون دعم للقطاع الخاص وبدون. هل ستقول بأن هناك كثير من الثقة في عملية في مناخ الاستثمار في العراق؟ أنا أرى أنها تتجه نحو الأمور الإيجابية. في هنالك تعاون كذلك خاص في مجال التقييم، وإذا أرادوا أن يستثمروا هنا فإنه كل من القطاع العام والخاص هنا يجب أن تكون هنالك ثقة بينهما، ويجب أن يكون هنالك مناخ مناسب. تحدثت أيضا بأن هناك قلق أو مخاوف حول العملة العراقية، وجاء وزير المالية إلى واشنطن لحضور اجتماع حول هذه القضايا الاقتصادية وهذه الأوضاع الاقتصادية. هل أنت واثق بأنه الآن بأن هناك خطوات تم اتخاذ التي تمكن من استقرارية تحديثات استقرارية في العملة العراقية؟ يجب أن تكون هناك خطوات مزيدة في هذا الخصوص، لأنه يجب أن تكون هناك الحكومة العراقية تستمر باتباع هذه الخطوات. تحدثت أيضا في المنصة حول التزامات الولايات المتحدة في المنطقة، وعندما رأينا الأخبار الاتفاقية السعودية الإيرانية وبناء العلاقات، فإن الكثير كانوا يسألون عن رؤية كيف استقبلتم هذه الأخبار. في البدء تحدثنا عن المحادثات التي بدأت العراق لتسهيل هذه المناقشات الخاصة في العراق، وكانت مهمة. يبدو لي بأن هذه العملية الدبلوماسية التي بدأت في العراق كانت عملوا ما بين السعودية والإيرانيين من أجل أن تنتهي باتفاقية، وهذا يعني هذا لا يعني بأن الولايات المتحدة ستكون خاسرة في هذا الاتفاق. نحن نتحدث عن الدبلوماسية وعن التكامل، وهذا ما نريد أن نراه يحدث حقا. أنا إذا أشجع هذا الموضوع، وإذا كانت هنالك أقل مخاطر تحدث في العراق وهذه الاتفاقية تؤثر بشكل إيجابي على الوضع العام في العراق والشرق الأوسط، فهذا أمر جيد. فأنا سوف أكون مشجعا بهذا، هذا شيء جيد. دعونا نرى أين ستمضي، وكذلك الوسيط الصيني ودوره في هذا المجال. هل بإمكان هذه الاتفاقية أن تساعد في حل هذه الإشكاليات؟ أعتقد الJCP وهناك اتفاقية في الشهر الثالث في مارس، وكان هناك مقترح ولكن إيران تنصلت عنه. كانت هناك اتفاقية ولا يزال ذلك المقترح الموجود على الجدول وموجود على المنضدة لا يزال، وقلنا من لا تزال هنالك هذه على المنضدة لم يتم عمل بها من قبل الجانب الإيراني، وكانت هناك العديد من التحديات الإيرانية علينا أن نواجهها، وهي عملية
وكذلك حول تدخلها في الحرب الروسية الإيرانية، وكان هذا واحد من مصادر القلق والمخاوف. وبعض المعدات التي ترسل من قبل إيرانيا إلى روسيا، وكذلك حول العقوبات. إذا تتذكرين وكذلك قامت إيران بمهاجمة السعودية العربية، وكذلك هاجمت الإمارات. أنا أريد أن أضع الحقائق أمام أعين الناس بأنه في مع إيقاف انتشار الأسلحة في هناك محفظة من الأعمال، وكذلك تأتي عندما نتحدث عن تغيير مناخي، فإن تركيا وإيران لهم دخل ولهم. عندما نتحدث عن التداخل، هل كانت على الأجندة الخاصة بالسيد بايدن؟ كيف بإمكاننا أن نحصل على دعم مناطقي؟ تحدثنا عن عملية الهجرة ونظرنا إلى المشكلة، وتحدثنا مع شيرك وكان السيد بايدن موجود هنالك، وتحدثنا عن هذه الأمور، وكانت هناك نقاشات ومقترحات موجودة على المنضدة، ويجب أن نلتزم بتعهداتنا، والجميع يجب أن يلتزم بتعهداته. وكان هناك لقاء في الولايات في الإمارات العربية، وهنالك زيارات كذلك إلى واشنطن، وكان هناك الكثير من النقاشات حول هذا الموضوع من أجل فأعتقد أنه السؤال من السهل أن يقوموا بإعطاء الوعود. السؤال الأخير قبل أن نذهب إلى الغداء: ما هي أفضل فرصة للعراق تراها الآن؟ الأول الافتراض بأن الوضع الأمني في العراق هادئ، وهذه واحدة من الأسس المهمة لبناء مستقبل في العراق. ويبدو لي بأن هنالك الكثير من الفرص الاقتصادية، وأنا أفكر هنالك الكثير يبحثون عن العمل من الأطفال من الرجال والنساء هنا، ويبحثون عن فرص أن يجدون حياتهم، وليس هناك مجال للقطاع العام. لذا يجب أن نفكر التحدي للعراق، القادة العراق، لتحقيق هذه الأهداف وخلق هذه الفرص. أنا متأمل خيرا بهذا الخصوص، كنت دائما حتى في الأيام الظلماء كنت متفائلا دوما حول العراق. في أول سفرة الأولى إلي في المنطقة الكردية، وثم ذهبت فيها العراق، زرت الأكاديمية العسكرية العراقية في المنطقة الكردية، وذهبنا إلى العشاء في وقتها. والشيء الذي جذب انتباهي هو الضيافة والكرم والناس ومنازلهم وكذا. في الزاقو كانت هناك آراء كيف تبنى البيوت بشكل جديد، بطريقة جديدة، وطريقة البناء وطريقة الطلاء كذلك لم أراه في مناطق الأخرى. فذلك هذا كانت أيضا بارقة أمل وجدتها لدى العراقيين حينما تستقل ظروفهم. الناس لا يطلون منازلهم إلا عندما كانت لديهم موثوقية بالمستقبل. إذن أنا متفائل حول العراق، وأريد أن أشتبك أيضا وأن في كثير من هذه النقاشات التي تخص. شكرا لوجودك معنا هنا. شكرا جزيلا، وسوف نعود هنا بعد فترة الغداء في الساعة 3.
Please take your seats. We're going to start shortly. قليل. All right. Thank you, everyone. We hope you had a good جزيلا. كان لدينا وجبة غداء رائعة. دعونا نبدأ بهذا اللجنة الخاصة بالنفط والغاز، وهي بوجود دكتور أنجو الذي سوف يقوم بتقديم السادة المتحدثين. شكرا جزيلا. أريد أن أشكر في البداية الدكتور برحم صالح المنظم لهذا المؤتمر مع الجامعة الأمريكية في السليمان لإعطائنا هذه الفرصة للمشاركة في هذه المجاميع النقاشية. وأنا أقدر بشكل خاص هذه الفرصة لأنها في الجامعة عقدت بعد سقوط صدام الحسين، وكذلك صادفت في هذا اليوم في مجزرة حلبجة، هذه المجزرة الصدامية ضد هذه المنطقة. لن ننسى أبدا هذه القساوة غير المسبوقة من قبل نظام صدام وما قام به في كردستان العراق في خلال وجوده في الحكم. لكل الأصدقاء نتمنى أن نرى العراق سعيدون أن نرى العراق بعد 20 سنة من سقوط النظام الدكتاتوري الصدامي. لهذه مجموعة رائعة سوف نبدأ. سعادة ليث الشاهر هو وكيل وزير النفط لشؤون التوزيع في العراق، وأحمد المفتي سعادة مفتي وهو وزير الموارد الطبيعية في حكومة كردستان، والدكتور بيكن أسان وهي بروفيسور للشؤون العلمية في جامعة هارفارد، وهي المفوضة المستشارة الأمريكية السابقة في الولايات المتحدة في أفغانستان والعراق، المدير الإنتاج والسيد السفير البريطاني إلى العراق. شكرا جزيلا. ونحن أريد أن أبدأ بالسيد ميغان. كأن تعطينا فكرة كيف ترى
تحول الطاقة في العالم كيف تراه، وفي ما وكيف تؤثر كيف ستؤثر على العراق وعلى المنطقة هاي عملية التحول في الطاقة. شكرا جزيلا، أنا سعيدة أن أكون هنا اليوم خلال أنا منذ سنوات طويلة أعمل مع العراق ومارس التفكير وأنا سعيد لأن أكون هنا، وفرصتي الأولى أن أكون في هذه الجامعة. الدكتور برهام راني هذه، واطلعت على بعض الصفوف هنا، وسعيد لوجودي حقيقة هنا في هذه الجامعة. أريد أن أقول القليل من النقاط حول عملية الانتقال والتحول في الطاقة. نحن سمعنا الكثير عن أهمية وعن مفهوم التحول بالطاقة، وعن ما يخص العراق بشكل خاص. نقطتي هي في أن لا بلد يتحمل عملية التحول للطاقة وحده، لأنها سوف تشكل كل شيء حول ليست فقط في العراق ولا ما في كل العالم. فهذا المفهوم أيضا يتعدى موضوع التغيير المناخي. سوف أقوم بإدراج 5 نقاط. أول نقطة حول التغيير المناخي. سمعنا الكثير من التركيز على التغيير المناخي، وسمعنا إلى سيد رئيس الوزراء وعن أهمية معالجة التغيير المناخي للشعب العراقي، وسمعنا أيضا عن التغيير المناخي لتداخل الولايات المتحدة وتدخل الولايات المتحدة في حل هذه المشكلة، وهذا من المواضيع المهمة جدا مهمة. ولا شك بأنه هناك فجوة كبيرة في مجال التغير المناخ وما هو حقيقي. فهذا يحتاج إلى كثير من التقدم من قبل المجتمع الدولي، التحدث إلى الطاقة المتجددة والحقيقة فإنه انبعاثات الكربون التي سببت التغيير المناخي لا تزالت مستمرة، وهذا الحراك لا يزال مستمرا. وهنالك النقطة الثانية هي أنا عادة أتحدث عن الناس في أمريكا مشكاكين حول هذا الموضوع، ولكن هذه النقطة أن تؤمن أو أن لا تؤمن أن التغيير المناخي مسألة حساسة أو لا، أن عملية الانتقال من الكربون إلى أعتقد بأنها أكبر معضلة جيوبوليتيكية في العالم، وهي تعتمد عن وجهات النظر الموجودة في البلاد وعن الأشياء التي تحدث التي غيرت السياسات والسياسة الجغرافية، عن أحداث كوفيد وأحداث سبتمبر وأحداث كورونا فإن نقطة نظري فإن هذه سوف تغير الكثير من العلاقات ما بين البلدان. عملية التحول بالطاقة، أنا كنت من الولايات المتحدة الأمريكية، أنا بواضح أقول بأن التغيير المناخي واحد من أهم القضايا التي تخص السياسة الخارجية، وهي تتفاعل مع حلفائنا ومع دولنا. فهي هناك في أي موضوع يخص العلاقات الثنائية مع أي دولة يجب أن يكون هناك حراك حقيقي جيوبوليتكسي، وهناك إجراءات للبلدان يجب أن تعالجها البلدان والشركات أو تقلل أو تخفض من عملية الانتقال في الطاقة حول العالم. في أمريكا لدينا هذا التشريعات الكبيرة حيث سوف تصرف 400 مليار دولار على التغيير المناخي ومبادراته في السنوات القادمة، وسوف يكون هذا التأثير على علاقاتنا مع باقي الدول حول العالم. والنقطة الثالثة هي
هو أن نتقارب مع العراق في موضوع الطاقة، التحول في الطاقة، وسوف يكون لها تأثير على رأس المال في العالم. إذا تفكرون في الموضوع في العقود الماضية كان الكثير من الأموال ذهبت إلى عملية التطوير، والأموال أيضا ذهبت إلى الأسواق وإلى تطوير العالم، والأرقام هنا كبيرة، والكثير هناك من الاستثمارات، بأن العالم يحتاج إلى 4 تريليون دولار في كل عام في مجال الاستثمار من أجل الوصول إلى أهداف المناخ العالمي. علينا أن نفكر بكمية الدعم وكمية الجهود التي تطلبها 4 تريليون دولار بالسنة. إذا كانت هذه هي الآمال، يجب أن نفكر ما تعني أن نكون مستمرين، كيف أهمية هذه الاستثمارات في مجال تعديل المناخ. وكما ذكرنا بأن النفط شيء من الماضي، لدي نقطة نظر وكثير من التحليلات، وأعتمد على التحليلات في وجهة نظري، فإن حتى إذا كان كمية الانبعاث الكربوني مسيطر عليه، سوف يكون هنالك أهمية كبيرة من النفط موجود، والناس الآن نستهلك ملايين من البراميل في اليوم من النفط، وسوف يكون 20 مليون من البرميل، وبإمكان أن تكون أكثر من ذلك أيضا. والشيء المهم في بلدان مثل العراق هو أن نفهم بالعراق ينتج النفط، ينتج جزء من هاي 20 مليون ولا زالت تستهلك حول العالم، ولكن هذه البراميل النفطية من قبل يجب أن تصرف من قبل الشركات التي تستخدم الطاقة النظيفة. هناك تركيز في السعودية ليس فقط على الكربون فوتبرنت، طبعة الأربون، استخدام طبعة الأربون أو بصمة الأربون. فالعراق مدعو إلى أن يقوم بجذب الاستثمارات، وسائل استخراج نفطية بأقل انبعاثات كربونية، وهذا سوف يكون له تأثير عن الاستثمار الذي يجذبه العراق. نقول هناك فرصة رائعة وكبيرة في عملية التحول في العراق، فإن حجم هناك محادثات حقيقية تجري في العالم حول كيف نحصل على رأس المال من الأسواق إلى الأسواق النامية، ونريد أن ندرس المخاطر المالية لهذه الأعمال، وكذلك حتى بإمكاننا أن ندعم عملية تدفق الأموال إلى البلدان، أموال الاستثمارات. فالعراق بإمكان أن يقلل من هذه المخاطر، وأن تكون الاستثمارات متلائمة مع تحولات الطاقة الحديثة، ومع إنتاج أقل للكربون، ومتلائمة أيضا مع تنويع مصادر الاقتصاد. وهذا سمعت كما في كثير من العراقيين بأن الميزانية لمدة 3 سنوات في العراق تم إقرارها، وأعتقد إذا كانت بأن الميزانية العراقية، إذا كانت معلوماتي صحيحة، حول قد تصل إلى 7 ملايين برميل بالنفط. ما الذي سوف نقول ما الذي سنعمله في العراق إذا كان سعر النفط أقل من $70؟ لابد أن تكون هناك آليات. إذا فوق 70 بإمكاننا أن نستخدم فارق الفوق 70 باستخدامها لتقليل المخاطر المرتبطة بالتغيير المناخي، أو بإمكاننا أيضا أن نستخدمها في مجال بصمة الكربون أو في مجال الاستثمارات. كل هذه الأمور يجب أن تأخذ في نظر الاعتبار، والعراق عليه أن يفكر بهذا الاتجاه. شكرا جزيلا.
شكرا. فقط للتذكير بأن السؤال، إذا كانت لديكم أي أسئلة بإمكانكم أن تكتبوها مثلا على ورقة ونناقشها هنا. والسيد وكيل الوزير علي الشار، بإمكانك أن تخبرنا كيف ترى وزارتك في أولوياتها الأكبر للسنوات، وما هي التحديات، وكيف تأخذها في نظر الاعتبار الفرص الانتقال في الطاقة، وكيف تراها؟ أم تراها هي ليست فرص أم هي تحديات التي لن يستطيع العراق تحملها؟ فما هو رأي حضرتكم؟ في البداية أريد أنا سعيد أن أكون هنا مع هؤلاء، مع هذا الحدث الرائع، وأنا أقدر الدعوة الكريمة التي استلمتها من مدراء أو قادة هذه الجامعة. وأريد أيضا أن أشكر كل مشارك في هذا الذي قام بتحضير وتهيئة هذا المؤتمر الرائع. عندما نتحدث عن وزارة النفط في العراق فإننا نتحدث عن تاريخ من 100 عام أو أكثر من 100 عام بقليل. قطاع النفط في العراق مهم جدا لتمويل الميزانية الفيدرالية. في 20 سنة الماضية وضعنا نحن في الفيدرالية في الموازنة 90% من ميزانية العراق، وكانك أن تتخيل رقم هذا بناء إعادة بناء بلدنا. وزارة النفط العراقية رقمها 4، تتسلسلها 4 في مستودعات النفط وحجم الاحتياطي النفطي، والثانية في منظمة أوبك في الإنتاج النفطي. لذا هذا يعكس تحديات نحن نواجهها. يجب أن نحسن ونطور إنتاج النفطي في حقولنا النفطية وفي نشاطات الإنتاج الخاصة بنا، ويجب أن نتلاقى مع الطلب العالمي وأن نحافظ على التوازن ما بين المستهلكين والمنتجين. مع علاقة طيبة معهم جميعا. نحن جزء من أهم المنتجين في العالم، والعراقي مهم جدا كبلد كمستهلك لكل مستهلك في الغرب والشرق. لدينا الكثير من الحقول النفطية والنشاطات الإنتاجية التي نحتاج إلى تطويرها وزيادة الإنتاج، ولكن بالاعتماد على هذه الموازنة التي تحدثت عنها نحن نريد أن عملية التصدير المحطات النفطية والأنابيب النفطية وتنوع هذه الأنابيب إلى باقي البلدان، ليست فقط في البصرة وليست محطات نفطية في البصرة فقط. طبعا في النشاطات الإنتاجية نحاول أن نخلق موازنة أو توازن لأشياء قليلة لها علاقة بكمية إنتاج النفط، ونقلل كلفة لإنتاج كل برميل، وأن تحسين نوعية النفط الخام، أقل كمية كبريت وأقل كمية ماء.
وكذلك الرمل وباقي المواد المصاحبة لاستخراج النفط الذي لا يقبلوه كمستهلكين، لا يقبلون وجوده مع النفط. الجزء الثاني، القطاع الثاني والمهم في هو مصافي، قطاع المصافي. لدينا 800 ألف برميل في اليوم للتصفية، وكما تعلمون المختصين يعلمون جيدا بأن مصافينا قديمة وسعتها حول 50% من إنتاج النفط الخام تعتمد عليه. وليس سرا لأخبركم بأن نحن نستورد منتجات نفطية مثل الغاز والبنزين. لدينا مشروع جيد لعملية تطوير المصافي النفطية في العراق، واحدة منها هو مهم جدا وقريب للتشغيل، هي مصفى كربلاء، والذي فريد من نوعه وجديد كمصفى. نحن نتحدث عن 150 ألف برميل يوما، حول حسب الاستندرات أو الوثائق القياسية. يجب أن نباشر بتشغيل مصفى كربلاء في الشهرين القادمين. المشروع الثاني في المصافي المهم هو وحدة FCC في الشعيبة في البصرة، واللي هي واحدة من الوحدات المعقدة، وتم تشييدها من قبل شركات يابانية معقدة وفريدة من نوعها، وبإمكان أن نصفي النفط الثقيل وننتج غازولين وبنزين وغاز ولدينا كذلك في المصافي، قطاع المصافي مشروع مهم أيضا، وننتظر للمباشرة فيه، وهو تشغيل في مصافي البصرة الوحدة رقم 4 بطاقة إنتاجية عالية في اليوم. كما تعرفون هناك العديد من التحديات لصيانة وإدامة كل المصافي القديمة في بيجي ودورة، وإضافة قدرات جديدة إليها لتلتقي مع الاحتياج المحلي والسوق المحلية. ونحن نأمل أن يكون بإمكاننا أن نغطي أغلب الطلب العراقي خلال هذه السنة من خلال هذه المشاريع إن شاء الله. القطاع الثالث هو قطاع الغاز في وزارة النفط، وهي عملية إنتاج الغاز. هو غاز مصاحب كما تعلمون، غازنا هو غاز مصاحب للنفط. منذ 15 عاما قامت وزارة النفط بتنصيب محطة جديدة أو معمل جديد لاقتناص الغاز، وبدأنا مع محطة إنتاج الغاز في كيفية في تجميع واقتناص هذا الغاز وبدون حرقه. المشروعنا الأول هو الشل مسيوبيشي في شركة نفط الجنوب. نحن نتحدث تحت تعهدنا 2 BCF كمية من الغاز. بدأنا في سنة 2013
مباشرة بذلك المشروع ب 250 مليون سكاف، والآن نحن وصلنا إلى 1 PCF بلس، وهو يعكس تقدما واضحا وجيدا. وهناك مشاريع أخرى قليلة في الناصرية مع بيكر هيوز والGE، ومشاريع في الحلفاية في بيسان. نحن نتحدث عن 300 مليون سكاف يتم اقتناصها بهذا المشروع. وهناك مشاريع أخرى، مشاريع بطورين من الغاز، كل طور 300 مليون سكاف في المرحلة الأولى من غرب القرنة الثاني ومجنون، هذه حقول وأرطاوي، والمرحلة الثانية من اللحيس الصبا وبن عمر. الغاز المحترق أو حرق الغاز ليس عملا حكيما كما تعلمون، من ناحية من مختلف الأغراض، إنه لاقتناص الغاز ليس جيدا للبيئة، هو ليس جيدا حتى بالجانب الاقتصادي. الرابع، الجانب الذي نواجه فيه أيضا تحديات هو التوزيع، قطاع التوزيع. بعد عدم الاستقرار والمخاوف الأمنية، وكان هناك تهريب للنفط من الأنابيب النفطية، وتم تفجيرها من قبل القاعدة وداعش وكثير من الأنابيب النفطية في العراق. ووزارة النفط ترغب بإعادة إعمار بالسرعة الممكنة، وكذلك عملية الخزانات في الشمال والمستودعات تم تدبيرها من قبل داعش، ووزارة النفط مصرة على إعادة تأهيلها من أجل مزيد من القدرات ومن أجل توفير الكثير من المنتجات للعراقي السوق العراقية، وأعتقد هذا يكفي. شكرا هذه النظرة العامة الشاملة كان للأولويات والتحديات الخاصة بوزارة النفط. وأريد أن أسأل السيد وكيل الوزير السيد مفتي، أخبرنا عن التحديات والأولويات في كردستان في مجال الطاقة، وماذا عن التحول في الطاقة، هل هنالك تقدير واعتداد وتكامل في عملية ما يخص المناخ في إنتاج الطاقة، أم هذا لا يمكن التعامل معه في الوقت الحالي أو تحمله في الوقت الحالي؟ أعتقد لأسأل أجب هذا السؤال، ما هو التحول؟ يجب أن نسأل ما هو التحول. ليس هنالك حل واحد في عملية انتقال الطاقة. عملية التحول في الطاقة بإمكان أن تكون مختلفة تماما عن باقي البلدان، أن تعتمد على المصادر وعلى طريقة الإدارة وعلى أنا أريد أن أشكر معالي الوكيل الوزير، أعطى صورة مفصلة، وأنا أريد أعطي صورة أوسع وأدق ما هي التحديات. حسب وجهة نظري العراق يواجه، وأنا أقول العراق أنا طبعا أشمل كردستان، نحن لدينا تحديات مهمة وحقيقية، وهذه التحديات بإمكان مواجهتها بطرق كافية وفهم كافي.
الأول هو المناخ. في من وجهة نظري فإن النفط يحتاج إلى ذهنية معينة، الفهم العام في هذه الغرفة عن النفط بأنه هو دولار وهو عائدات. عندما نقوم بصناعة السياسات نركز على العائدات وكيف نزيد من هذه العائدات، ولا نركز كيف نحسن من الكلف. بالإضافة إلى عندما نتحدث عن الطاقة ليس هنالك فقط النفط. في السبعينات أعتقد السيد عبد الله سيتفق معي هنا كمهندس حفر قديم. في السبعينات ذهبوا إلى المستثمرين وقالوا لدينا أخبار جيدة وسيئة. الجيدة هو ليس هنالك غاز. السيئة لا يوجد أويل. الغاز كان صداعا يمثل، ولكن اليوم الغاز طاقة وإمكانية ومصادر، يعتبر واحدة من المصادر المهمة. فصورة الطاقة هي المناخ. أنا أتفق على التعهد الكربوني وبصمة الكربون بالنسبة للعراق والغاز وكذلك النفط. هذا الفهم الكلاسيكي للصناعة النفطية يحتاج إلى ذهنية جديدة. إذا أسأل ما هو برميل النفط، عندما أسأل لديهم صورة تخيل، ولكن ما هو الغاز؟ ما هو BCF وما هو BTU؟ هذه أرقام مبهمة لا أحد يعرف عنها، فقط الناس المختصين فقط. الغاز مختلف، للأسف لا يمكنك تتبعه الغاز ولا يمكن أن تضعه في برميل، ولكنه حل، ولكن يوفر العديد من الحلول لقطاع الطاقة. السيد رئيس الوزراء تحدث عن التشجير، عن عمليات التشجير. الأشجار التي إذا كانت إذا حرقنا 1 BCF إذا قطعت تحتاج إلى 200 مليون شجرة. 1 BCF يحتاج إلى 200 مليون شجرة لإنتاج الأكسجين. إذا نحن نحتاج إلى يجب أن نجعل المناخ أكثر فهما للآخرين، لأنه هذا البورتفوليو وهذه المحفظة هي ليست فقط للوزارات، وإنما لكل أصحاب العلاقة. يجب أن نجعل كل شيء سهلا للناس لفهمه. عندما تكون 1 BCF تم حرقه، ماذا نعلم حتى نجعله مكافئا للنفط؟ هذا يساوي تقريبا 300,000 برميل نفط وهكذا. إذن العقلية للتحول في الطاقة لا تحدث عن التحول العالمي، لأن كل دولة لديها أجندة خاصة في عمليات التحول. فإن الغاز واحدة من الأشياء الجميلة، الأدوات الجميلة حتى لحدوث عملية التحول. ومع الأسف اليوم أنا قمت بعض الحسابات حتى نجعل العراق 24 ساعة خالي مجهز بكامل بالكهرباء، نحتاج إلى 10 BCF من الغاز. إذن العراق وكردستان نحن ننتج 2 BCF، فلدينا فجوة كبيرة لتصل إلى 8 BCF. هنالك هي طريقة الإدارة وهي حساسة. كيف تقوم بالإدارة؟ نحن كلنا بيروقراطيين. أنا علي أن أتبع العديد من اللوائح والقوانين. هذا يعطيني الحرية كيف أصنع القرار. ما نحتاج إلى IOC كشريك، وهي نحتاج إلى وضع لوائح خاصة.
في عملية التحول أيضا ستواجه عملية الإنتاج لا توفر وظائف. فالنقطة للبتروكيميكال الريفاينريز العمليات البتروكيميائية والمصافي اتفق من أجل خلق وظائف. وهنالك مشروع صغير حدث واستخدمه كمثال في القرب. هنالك 40 مليون اسكاف من عملية الغاز، نحن يتم تحويلها إلى 600 ميجا واط، وهذا يوفر لنا هذا يقوم بإنتاج 800 طن من CO2 بشكل يوم. هذا مشروع صغير، هو 0.0 CBF. إذا BCM في سكولد مقمق اللغة العربية، ولكن 800,000 CO2. وهذا يحدث لأنه لدينا طريقة أو موديل معين، ونحن في كردستان لدينا وزير هو للطاقة للنفط وللكهرباء، وهو يدعم هذا ويدير هذا من 7 أشهر. ليش لا شيء مستحيل، ولكني لا أريد أن أعود لماذا الغاز. لا أريد أستخدم إدارة سيئة للغاز. هنالك فرصة جديدة وأنا أقدر كلام السيد السوداني حول آمال الشعب العراقي لمعالجة عملية الغاز. هذا سوف يزيد ويدعم قطاع الطاقة ويضيف قيمة إلى الاقتصاد. إذا السيد قادي لديك خبرة هنا في العراق في كردستان في مجال الغاز والنفط وشركاته، كيف ترى شخص في القطاع الخاص استثمر في العراق وفي كردستان، كيف تقيم الفرص والمخاطر الخاصة بالاستثمار والمستثمرين عندما نتحدث عن الطاقة المتجددة والتحول؟ هل تجد هناك فرص واعدة في هذا السياق؟ No mic. Yes. Now it's working. شكرا جزيلا سيد أندرو، السؤال مهم بالنسبة لنا ومفيد ومنفع نافع بالنسبة لنا. وأنا سمعت للسادة الوكيل الوزير المفتي والشاهر. دعونا أتحدث باللغة العربية. سوف أكون أفضل لي أن أتحدث باللغة العربية. At the beginning I would like to thank هذا المؤتمر الرائع حقيقة البديع، أول مشاركة لي أنا شخصيا في هذا المنتدى، وحجم سعادتي بالحضور اليوم توازي حجم سعادتي بعدم السعادة لأنني افتقدت الست جلسات السابقة، بس إن شاء الله من الجلسات القادمة نكون من المشاركين دائما وأبدا. واقع الأمر العراق هذا البلد العظيم الذي حباه الله بكل الثروات. نحن اليوم لا نتحدث عن ثروات العراق، نتحدث فقط عن ثروة النفط والغاز. الثروة التي يمتلكها العراق من شماله إلى جنوبه، من شرقه إلى غربه، ما يستثمر منها هو جزء بسيط جدا جدا، وما يمتلكه العراق من مقومات حقيقة سواء في قطاع النفط أو الغاز. نتحدث عن الغاز يمكن تحديدا إجابة على سؤال أندرو. من الممكن حقيقة زيادته إلى مستويات عالية، من الممكن الوصول إلى أرقام عالية قريبة من الرقم اللي ذكره الأستاذ أحمد المفتي، 10 BCF في اليوم، يعني 10,000 مقمق باللغة اللغة النفطية الدارجة. نعم 10,000 مقمق. ممكن الوصول إلى رقم قريب منه. حسب التقديرات الحالية
ما يمكن إنتاجه للعراق سواء من الغاز المصاحب إذا تم إن شاء الله يعني إمكانية يعني إيقاف هدره وحرقه، إضافة إلى الغاز الحر في حقول كردستان وحقول الغرب مثل حقل العكاز وحقل المنصورية وحقل سيبة، ممكن الوصول لحوالي تقريبا 7500 مقمق، يعني طبعا القدرة القصوى. ولكن وزارة النفط حسب علمي ناوية بالقيام بمناقصة لجولة تراخيص جديدة السادسة متعلقة بالمناطق الحدودية تحديدا الغازية في المناطق الغربية والشمالية كذلك، في اعتقاد أنه سيتم استكشاف كميات أكبر من الغاز، وبالتالي سيمكن للعراق أن يوفر كميات عالية من الغاز. هذا فيما يخص جزئية ما يمتلكه العراق من ثروة جزئية. كيف يمكن استغلال هذه الثروة التي حباها الله لهذا البلد العظيم؟ العراق حقيقة مثل أي بلد آخر في العالم يحتاج إلى عاملين رئيسيين من أجل النجاح في الاستثمار في هذه الثروات وتمكين شعبه حقيقة من هذه الثروات بشكل مناسب. العامل الأول هو التشريعات والقوانين. لا بد للدولة أن تضع تشريعات وقوانين التي تساعد المساهمين وتساعد المستثمرين سواء كانوا من داخل البلد أو من خارج البلد. نحن مثلا كشركة إماراتية ذو جذور عراقية بأي حال من الأحوال، ولكن نحن شركة إماراتية، أنا شخص إماراتي. إذا رغبت للقدوم إلى العراق، هذا بلدي الدرجة الأولى، يعني أنا أنظر للعراق كبلد، لا أنظر له أنني زائر لبلد آخر. حتى ساعات أنني أستاء عندما أجدهم يضعوا لي مثلا التأشيرة على الجواز، يعني على أي حال. ما أود قوله هنا أنه عندما أتي إلى هذا البلد أريد أن أطمن أن هناك القوانين والتشريعات التي تضمن لي كمستثمر القيام بالأعمال التي أنوي القيام بها من أجل استثمار هذه الطاقة الموجودة في البلد. في اعتقادي أن هذه الجزئية تحتاج إلى عمل أكثر. نتمنى أنه إن شاء الله هذه الجزئية يمكن تلافيها مستقبلا. أنا على إيمان كامل برغبة وقدرة الحكومة الحالية في العراق بقيادة السيد محمد شياع السوداني وفريقه العامل على فعلا تصحيح هذه النقطة. العامل الآخر هو تشجيع القطاع الخاص والنظر له كمساهم، كشريك، كما ذكر الأخ أحمد، كبارتنر، شريك، وليس كخادم أو مقاول. لأنه في الحالة هذه حقيقة إذا نظر له كمقاول هو ينظر إلى مصلحة وقتية ومن ثم الاختفاء، بينما إذا نظر له كشريك سينظر إلى الجانبين الربح والخسارة. لا يمكن فقط للمساهم أن ينظر له كمقاول. هذا في رأيي مع احترامي حقيقة الآراء التي قد لا تتفق مع هذا الرأي، لكن الشراكة دائما هي أفضل وأقصر وأضمن الطرق للنجاح في أي مشروع. إذا أتيت واستثمرت أنا مبلغ مليار أو مليارين في هذا البلد أو في أي بلد ووجدت القوانين الضامنة لهذا الاستثمار، ووجدت أن مثلا الأمور الأخرى الساندة كموضوع مثلا الأمن وموضوع مثلا البيروقراطية ممكن تجاوزها وحلها. العامل الآخر الذي يهمني حقيقة أن شريكي في البلد سواء كانت وزارة النفط في بغداد أو وزارة الثروات الطبيعية في الإقليم أو أي جهة أخرى تنظر لي كشريك، تتعامل معي كشريك. هذه نقطة جدا مهمة في رأيك. فما أراه أن العراق يمتلك قدرات هائلة وهائلة جدا، ويمكن له الوصول وبسهولة نظريا، قد ربما عمليا تحتاج إلى مجهود أكبر، لكن نظريا بسهولة إلى تحقيق أهدافه بالاكتفاء الاكتفاء إلى قدر كبير حوالي 80% من احتياجاته إلى الغاز. ويمكن حقيقة مع هذا الاكتفاء خلق آلاف فرص العمل للشباب العراقي في الشمال وفي الجنوب. ممكن حل أيضا مشاكل مجتمعية التي قد ربما الدولة تواجهها في بعض المناطق الساخنة، عندما يقوم الشريك المستثمر بالعمل في هذه المناطق وتوظيف شباب وشابات أهل المناطق هذه واستخدامهم كعامل تحفيز وعامل دعم عوضا أن يكونوا عامل حقيقة هدم وتخريب. فما نتمناه أن تكون هذه الحكومة بإذن الله تعالى على قدر الآمال في تحقيق هذه الأهداف. شكرا جزيلا.
Thank you, Abdullah. Ambassador, you are ambassador of a very important country with a long history in Iraq. You engage the government in the region every day in terms of your priorities in the Middle East. How does energy factor into your engagement with the Iraqi government and the Iraqi Kurdistan region? Andrew, thank you very much for the opportunity to engage on energy. It's clearly a central question to Iraq, and thank you to the American University for this opportunity. It's the first Sully Forum I've managed to attend, I hope not the last. As you said, this question about energy security is central, frankly, to all countries. And this balance that some of the panel have been talking about between our climate goals and our energy goals is a balance that all of us have to strike. Only last month in the United Kingdom, we established a new ministry for energy security and net zero to try and work out how to bring these objectives together. And I think part of the challenge all of us face, and it definitely applies here in Iraq, is how we align those two goals at the same time. How do we make decisions that balance the short-term pressures in terms of energy security, food security, water security, with our long-term goals of inclusive growth and a decarbonised economy? And that requires a series of trade-offs and a series of very integrated, coordinated policy making. And I think that's part of the challenge Iraq faces in terms of its energy and economy transition. I would say, Iraq is incredibly dependent on the oil and gas sector. I hesitate to debate figures with the rest of the panel, but I think we see 98% of exports are oil and gas. 85% of government revenue is from the oil and gas sector, and the vast majority of employment is in the public sector dependent upon that revenue. So this isn't just about energy transition, it's about moving the whole economy of Iraq into a new space. And I very much agree with my colleague that it's about creating a private sector that can add more and complement what is happening on oil and gas. A private sector that makes the most in terms of secondary industries from oil and gas, but also moves well beyond oil and gas to mass employment sectors, to more opportunities and genuinely fresh sources of revenue. And there's a lot that will need to happen to enable that. We would prioritise sort of banking reform, financial services, and a whole load of changes to investment legislation and other measures to attract investment from overseas into Iraq. In terms of how that relates to the energy sector, as you said, Iraq has some choices to balance its engagement in energy and its plans with its climate priorities. The Prime Minister mentioned this morning the event in Basra earlier this week, but we know that Iraq will be one of the most climate vulnerable countries in the world and is already the second largest producer of methane in the world and is facing acute water, food and other shortages over the coming years. And Iraq has the potential to combine some of its engagement in these space that, as I say, aligns its priorities. We know that it can take advantage of the opportunities in front of it in terms of energy. We've talked a lot about gas capture, but Iraq, I think, is flaring actually 1.7 billion cubic feet of gas, and it's at the same time already importing 1 billion cubic feet of gas from Iran. So it could save and profit from $2.5 billion a year simply by capturing its gas and stopping importing gas when it has sufficient domestic production. It has significant potential. لديه إمكانيات معينة في مجال الغاز، بإمكان أن بدأنا من الحكومة السابقة حتى الآن. هناك مشروع خاص بإنتاج الطاقة الشمسية. إذا نرى الفائدة العامة للعراق المتأتية، هذا يحتاج إلى منصة مستقلة للمستثمرين تحدثنا عنها، حدثنا عن الاستثمارات في مجال الكربون وعن الالتزامات الدولية في هذا الخصوص في مساعدة العراق، ليس عن الأسئلة فقط ولكن أيضا عن أنا أرى أن هنالك بلد معتمد بشكل كامل على النفط والغاز، وهذا لا يمكن بالسهولة
لكن هناك تحديات علينا أن نتجاوزها حتى نمضي قدما هناك في العراق، والمجتمع الدولي يريد أن يدعم العراق في هذه عملية التحول لمجابهة هذه التحديات. شكرا جزيلا. سوف نذهب إلى الأسئلة، فسلموا الأسئلة وسوف أسأل بإمكان تكون هنالك برزنتيشن عرض تقديمي غني بالمعلومات، فسوف أريد أن أسأل في البدء عن إيران. إيران لديها تأثير وهي كذلك لاعب في مجال الطاقة كبير. إذا كان هنالك اتفاق نووي مع إيران أو عدم هذا كان له تأثير على العراق. دعونا نبدأ ميغان. أنا أعرف ليس من السهل عملية فصل إيران كلاعب، حقيقة كون إيران لاعب مهما للطاقة. كيف ترين أهمية الاتفاق النووي وتأثيرها على إمكانيات الغاز والنفط هنا في العراق؟ شكرا أندرو. أنا أريد جزئين من هذين السؤالين، واحد مع الاتفاق النفطي وضمنيا أو شيء مهم جدا هو كم هو من المحتمل أن نعقد اتفاقا على المستوى القصير فيما يخص سوف يكون تأثيرا كبيرا. أكيد إيران ليس فقط بل أنها سوف تشعد بدعم النفط والغاز إذا كان هناك اتفاقا حقيقيا، وتعتمد على وجهات النظر، وسوف تؤثر على تدفق الطاقة في العالم. أكيد إيران الغاز الإيراني على الرغم من العقوبات الأمريكية، لأن الغاز الإيراني يتدفق إلى بعض الشراء، وإيران لا تطبق هذه العقوبات بالشكل الملائم. يجب أن تقرر إدارة بايدن أو أن تركز على عملية تنفيذ هذه العقوبات بالشكل السليم، وهناك اتفاق. كما أنا لا أحب أن أكون هذا الشخص الذي ينظر إلى النصف الفارغ من القدح، ولكن الوضع الحالي سوف يكون قابلا للنجاح. لا أريد أن هنالك اتفاق موجود بين السعودية وإيران، وهذا جلب بعض الآمال إلى الناس في المنطقة، وهذه فرصة حقيقة في عملية تنفيذ هنالك في واشنطن. أعتقد أن الكثير من الأمور لم تتغير، فهناك الكثير من الاتفاقات السابقة الموجودة كورق على المنضدة، وكثير من الاتفاقيات انتهت في عندما نتحدث عن بأن الولايات المتحدة الأمريكية إلى مستويات، نعرف أن إيران وصلت إلى مستويات كبيرة في إنتاج الطاقة، وشعوري هي بأن المشاكل الحالية مع إيران ليست بسبب النفط وليس بسبب الطاقة، ولكن في السنوات القادمة أعرف أن أسعار النفط الآن تنخفض حاليا، ولكن في المستقبل سوف يكون هناك طلب أكبر على النفط من قبل الصين وباقي المستهلكين والدول التي تريد أن تنمو. أنت لن نسمح هذا طبعا سوف يسلط الكثير من الضغط على أسعار النفط. هناك الكثير من الحديث هنا عن الفرص أن نجد بعض الفهم. حاليا أنا لست متفائلة في الوقت الحالي حقيقة. نريد أن نسأل السيد الشاهر
هل بإمكانها العراق أن يقلل الاعتماد على الغاز الإيراني؟ وهل أنت متفق مع هذه الخطة نحو التكامل مع دول الخليج العربي؟ لدينا 5 دقائق. أنا أعرف أنه سؤال كبير ولكني أريد إجابة قصيرة حول هذا الموضوع. قطاع الغاز معقد أكثر من النفط كما تعلمون. إذا كان لدينا الطاقة أو الإمكانية والمكامن النفطية لإنتاج الغاز غاز في غرب العراق، وأنه من الجيد أن ننتج الكثير من الغاز للتصدير. أولا يجب أن نلتقي مع الاحتياج المحلي. وزارة الكهرباء تسأل وتطلب المزيد من الغاز، والطاقة الكهربائية مهمة جدا وتشغل مصانعنا لكثير من الغاز أيضا مهم بالنسبة في رؤيتنا لبناء مصانع بتروكيماوية في العراق التي بإمكانها توفر فرص جيدة لباقي الصناعات في العراق. إنها بوابة لباقي الصناعات في العراق. إذا وصلنا إلى 10 أو 8 مقمق باليوم سوف يكون هناك إمكانية لتصدير الغاز. بطريقة جديدة لحفظ الغاز في البصرة، وعلى الأكثر هي الغاز السائل، ونحاول أن نقلل من الدهون في الغازات بأكثر كمية إلى أن نصل إلى نوعية ال LNG، حتى أن نصل إلى جميع هذه الحقول في العراق. بالنسبة لكيفية تصدير هذه الغازات، ونحاول أن نصل إلى الدول الأوروبية بحسب الطلب الكبير الذي نستقبله من هذه الدول. ومن ناحية الجيوبوليتيكية ليس هنالك صورة محلية، ولكن نتمنى أن يتم تحسين هذه الصورة في المستقبل، وأيضا بتصدير هذه الغازات إلى دول البحر المتوسط، وأيضا لبلدان مثل اليونان وإيطاليا وبلدان أخرى. ولنحقق هذا الأمر نحتاج إلى الكثير من التمويل والأموال في القطاع النفط والغاز، ويجب علينا أن نستثمر هذا الغاز لأجل أبناء العراق وبلد العراق، وأيضا لتطوير قطاع الغاز والقطاعات الأخرى وأيضا الصناعات الأخرى. لذلك هذا يعتبر بمثابة تحدي كبير، ولكن هنالك الكثير من الإمكانيات الجيدة للعراق في المستقبل للوصول إلى هذه المستويات في قطاع الغاز. لدي سؤال هنا ولدينا فقط دقيقتين. حضرتك نائب الوزير أحمد مفتي، سؤال بخصوص مصادر الغاز في إقليم كردستان بالنسبة لكيفية الاستثمار هذا القطاع في العراق. نعم.
لا يمكننا أن يكون هنالك تداخل في الحكومات. سوف أتكلم عن العراق بشكل عام. لا يمكننا أن نقوم بتصدير الغازات وأن يكون لدينا حاجة إلى الاستيراد. لا يمكننا التصدير من الغازات بشكل كبير، ولدينا هدف بأن يكون هنالك الكهرباء متاح للناس بشكل عام، وهنالك فجوة بمقدار 8 BCF. لا أريد أن أكون سلبيا، ولكن هنالك مصادر وهنالك إرادة، وكلها تعتمد على أداء صناع القرار في هذا الجانب. بالنسبة لإقليم كردستان في خلال السنوات الماضية هنالك قضاء في قادر كرم في كردستان، والكهرباء يأتي من هذا المنطقة، وأيضا كانت متعرضة لحملة الأنفال في وقت البعث صدام حسين. وأيضا هنالك وصول للنسب من الغازات ب3,000 أمتار مربعة في اليوم الواحد، فلا نعلم، الله يعلم ما هي كمية الغازات المنبعثة من هذا المحطة. وأيضا أعتقد أن السيد ليث هو لديه خبرة أكثر وعلم أكثر بهذا الموضوع بحيث من اختصاصه، ولكن يجب أن نعمل على تصنيع القرار، لأن العراق غني بالمصادر الطبيعية وبالمواد، وأعتقد يجب علينا أن نستخدم جميع الأدوات والطرائق التي لدينا للوصول إلى هذه الأهداف. أعتقد أنني أفشل وبكوني قائما على هذا البانل، ولكن لدينا سؤال واحد. سوف أقوم بطرح سؤال لحضرة السفير. كيف كان دور الجهات الصينية والإيرانية والسعودية كانت تؤثر على حساب الطاقات؟ أعتقد أحتاج إلى وقت أكثر لأفكر بالإجابة، ولكن أعتقد الصين كان لديها دورا، وأيضا الإيران كان لديها دورا، وأيضا كان لدى العراق دورا إيجابيا في هذا الأمر. يجب أن يكون الخطوة خطوة إيجابية نحو تغيير الطاقة والطاقة المتنقلة، ويجب أن ننتقل إلى المرحلة الأخرى ما بعد هذه المرحلة ليكون هنالك الوصول إلى جهات أخرى وأقاليم أخرى، وهذا معناه بأن يكون لدينا بعض التحديات، ولكن هذا هو الأمر. يجب أن يكون هنالك تحديات ونحلها. وفي حالتنا نحن كان هنالك رفع الكثير من الضرائب على هذه الغازات والطاقات المتجددة. أشعر بالسوء لأننا لم نرجع إليك. أريد أن فقط أن أعلق على ما ذكره حضرة نائب الوزير أحمد المفتي. الغازات الجوفية نسب عالية جدا، والعراق يحتاج فقط أن يكون لديه خطة لاكتشاف هذه الغازات، ونحتاج إلى هذا الأمر.
يوجد لدينا الفرصة موجودة، والعمل إذا قمنا بهذا العمل سوف يكون تغيير كبير جدا بالنسبة للعراق في الطاقة، وأيضا هذه سوف تحسن من الجانب المالي والإداري وبخلق فرص عمل كثيرة للشباب. وأعتقد إن الجنوب كان في المناطق الجنوبية وبعض مناطق كركوك، ولكن الغاز في المناطق الشمالية، ويجب على العراق أن يكون لديها خطة استراتيجية جيوبوليتيكية وأيضا كان بإمكان بلدان أخرى بمصادر أقل أن يحققوا هذا الأمر، لأن العراق لديها الموارد البشرية والموارد المالية والإمكانيات، وبإمكاننا أن نقوم بهذا الأمر. وأيضا أعتقد أن حضرة أستاذ أحمد هو واحد من القادة الباقين في قطاع الغاز، ونحن داعمين لإقليم كردستان منذ 16 سنة، وهنالك الكثير الذين يعملون في حقل قادر كرم، هنالك الآلاف من الأشخاص، وقد وفرنا فرص العمل لمئات الأشخاص، وبإمكاننا أن نكرر تجربة قادر كرم وإنجاحها في مناطق أخرى. شكرا جزيلا لهذا النقاش المثمر، وأيضا لجميع القائمين على هذه المؤتمر واللقاء والملتقى، وشكرا جزيلا لكم مرة ثانية. شكرا جزيلا لجميع المتحدثين، ورجاء ابقوا في أماكنكم، وسوف نكمل مع الجلسة الأخيرة بعد دقائق. حضراتكم أعضاء اللجنة، الرجاء التوجه إلى المنصة.
تكايا أجر بطوانين برز شفان فاضل بيت بو سرستيجكا زور سباس بو إيوا بريزان ميوانياني بريز رجاء نطلب من زملائنا العودة إلى أماكنهم. كردن بكردي تبقى قرام كلمة بحر شكلي كر طوابع تاقد وين طوابع تام ينكر. Please take your seats. We're about to start. إلى أماكنكم. سوف نكمل مع الجلسة الأخيرة. رجاء ارجعوا إلى مقاعدكم. سوف نبدأ بالجلسة التالية. باشا جيد جدا. شكرا جزيلا لكم. والجلسة باسم 20 سنة بعد ذلك لدينا حيدر الشاكري من مؤسسة شاذم هاوس. شكرا جزيلا وشكرا لكم جميعا. تأخر الوقت وهذا سوف يكون الجلسة الأخيرة، وكان لدينا الكثير من الحوارات الجيدة خلال اليوم وأيضا متحمسين لهذه النقاشات. نعم، أنا اسمي حيدر الشاكري وأنا باحث مساعد في الأبحاث وفي البحث في شاذم هاوس. ويجب علينا أن نلقي نرى قبل 20 سنة تم غزو العراق من قبل الجيش الأمريكي، وأيضا كان هنالك الكثير من القرارات السيئة التي تم اتخاذها، وهذه أدت إلى الحروب الأهلية، وأيضا كان هنالك نظام المحاصصة التي أدى إلى الفساد الكبير في العراق من قبل السياسيين الكبار، وأيضا جعل الكثير من الأمور أن تنحل
كان هنالك الكثير من الحركات ضد الحكومة وضد نظام المحاصصة، وخلال هذه الأزمنة فقدنا الكثير من الأرواح، وملايين من العراقيين توفوا وماتوا بسبب هذه الإجراءات. 60% من السكان تحت سن 25. معي اليوم لدي 4 أعضاء اللجنة المتميزين من قطاعات مختلفة، وسوف نركز على كيف يمكننا أن نحسن من هذه الحالة. لدينا يساش أندالي، ولدينا شيفان فاضل من معهد السلام، ولدينا زهراء كاظم الصدر التي كانت من حركة الحكمة، وأيضا عضو من أعضاء مؤسسة السنتري. وأيضا لنبدأ بالنقاشات والحوارات، وسوف نبدأ بسامية. سؤالي سوف يكون باللغة العربية. وبالأقليات بصورة عامة، خاصة بعد احتلال داعش، كان في اهتمام دولي كان هناك شلون تشوفون وضع حاليا حفظ الألقاب. طبعا هذه الأسئلة يعني أغلبية المتحدثين كانوا يتحدثون عن انتهاء الحرب ما بعد 20 سنة، وحقيقة إذا حاليا نحكي الواقع ما زلنا في الحرب، يعني الحرب ما انتهت، وحاليا نعيش بأصعب المراحل. الحرب النفسية حاليا يعيشون أغلبية المناطق اللي كانوا متضررين من قبل تنظيم داعش الإرهابي، ما كانوا يسمون المناطق المتنازعة عليها، ومنها سنجار. حاليا يعيشون حرب نفسية، وحرب النفسية لها آثار أكثر أضعاف من الحروب القتالية. من شفنا هذا الدعم من الدول والأمم المتحدة، حقيقة ما وصلوا لدرجة أو لمستوى من المعاناة اللي تعرضوا له الإيزيديين على يد تنظيم داعش الإرهابي. يعني إلى حد الآن أكثر من 80 مقبرة جماعية في قضاء سنجار في قرى ومجمعات التابعة لسنجار لم يتم الاكتشاف على هوياتهم، وأهاليهم ينتظرون رفات شهدائهم. هذه أولا. ثانيا 75% من أهالي سنجار يعيشون في مخيمات كردستان، وهم يعانون من أبسط مقومات الحياة. يعني الإنسان من أبسط حقوقه يعيش بالسلامة وبكرامة في وطنه، بينما هم يعيشون تحت قطعة نايلون. هذا واقع الحال. أيضا عندنا أكثر من 2700 مختطفة إيزيدية، وحقيقة نشوف بعض الخطابات من الحكومة ومن الأمم المتحدة هذا الشيء ما موجود بالواقع أصلا، أنه يوفرون الخدمات في سنجار. ماكو دعم من الحكومة. ميزانية سنجار صار لهم 8 سنوات يقولون أنه ميزانيتها مجمدة، واللي يعودون كعودة طوعية إلى سنجار أيضا يعتمدون على نفسهم. ماكو خدمات أساسية اللي يعني تعتبر كاحتياجات أساسية للإنسان. فهذا نشوف أنه آثار الحرب موجودة، وحرب النفسية أكثر بكثير من الحرب القتالية، وأهالي سنجار يعيشون هاي. ونقطة كلش مهمة أريد أذكرها هنا، احنا استمعنا للحكومة، ومع الأسف كالعادة الحكومة ما استمعت لآراء الشباب، وهذه كلش صعبة أنه ما يهتمون لآراء الشباب. احنا كجيل
كقادة موجودين هنا كنا نتمنى أنه الحكومة أيضا تهتم بآرائنا، تهتم بهذه المناقشات، ولكن مع الأسف وهذه تعتبر على عدم النجاح لبناء الدولة وبناء المجتمعات، عدم اهتمام بطاقات الشبابية وفئة الشبابية. النقطة المهمة اللي أنا ردت أذكرها، رؤساء الوزراء كانوا موجودين 4 منهم تغيروا كل سنة في دورات البرلمانية المتتالية، ما قدروا يعينون قائم في قضاء سنجار. وهذه أيضا يعني يعانون أهالي سنجار بعدم توفير الخدمات، وأيضا عدم وجود دوائر حكومية، وإذا عندنا دوائر حكومية أيضا ما عندهم هذا الدور اللي مفروض يمارسون دورهم بشكل طبيعي أو يخدمون المجتمع. فهذه حقيقة نشوف الصعوبات والمعاناة مستمرة، والحرب ما زالت موجودة. ومثل ما ذكرت كونك اختصاص في علم النفس، أنه الحرب النفسية لها آثار أكثر بكثير من الحروب القتالية. شكرا جزيلا. أكيد احنا لازم نفكر أيضا في حلول وكيفية دعم المجتمع اليزيدي حتى يدعم نفسه بنفسه، ويدعم نفسه ويمثل نفسه بالعملية السياسية. فهي شيء ممكن نرجع له بعدين ونناقشه بعدين. هسه ننتقل إلى شفان. كاك شفان, they hear us but they do not listen to us. This was a report that you wrote a while back about the protest movement in Iraq and the KRI and the different aspirations of the younger generation. How do you see the young generation now, and how do you see their involvement within the decision-making process? Thank you, Haider. It's a pleasure to be here. And also الحكومة، وأيضا سعيد جدا بوجودي مع زملائي في هذه اللجنة. إذن هذا التقرير هي بخصوص الأمل وأيضا فقدان الأمل في العراق، وأيضا لدينا الكثير من خريجين الجامعات في إقليم كردستان وفي المحافظات المختلفة، وأيضا كيف يكون بإمكانهم الحصول على فرص أكثر وعدم الهجرة إلى بلدان أخرى. وأيضا مهم جدا أن يكون لدينا الأهداف التي نريد أن نحققها، وهي الاستقرار والسلام والحياة الكريمة في إقليم كردستان. وأيضا هذه المناهج التربوية والتعليمية تقول نفس هذه الأمور، وأيضا يحاولون التعليم بطريقة الحفظ وليس بالابتكار والتفكير. لذلك التعليم في الجامعات لا تقوم بتجهيز الشباب والخريجين والطلبة بالحياة ما قبل الجامعة، وخاصة في إقليم كردستان والعراق. وجانب آخر هو النظام التعليم، والتي نسميها النظام المتتالي البعيد، وأيضا ليس لديهم الأسلوب والأخلاقيات والإمكانيات التي سوف تحضر هؤلاء الطلبة لسوق العمل ما بعد تخرجهم. ولذلك لدينا الكثير من المشاكل، ولا سيما في قطاع النفط، ولم يتم إعطائهم جميع المفاتيح وجميع المهارات والإمكانيات لسوق العمل. وأيضا هنالك تغيير في الثقافات، ولا زلنا بحاجة إلى هذا التغيير والتحول، والكثير منا لا يحاولون العمل في القطاع العام أو القطاع الحكومي. وهنالك الكثير من الناس الذين لا يريدون أن يغيروا من مسار عملهم وأن يجازفوا، أو هنالك الكثير من التوقعات
ما هي توقعاتكم في نهاية السنة وما هي أعمالكم وأدائكم؟ ربما تكلمت عن هذا الجانب، وأيضا نتكلم عن النظام السياسي. نحن هنا نعمل على النظام منذ 20 سنة في إقليم كردستان وفي العراق، وأيضا كان هنالك الكثير من هذا التدخل، استفدنا الكثير من هذا التدخل من بلدان أخرى، وأيضا جلبت لنا الكثير من السلام والحياة الكريمة منذ 20 سنة. وأيضا على مد الطويل ربما وخاصة في السنين الأخيرة إقليم كردستان تشاهد تحديات مشابهة في الذي يشاهده ويعاني منه بقية البلد في السنين 6 أو 7 الأخيرة، والتي هي الهجرة الغير قانونية والبطالة وعدم توفير فرص العمل. وأعتقد أن هذا تقع على عاتق الحكومة، ويجب أن نأخذ بعين الاعتبار أن التوسع والازدياد الحاصل في تعداد السكان، وأيضا يجب عليهم أن يكون هنالك استراتيجيات وخطط عمل لكيفية توفير وتغطية جميع السكان في البلد، وأيضا في كيف يكون بإمكاننا تطبيق هذه النموذج الاقتصادي، وخاصة تم تفعيل هذا النموذج ما بعد 2003، وأيضا في الفترة الخاصة ما بعد 2014 وإلى الآن. والحالة الاقتصادية بإمكاننا أن نرى أن هنالك الكثير من الفجوات في كيفية إشراك الفئة الشبابية. وأيضا نعرف أن العراق سوف يحاول في ميزانية جديدة أن يوفر العديد من الوظائف إلى الخريجين وإلى فئة الشباب. لا أعلم إن كانت هذا أمر جيد أو سيء، ولكن هذا أمر يحدث، وأن الحكومة العراقية توفر هذه السياسات. إذن يجب أن نفكر في كيفية إدخال الشباب في العملية السياسية من أجل أن يتمكن الشباب العراقيين في اتخاذ القرارات التي تخص حياتهم في المستقبل. بالانتقال إلى زهراء، وسوف أنتقل اللغة العربية. ألو أستاذ. العديد من الوزارات تكلمنا معهم وشفنا يعني خطط وشفنا وعود. هذا النظام الحالي هو نفس الوجوه وتقريبا نفس النظام ونفس الطرق اللي كانت تستعمل خلال 20 سنة السابقة. كيف ممكن هذا النظام برأيك يغير أو يمهد للإصلاح في السنوات المقبلة؟ شكرا حيدر. راح أبدي بمثال بسيط يمكن هو يعني له طابع شخصي. أنا ابني البكر انولد بال2003، يعني ولد ويا العراق الجديد. فدائما أشبه تطوره الإنساني من رضيع صغير يعتمد كليا على من حوله إلى طفل صغير يبدي يتعلم شوية شوية من السقطات، يبدي يتعلم المشي، من حتى تعلم الدراجة شلون يلعب ويرجع لي مجروح كم مرة. هذا التطور إلى أن وصل مرحلة المراهقة والاندفاع والتجربة القاسية اللي مثلا كل مراهق ممكن أن يمر بها على مستوى مع عواطفه وعلى مستوى تفكيره، إلى شاب في مقتبل العمر أو في بداية ربيع حياته وشلون أفكاره تطورت وتبلورت. إذا نقول إحنا العملية السياسية انولدت بال2003 على اعتبار الحالة الديمقراطية هي كلها جت بعد هذه الحقبة، وهي حالة جديدة على العراقيين بعد عقود طويلة من الزمن عاشت بنظام ديكتاتوري تماما.
هذا التطور من البداية، التأسيس للديمقراطية، لتقبل هذا الشعب إلى هذه الديمقراطية، إلى فهم هذه الديمقراطية، يحتاج هاي عملية تحتاج إلى وقت. هذا شيء طبيعي جدا. الأدوات نفس الوجوه، احنا يعني فعلا صحيح نحتاج إلى الشباب، لكن أيضا احنا بحاجة إلى الشباب المثقف، الشباب الواعي، الشباب اللي يعرف يقود العملية السياسية. جبت مثال في مطلع حديثك لجلستنا عن ثورة تشرين. أبسط دليل على أنه احنا نتعامل باثنينية يجب أن يعني تتكامل، أو معادلة يجب أن تكمل إحداهما الأخرى. نعم للشباب، لكن يجب أن يكون هذا الشباب واعي ومثقف وفاهم للعملية السياسية بشكل الكافي. اندفاع ثورة تشرين كانت شبابية وأدت كلمتها، نعم، لكن عدم وعيهم السياسي الكامل هو اللي أدى إلى تراجعها فيما بعد من ثورة إلى مجرد تجربة، ونفس صناع التجربة ونفس من خاضوا التجربة يؤشرون على مواطن الضعف اللي صارت بها. السبب شنو؟ السبب أنه كانت بنسبة كبيرة منها هي عاطفية أكثر مما هي مدروسة، أو كانت حركة واقعية أو مفهومة سياسيا. إذن نعم صح، نسبة كبيرة من الشعب العراقي هم شباب، وخصوصا الجهات السياسية اللي دعمت الشباب اتجهت نحو تثقيف الشباب، مثل الحكومات اللي هي تدعم التعليم وتؤمن ببناء جيل مثقف وواعي هو اللي حيقود العملية أو يستديم العملية ويطورها، إذا كانت الاجتماعية أو إذا كانت السياسية في البلد، وهي كلها تؤثر بالتالي على استقراره وعلى نموه وتطوره وما إلى آخره من هذه التبعات. إلمام الشباب، احنا يعني دائما من خلال متابعتنا نشوف انه احنا كشباب، شويه انا اصغر نفسي واحسب نفسي على الشباب، انه اوكي احنا كشباب اكو بيهم من يعتمد على العمليه السياسيه كعتبه او سلم، اما للارتقاء او لفقط الظهور، او يعني لمفاهيم بسيطة ممكن أنه تلقفها من هنا وهناك أو من شخصيات تعامل وياها بدون إدراك حقيقي، بدون إدراك للهدف بشكل حقيقي، بدون أدوات يعني غير ممكنة أيضا. لكن هناك أيضا نسبة كبيرة من الشباب اللي عرفوا من أين تؤكل الكتف، عرفوا كيف يتدرجون بالفهم السياسي ليكونوا مؤهلين لتصدي السياسي لاحقا. احنا على مثال، احنا معظمنا خريجين زمالة قادة العراق. هذا البرنامج وكثير من البرامج التي تقام اللي هي تقدم تأهيل سياسي فكري ثقافي للشباب يخليهم يطلعون أكثر، يقومون على الأقل بمزاولة هذه الأفكار بصوت عالي بدون قيود بدون خوف، ومن ثم مراجعة تطبيقها، مراجعة فائدتها، قياس لجدواها. وطبعا هذا الموضوع حيكون بإشراف الأشخاص اللي هم مخضرمين بالسياسة وذوي الخبرة، إضافة إلى العمل الميداني أو نقدر نسميه التجربة الميدانية الأرضية الواقعية العملية السياسية. المرة إحنا مجرد شخص ينشط على اليوتيوب ويسمي نفسه ناشط ويظهر على الساحة ويريد أن يكون يعني شخص سياسي، أوكي، إحنا مو ضد الطموح، لكن نحن مع أن يكون هناك منهجية لهذا الظهور، منهجية لهذا التصدي حتى لا يقع في أخطاء. مرة من المرات في إحدى الندوات اللي أقامها مجلس النواب العراقي كان هناك يعني بحث حول تمكين الشباب العراقي وتصديه السياسي. إحدى السيدات من أعضاء مجلس النواب أشكلت على هذا الموضوع، قالت إنه إحنا نعاني من الشباب المتمكن لأنه أخطاء كثيرة. هنا إحنا خلينا نتوقف. أولاً لابد أن يخطأ، ومن منا لا يخطأ. لازم يكون هناك صدر رحب
لاستيعاب الشباب وتعليمهم. أوكي يخطئ لكن راح يقوم ويكرر التجربة، وعنده هذه المطاولة. مو مثل الكبار، الكبير يمكن إذا خطأ راح يشعر بالإحباط ويترك الموضوع كله، لكن الشباب عندهم مطاولة أنه إذا أخطأ ممكن أنه يرجع ويعيد الكرة مرة واثنين وثلاثة على أنه يتعلم طبعا من الخطأ. النقطة الثانية المهمة، هذا الصد انه الشباب ممكن انه يخطأ او الشباب كثير الخطأ وعليه احنا ما نمكنه. لهذا احنا نشعر انه المنظومة اصبحت مخضرمة او نقدر نقول old fashion، كلش قديمة بالتفكير، كلش آلياتها بطيئة، لأن هي مدى تسمح بدخول الأفكار الجديدة، مدى تسمح بتحديث آلياتها. وهذه الأفكار الجديدة والآليات لا يمكن أن تدخل إلا بالشباب، على اعتبار الزمن تغير، مواكبة اختلفت، النظام كل العالم يختلف وتعاطيه يختلف. من الذكاء أن إذا كان يعني الحكومة بشكل عام أو حتى الجهات السياسية اللي هي لها نفوذية بالبلد، من الذكاء أن لا فقط أن تدعم الشباب بعنوانهم كشباب، أن تقوم بتأهيلهم ومن ثم دفعهم للعملية السياسية حتى يكونون نموذج حقيقي صحيح مناسب وأيضا منتج. إحنا اللي نريده شنو؟ إحنا كشباب اليوم بالعراق تشرين شنو رادت؟ تشرين خرجت ضد قانون انتخابي ضربها هي، ضر تشرين نفسها. ليش؟ لأنه ما كان عندها الإلمام الكافي بالقوانين الانتخابية، بالتالي هي رفعت الراية ضد نفسها أو بالدرجة الأولى. ولحد الآن نلاحظ أكو هيك حركات أو نلاحظ هيك أمور، لكن خلينا نكون صبورين على أنفسنا أولا كشباب، خلينا ننطي مجال لنفسنا أن نتعلم. لابد أنه هذا الشعور أنه نفس الوجوه نفس الأدوات، لابد أنه يتحدث إلى أنه هذه خبرة، هذه الأدوات أو هذه الوجوه هي خبرة إحنا نستعين بها حتى إحنا نطور ونكمل، مو ننفي القديم يعني نلغيه. شكرا جزيلا. أنا ما أريد أخذ وقت أكثر، بس أختم بشغلة واحدة بسيطة. لو نلاحظ إحنا العملية السياسية كلها ترى في تطور، لكن مدى نشهده بشكل واقعي، أو يمكن إحنا مدى نلمسه ونتغاضى عن مثلا بعض المؤشرات. أنا أحس بسعادة كبيرة مؤخرا، خصوصا من صار فكرة أنه تقرر الموازنة ل3 سنوات. هذا معناته عدة شهور كانت إحنا تضيع كل سنة بسبب الموازنة، لكن إذا قررت ل3 سنوات مع الجدلية، أنا ما أحكي بالتفاصيل، مع الجدلية، لكن هي خطوة مفيدة للإنجاز، اختصار هذه الأشهر اللي كانت تضيع في الحوار والمناقشات هاي من النقاط اللي هي دليل تجربة 20 سنة. احنا بعد 17 سنة أو بعد 20 سنة وصلنا إلى أنه لا، لازم احنا كل سنة نعاني من هذا الموضوع. أوكي خلينا نحله. منو اللي قدر يحل هذا الموضوع؟ منو قدر اللي يتخذ الجرأة بهذا القرار؟ أكيد الطاقة الشابة اللي دخلت وأثرت هذه السنة، وإن شاء الله إحنا مستمرين بطموحنا إنه تبقى الشيبة محفوظة والخبرة محفوظة، لكن تبدي تضخ لها الدماء الشابة الجديدة للتطوير اللي إحنا نريد مثل ما يقولون. شكرا جزيلا أستاذ زهراء. وأكيد يعني يمكن أكو همين هنا هواية أشياء مشابهة مع أستاذ شيفان، أنه النظام التعليمي وأهميته هنا، والوعي السياسي كيف ممكن تنميته وكيف ممكن العمل عليه. وهمين يمكن نرجع بعدين ونتكلم على كيف شلون ممكن نطلع ملخص مما تعلمناه من العملية السياسية خلال 20 سنة اللي فاتت. أكيد هناك الكثير من الدروس المتعلمة، وهاي الدروس ممكن تطبق في المستقبل، حتى يمكن ما يجون نفس الوجوه، أكيد ما راح يجون نفس الوجوه في 20-30 سنة المقبلة، وحتى نفس الأنظمة ونفس الطرق اللي استخدمت في الماضي ممكن تتطور، ممكن تتحسن لحياة أفضل للعراق.
تعليق واحد فقط على موضوع تشرين والانتخاب قانون الانتخابات. أتصور هو من الظلم جدا حصر مطالب تشرين بقانون الانتخابات. مطالب تشرين كانت هواية أعمق من هكذا، وكانت يعني لها بعد أكبر بكثير، بس هذا ممكن نناقشه أيضا فيما بعد. Sajjad, now we go to you, and we talked about Tishreen, we talked about a new political system that emerged from Tishreen. ولكن هذا النظام متعرض للفساد، نفس مشكلات القيم والتي أنتجت واحد كما سيد كاظم بأن تشرين قد تشكل حكومة. كيف نمنع أن نشوء أي حركة أن تتحول أن تستحوذ عليها من قبل النظام؟ Thanks for this question. هل من الممكن أن نمنع الأحزاب الجديدة من الاستحواذ عليها أو من قبل السياسيين الحاليين؟ هذا ليس ممكن. هناك حالتين، الداخلية والخارجية. الداخلية، الحالة الداخلية كما قال تحتاج إلى نضوج لهذه الحركات وتتحدث تعرض للتحديث. ودخلنا إلى البرلمان في 2021 لا بدون خبرة سياسية، لا أعرف ما هي الواجبات عضو البرلمان وما هي القدرة وما هي السلطة، لأنه لم أكن جزءا من لا أحد لم يدربنا أحد ولا نعرف كيف نلعب هذه اللعبة السياسية. واحد من يتحرك من كتلة إلى كتلة مثلا في داخل هذه الأحزاب. لذلك على قادة المستقبل أن يتم تهيئتهم تحضيرهم، لأن النظام لم يهيئهم الحالات الداخلية، الوضع الداخلي. نحتاج الأجيال الجديدة أن يتحضروا ويستعدوا للدخول إلى معترك السياسة وليكونوا قادة، ويجب أن يعرفون ماذا يريدون أن ينجزوا وما هي التشريعات، كيف هل هم هنا لكي يسائلوا الحكومة ويحملوها على المسؤولية. في كان الحضور 30% مستوى الدخول في الانتخابات، مشاركة في الانتخابات 5. فإذا كيف المعارضة وكحزب جديد كيف سوف تهيئ نفسك عندما إذا لم تتمكن من دعم الناس إلى التصويت إليك؟ هذا هو التحدي الثاني، الخارجية. القادة السياسيين يحتاج بأن هناك تغيير في اللعبة السياسية. نحن نتحول إلى الكثير في الهيئات والكثير في التغييرات. هذه مصممة إلى سانت ليغو. هذا يحاول هيمنة هذه الأحزاب على السلطة، ولكن إذا لدينا 50 عضو مثلا مستقل فقد يكون لدينا فقط 5 في. إذن كيف تسيطر؟ يراد لديك خطة للسيطرة وخطة للدخول في الانتخابات واستراتيجية وتكتيكات معينة، ولا أعتقد هي موجودة حاليا. لذلك كما قلنا فإن تحدثنا على الميزانية، وهذا شيء جيد أن يتم عن آليات السيطرة على النظام. إذن الأحزاب الجديدة عليها أن تتهيأ بشكل جيد وأن يعرفون أين نقاط الأضعف وأين مناطق الصراعات ومناطق التحديات. إذا أنت صوتت الامتداد في ذي قار على سبيل المثال، سوف تكون من 1.5 سنة أنت صوتت لهم منذ 1.5 سنة. بعضهم
بعض المتظاهرين تأذوا، تعرضوا إلى الأذية ومثلا لديهم شخص اسمه أكس بالامتداد وصار هنا 8 أشهر. ماذا قام هذا العضو مجلس النواب له؟ هذا ما سيفكر به. المفروض عضو برلماني يجعل حياتي أفضل. هل حسن وضعية الماء؟ هل وفر لي فرصة عمل؟ هل حسن الأوضاع في سوق الشيوخ شطرة وذي قار؟ الجواب لا. إذن هذا يجب أن تشرح للناس أنه هذا ليس هو دوره. الحقيقة سوف لن يقوموا بالتصويت للمستقلين، الناس الذين لديهم السلطة. فإذا هذه التكتيكات التي يراتب نستخدم حتى نقنع الناس. و يجب كما نرى بأن الائتلاف وعقلية الناس تصوت للناس التي لديها القدرة على صناعة القرار وتغيير الحياة. يجب أن تكون مكرسا، وهذه الرسائل التي تصل إلى أن لهذا السبب احنا نرى هناك ممانعة لحضور الانتخابات والإدلاء بالأصوات. ولكن بالمستقبل إذا تغيرت الأمور بشكل صحيح بإمكاننا أن نتوقع هنالك حركات معارضة ناضجة تدخل إلى العمل السياسي. الخبرات في هذه الأمور ذات أهمية قصوى. شكرا جزيلا لهذا. هذا يجعلني أفكر حول الحاجة إلى العمل المتضافر سوية لزيادة الوعي، ويعيدنا إلى نقطة الزهراء التي تحدثت بها شيفان. هل لديك ردة فعل ما قيل حول ما قيل؟ بإمكاني أن أعرج على بعض النقاط التي تحدث في موضوع كردستان واللي هي جزء من العراق، وهي عندما تنظر إلى الحراك الاجتماعي في شمال البلاد وكيف تؤثر على الوضع الكردي، وهو معتمد على مشاركة العائدات ما بين بغداد والعلاقات الطيبة ما بين الحكومتين وكانت العلاقات على الرغم من الشد الذي صار في أصاب العلاقات في 2015 في سنة 2015 في كردستان. أيضا لدينا قبل تشرين كان هنالك أيضا دماء جديدة، وكذلك بعض الحركات السياسية نشأت في ذلك الوقت، وكذلك كانت هنالك عمليات سياسية في ما بين، ومثلا نوع من الاحتكاك ما بين الحزبين في وبعض الأحيان حتى على منظمات المجتمع المدني. ما بإمكاننا أن نرخص في بعض الأحيان على الرغم من كون لدينا فرص ولدينا مساحة، فإن نحتاج يجب أن تكون هنالك حركات جديدة وحركات تدعم التغيير. يجب أن يكون لدينا رؤية وتصور وخيال. إذا كان لبلد ما أن يتقدم إلى ما، فإن كردستان على العكس على الرغم لا نرى مثل هذا الحراك الموجود، ولكنه هي لقد وجدنا بعض حركات المعارضة وكنتيجة بعضها فوضوية أو نتاج فوضى في التفكير، وهناك أيضا كان هناك هجرات من كردستان إلى الخارج.
نحتاجه أنه الجيل الجديد من في كردستان يجب أن يشتركوا في العمل السياسي والديمقراطية، يجب أن تصل إليهم، والتقدم يأخذ وقت كما تعرفون، ولكن إذا لا تفحد المشهد الاجتماعي والسياسي للأفكار الجديدة والأحزاب الجديدة والنشاطات السياسية الجديدة فلن يحدث ويشمل بعض الناس الآن غير فرحين يجب أن نجد حلولا، لأن 500,000 ناس يدخلون إلى سوق العمل كل سنة. لا نريد فقط فرص عمل، ولكن نحتاج إلى حلول، ونريد أن نفكر أين هؤلاء الناس يذهبون وكيف سوف يكونون مواطنين فاعلين. سأقعد إليك وسوف أتحدث باللغة العربية. تحديات، على مشاكل، على بعض الحلول، هاي كلها تنطبق على العراق بصورة عامة، بضمن كردستان، ضمن المناطق اللي بيها الأقليات. بس أكيد يعني بعد أكو مشاكل وتحديات إضافية في مناطق معينة. فإذا نريد نركز على الحلول للأقليات ولكيفية مشاركة الأقليات خاصة المجتمع اليزيدي في العملية السياسية، ذكرنا احنا أنه الحادثة مثلا ما عندنا محافظ قام مقام، فكيف ممكن نفكر خارج الإطار ونوصل لفد طريقة بحيث نقدر ندعم التمثيل اليزيدي الحقيقي في العملية السياسية. نعم. بخصوص الأقليات بشكل عام في العراق واليزيديين بشكل خاص، يعني أنا دا أشوف على الحكومة العراقية أن تعمل على حماية وحقوق الأقليات في العراق، لأن حقيقة هناك مشاكل، والمشكلة الأساسية هي الهجرة. يعني كل يوم دا نشوف مجاميع من الشباب دا يهاجرون من بلدهم وبطرق غير شرعية، مثلا في يونان بين بحر إيجا وغابات وغيرها، وهم دا يصيرون ضحايا بين الصراعات السياسية في البلد. هذه أولا. من نذكر المشكلة أنه الصراعات السياسية موجودة، بنفس الوقت الحكومة خلي تنطي الحماية لحقوق الأقليات. هذه الحل ممكن يعني نقترحها للحكومة. أيضا شيء مهم جدا، يعني الحكومة عليها تكون محايدة ويا شعبها. هذه همنا بدنا نشوف أنه أكو تحيز بين مكون ومكون آخر، بين أقلية وأقلية آخر، لا، كلهم يعني بالتالي مواطنين ومكونين أصليين من هذا البلد. والعراق معروفة بحضارتها، بثقافتها، بمختلف المكونات الموجودة بالبلد. فالمفروض يركزون على هذه النقطة همنا، يعني الحكومة تكون محايدة. أيضا عندنا حل آخر، تفعيل دور الشباب في مؤسسات الحكومية. يعني من 2003 يمكن، وبعدين جينا لعام 2014 بعد ما تعرضنا لإبادة جماعية على تنظيم داعش الإرهابي. حتى المسؤولين مال اليزيديين، يعني خلينا نكون واقعين، أنا ما أحكم على الحكومة العراقية فقط، وإنما عندنا ممثلين بالبرلمان هم ما يمثلون شعبهم بشكل صحيح. فالمفروض مو كل مرة نفس الوجوه هم يرشحون نفسهم. فأنا دا أقترح أنه تفعيل دور الشباب كلش مهمة في مؤسسات الحكومية، حتى هم يقدرون يبنون المجتمعات. دا نشوف أنه تهميش كلش كبير من قبل الحكومة اتجاه الشباب بشكل عام وليس الأقليات فقط. وإحنا يعني من نريد أن نشتغل، أنا صار لي 9 سنوات أشتغل بمجال المجتمع المدني بعمل تطوعي، لأن
المعاناة مالتنا كثيرة والتحديات بنفس الوقت، ومن نشوف أنه دور الحكومي ضعيف اتجاهنا، علينا احنا نقوم بواجبنا اتجاه مجتمعاتنا. فهذه ايضا نشوف التحديات، انه اذا تكون ناشط مستقل، اذا تكون صحفي مستقل، كل يوم دا نواجه التحديات من قبل الحكومات الموجوده. وانا كنت اتمنى انه الحكومه موجوده هنا همينا تسمع ارائنا، شلون احنا سمعنا لمناقشاتهم اثناء الجلسه ككل. فهذه كل مرة نتأسف أكثر أنه إحنا نستمع لآرائهم، لمناقشاتهم، نحضر باجتماعات، ومن يجي دور الشباب لا هم ما يسمعونا. فهذه دليل على أنه هم ما ينطون دور الشباب. فمثل ما ذكرت أنه تكون محايدة، تفعيل دور الشباب في المؤسسات الحكومية، وحماية للأقليات في العراق. شكرا جزيلا. صراحة يمكن عندنا بعض المسؤولين الحكوميين اللي بعدهم بالقاعة، وأتمنى هم يستمعون لنا حاليا، بس إذا الكاميرا تشوف القاعة حاليا فالعديد من الكراسي في أول الصلوات هي فارغة. ست زهراء، نرجع للوعي السياسي. احنا تكلمنا به وتكلمنا أنه أهمية زيادة مستوى التعليم، زيادة الوعي السياسي، بس حاليا إذا الأحزاب الحاكمة تعمل على هذا المشروع وتزيد الوعي السياسي، راح تخلق لهم منافسين في العملية السياسية. فشلون نشوف هاي المعادلة، أنه عدم سيطرة الأحزاب الحاكمة حاليا على النظام التعليمي، على طريقة زيادة الوعي السياسي، المشاركة في الانتخابات، وهذه الأمور كلها؟ يعني ممكن نشوف أكو منافسة في هذا الموضوع أو لا؟ شوف حيدر، هو مبدئيا ماكو حزب سياسي غير مؤمن بالشباب راح يمكنه او راح يعطيه توعيه سياسيه، مستحيل. ممكن انه يخلي كم شاب ويتعمد انه دول الشباب هم يكونون قليلين التجربه ويدفعهم بالقائمه مالته، حتى يعني البروباغندا اعلاميه لا اكثر ولا اقل، يكسب بها اصوات المجتمع. الاحزاب اللي هي فعلا تدعم الشباب هي تفكر بشكل استراتيجي لا أكثر ولا أقل. تفكر بشكل استراتيجي على أنه الوجوه أولاً استهلكت، الأفكار استنفذت، وبالتالي لديمومة هذا الحزب يجب أن يكون هناك دماء شابة جديدة فيه تقدم وتستمر بالعطاء. تبقى أنه هذا النوع العطاء شنو؟ هذا التقديم شنو مستوى؟ هذا يبقى على مستوى الوعي السياسي اللي دا يقدم هذا الحزب لهذول الناشئين من الشباب. ممكن انه نيجي نقول انه هذا الشاب المستقل اللي ما يريد يتحزب وين يروح؟ الحركات او هسه مثلا حتى هي ذكرت الصحفيين المستقلين، الشخصيات المستقله، احنا يمكن لو نسوي احصائيه نجد انه هناك عدد كبير جدا من منظمات المجتمع المدني، المنظمات الدولية اللي هي ترعى وتدعم التوعية السياسية للشباب وبدون أجندات. ممكن أنه يعني الدعم يكون من جهة معينة، ليش لا؟ لأنه هاي الجهة تريد توفر هذه البيئة، تريد توفر بيئة توعوية للشباب حتى يصير عنده وعي سياسي. لكن الأجندة بحد ذاتها انه هي اقدم اني معلومات، اقدم لهم ادوات، اقدم لهم خبره. زج الشباب فقط انه هو مجرد انه يريد تعيين ونثقل للدوله بعدد كبير من الموظفين، وما يخفى على يمكن احنا منا وبينا من الشباب تيجي تشوف طموحه انه هو يتعين، بعد التعيين طموحه انه هو يحصل اجازه ال 3 سنين أو 5 سنين ويتفرغ، أو مثلا يبدي يدور إجايز، يبدي يدور تنسيب، يبدي يدور وين المكان اللي ما بيه شغل. هذا واقع معظم الشباب الموظفين. فإحنا أنا ما أريد يعني أكون شديدة تجاه الكبار والمخضرمين، لأن هم أيضا لهم حق أحيانا من يشوفون إنه الشباب دا يفكر بهالطريقة. منو اللي حيقدم التجديد؟ منو اللي حيطور البلد؟
مؤخرا أنا اطلعت على تجربة ريادة اللي ذكرها رئيس الوزراء، مع جميع الملاحظات اللي ممكن أنه مثلا اللي يسمعها منه قال صحيحة، منه قال حقيقية، مجرد دعاية انتخابية. أنت بس تعال على الفكرة، يعني جردنا من التبعية، جردنا من التأثيرات مالتها، بس أنت تعال على الفكرة أنه أنا أجي ألتزم بالشباب، أقول له قدم مشروعك الخاص، حتى لو كنت موظف عندك فد مشروع صغير، فكرة مشروع صغير تسويه بعد الدوام أو أثناء تفرغك أنت اللي أنت تتفرغه، بدل ما تكون عاطل عن العمل أو موظف مقنع ببطالة مقنعة. قدم مشروع، ندربك، نأهلك لهذا المشروع، ومن ثم ندعمك بقرض معين، ونبقى نتابع أداء المشروع مالتك، أو أنت إذا عندك مشروع احنا نبقى نتابع وياك حتى يتطور وينجح. يعني هذه الأفكار لو بدأت، وتخيل يعني إن شاء الله يكون مشروع ناجح لأنه برعاية الحكومة العراقية. لكن كم منظمة دولية سوت مثل هذا البرنامج؟ وين صداها؟ أنا أسأل إنه ليش ماكو صدى على هالأمور هذه؟ أحيانا السبب إنه يكون ما يريدون تجير هذه الأعمال لجهة معينة، لهذا تكون انتشارها وصداها فقط على المساحة المستهدفة أو المحافظة المستهدفة أو مثلا التيار أو الحزب المستهدف. هذا سبب. سبب ثاني ممكن أن يكون ماكو جهات ترغب بأنه يتثقف الشباب بهالشكل، بالتالي راح يغطي من حيطبل الوزارة، من يدخل للعملية السياسية ويبدي ينطي مقترحات ويبدي يريد يغير ويبدي يريد ينقذ السيستم البطيء الموجود حتى يسرعه حتى يحدثه، بالتالي ما راح ممكن أن يكون هذا مستساغ. فنتفق انه هي اثنينيه، احنا بدنا نعمل يعني ايد واحده ما تصفق. احنا محتاجين الكبار، محتاجين المخضرمين، وايضا محتاجين الشباب، لكن اذا اتبعنا هذه الاليات ومشينا بهذا الطريق اللي هو التفكير الاستراتيجي بتاهيل الشباب ومن ثم تصديهم، ان شاء الله راح نقدر نوصل لطموحاتنا انه يكون العراق تقوده حكومه تحدث تغييرات فورية وسريعة وأيضا أنه مؤثرة بالمجتمع كله. شكرا جزيلا. وأتصور هنا السؤال الحقيقي هو يعني مبادرات مثل ريادة ومثل هذه مبادرات يعني رائعة حقا، يعني إذا تطبق، بس كيف ممكن نمنع الفساد الموجود حاليا أنه يدخل بها مثل ما دخل بأي شيء ثاني؟ وهذا الشيء أتصور يعني المهم التركيز عليه، ومهم يعني حتى نحكي به بعدين أكثر بالمستقبل. Sajjad, I come back to you, and we have around 5 minutes left. There are a lot of questions that I integrated within the questions that we had already. But one question that we received is, you recently wrote an essay about the Iraq war, the invasion, and how regime change needed to happen, but the Iraq war did not. Why do you think that is, and how what do we learn from that? What do we do? How do we move? من هذا وكيفية المضي قدما بالتأكيد. من الصعب التكهن بالجواب، ولكن هنالك العديد من الأمور التي حدثت في 2003 ولا تزال تجول حولنا، حيث لدينا المخاطر أو العديد من الأمور التي تجري في مجرى حياتنا الآن هي مرتبطة ب 2003. أننا لم نمر ب50 سنة و60 سنة، ولكن حتى أن مرينا ب20 سنة، ولكن لا أزال أعتقد أن 50% من الشعب العراقي ولد منذ ذلك الوقت إلى حد الآن. لدينا أعداد كبيرة تعد ذكرياتها إلى 2003 وقبل 2003. أما الذين ولدوا بعد سنة 2003 ليس لديهم صلة بالأحداث التي حدثت سابقا، ولا يتذكرون أحداث من زمن صدام أو غيرها. وهذا أيضا تدخل بلماذا نحن لسنا، أو عفوا هؤلاء الشباب يقولون لماذا نحن لسنا مثل بقية البلدان، أو لماذا نحن مثل بقية الشباب في البلدان الأخرى، أو لماذا دول الخليج متطورة أكثر منا ونحن لدينا موارد أكثر منهم ولدينا إمكانيات أكثر منهم، ماذا يحدث؟ هؤلاء الشباب هكذا يفكرون، لا يهتمون لزمن صدام، لا يفكرون بالعراق وإيران أو كذا. فإن كان هنالك أمل فهو بهؤلاء الجيل
الذين هم يقومون بطرح الأسئلة المناسبة، حيث لم يعد الأمر مقتصرا على الأمريكان والإيرانيين والروس، وإنما الآن الجيل الحالي يفكر لماذا نحن لسنا جيدين ولسنا بالمستوى الذي نأمل أن نكون أو نرتقي إليه. وبالتأكيد في نفس الوقت هؤلاء الشبان عليهم أيضا مسؤوليات، يجب أن يكونوا ناشطين سياسيين، يجب أن يقوموا بالتصويت، يجب أن يقومون بمحاسبة السياسيين، ولا أن يتم إسكاتهم بالوظائف فقط. إذن يقع عليهم العديد من الأعمال من جانبهم. ولكن الآن في فترة من التغيير والتحول، حيث لدينا الجيل المسن على وشك الانتهاء، حيث بعد بضع سنوات لن يكونون موجودين، وإنما الشبان هم من سوف يتولون زمام الأمور. ونتمنى أن تكون تصرفاتهم بقدر تفكيرهم، وأن تكون عقليتهم مختلفة وليست عقلية تقبع في الماضي، وأن يتباحثوا عن الفرص التي لدينا في البلد. ونحن نعلم بأن أغلب الدول في محيطنا وفي المنطقة هم يحسدون العراق على الموارد وعلى القدرات البشرية، ونحن في وضع أفضل بكثير من هذه الدول فيما يخص بالإمكانيات، حتى المؤسسات والقدرات للتقديم هي موجودة كل هذه الأمور، لكن لدينا بعض المشاكل تحول دون هذا. على سبيل المثال الفساد أو ما حدث بعد 2003. إذن أردت أن أكون متفائلا، سوف أقول أنه في حوالي سنتين قادمة أو في الانتخابات المقبلة سوف يكون لدينا أناس يفكرون فقط في تحسين الوضع، ولن يهتمون لكذا حزب أو كذا حزب، ولن يهتمون كثير لهذه الأمور التي ولت، وإنما فقط سوف يفكرون على اختيار كابينة تحسن حياتهم، ويحكمون الأحزاب بناء على سياستهم، ولا يحكمون على الناس بسبب اسم اللقب الخاص بهم أو اسم العشيرة. فقط سوف يفكرون على أي سياسة سوف تحسن من حياتهم. نحن لم نصل إلى تلك المرحلة حد الآن، وإنما لا نزال نفكر بأن هذا الشخص من كذا تيار، من كذا إطار، من كذا محافظة، لا نزال عالقين في هذا المكان. ولكن عندما يحين الوقت سوف يكون لدينا مجموعة كبيرة من الناس الذين يفكرون بما هو الجيد، ولن يركزوا على تلك الأمور. آنذاك في تلك المرحلة سوف نرى الانقطاع بين وضعنا الحالي و 2003. شكرا جزيلا. وبالتأكيد نحن نفكر بأهمية المساءلة، وكيف يمكن للمساءلة أن تمنع على سبيل المثال السرقة الكبرى ل 2.5 بليون دولار. وبالتأكيد نحن ينفذ منا الوقت، فسوف نعطيك 30 ثانية. يعني سجاد من دا يتحدث تحسه ماخذ راحته بالحديث والامثله، لانه اني ما اقدر هيك احكي، لانه ممكن انه اي كلمه اتحدثها راح تنحسب بحساب معين. ففكره الشباب المستقل سلاح جدا قوي، يا ريت لو تنتبه الحكومه العراقيه على دعمه، حتى بالمستقبل فعلا راح تحدث ثوره شبابيه بالبلد. واكيد يجب وجود يعني اتحاد بين الشباب المستقلين، بين المستقلين بصوره عامه، حتى يقدرون ينافسونا صراحه. احنا مثقفين. على كل حال شكرا جزيلا للمشاركين معنا، شكرا جزيلا لكم لأنه بقيتوا لنهاية اليوم، شكرا جزيلا للمتحدثين. وهاي آخر جلسة إن شاء الله اليوم. عندنا إن شاء الله راح تكون أكو نقاشات موجودة بعد، فشاركونا بيها. ونختم هاي الجلسة بشكر آيرس، شكر الجامعة الأمريكية في السليمانية، وشكركم كلكم على وجودكم معنا. شكرا جزيلا. Thank you, everyone. That concludes our panel sessions today. If you are attending... Oh, yeah, that's good. Because I heard like one is outside. Oh, wait. الآن سوف يكون لدينا جلستين لطاولة مستديرة، الأولى مستقبل الدعم في العراق والإغاثة، والثانية هي الديناميكيات المتحولة للنزاع في منطقة الميناء. سوف يكون لدينا طلاب من الجامعة يحملون لافتات من أجل أن يأخذوكم إلى الطاولات المستديرة ويأخذونكم إلى القاعة. إذن رجاء اتباعوا متطوعين. أساتذتنا أحسنتم معاشة إليكم.
بالنسبه لي اللي بعد ما لهم دور يقولون ياخذون راحتهم. فجميل اذا تعبان خذ راحتك. بعد انا وخالي وبس ما ويضا. انا ما ابقى مكانكم. لا